عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله. تفضل أستاذ أمينو. سلام مرحبا نخلكم منكم عبد الحمد مساءكم. لو ممكن تلمود سمناوي سمينارنا كبر قاشانا أستاذ جمال محمد كخونيو تحيزو صغر على استلما بالدوتات تسفاتات تقاومو ميديا بزيادة بزوان زي بزعباتي ناي سوشيال ميديا بفلاي فح بزبال أقباب نخلون مسرحون زلنا أدلاينتو خصاب كندي عزوز مخانون انتايتي ناي ميديا زلو بالدهوتاتن دلو تسفاتات أو بممرقاس بالسفع زبالي مجلس قبلنا إيمان. أستاذ أمينو يا هلا. بدقيقة جمال شكله بطلع من الشبكة. أنا أطلع أستاذ جمال همت بس دقيقة معلش. عند آخر حاجة ولا I think أستاذ دكتور بشير دخل ما خلنا أشوفه. الدكتور بشير أوكي. شوفوا كده إذا متواجد حتى يتعاون معنا. سلام مرحبا انكم عبد الحمد مساكم كلكم ابزي مسانا ابزنزر لكم يخونتم بفيسبوك تكاتاتلونا بعبيد ما كبر قاشانا استاذ جمال محمد انكم عبد الحمد مساكا كمتي غديمي لي زنبركو تنايلوم معلتي زعبا بزعبا بالدهوتات تسفاتات تقاومو ميديا اللي هو الاعلام المقاوم التحديات والافاق. فإن شاء الله ضيفنا لهذا السمينار الليلة حيكون أستاذ جمال محمد. أهلا وسهلا بك أستاذ جمال، يا مرحبا. مرحبا بكم ومرحبا بالجميع، خاصة إدارة هذه الغرفة. الله يعين. على كل حال أنا وسط عدد من كبار المناضلين والمشتغلين أيضا بالإعلام والمهتمين والمثقفين الأريتريين. أرجو أن أوفق في تقديم ما يمكن تقديمه من حوار، دعنا نقول مش ندوة، من حوار ومناقشة حول مهام الإعلام والتحديات اللي بتواجهه، بعيدا عن التعريفات الأكاديمية واللغة المدرسية وشكل الندوة والمحاضرة. كل ما يكون في حوار مشترك، كل ما نستطيع الوصول إلى نتائج مشتركة. أرحب بكم مرة ثانية، والأسماء كثيرة وكبيرة، لذا إجمالا أقول مساء الخير وصباح النور. يا هلا والله أستاذ جمال محمد، يا ريت لو تعطينا بس يعني لو بالمختصر مين هو جمال محمد، يعني عن نفسك تحدثنا باختصار إن شاء الله. أنا واحد من استطيع القول عن نفسي واحد من المناضلين الأريتريين الذين أسهموا مؤخرا أو في وقت متأخر في النضال الأريتري. أسهموا دي بين قوسين. صحفي يعني من فترة طويلة تقريبا. اشتغلت في إريتريا، اشتغلت في إعلام جبهة التحرير الأريترية المجلس الثوري قبل دخول إريتريا، ثم من مؤسسي جماعة مبادرة الأريترية ومن مؤسسي العدوليس. مقيم الآن في أستراليا، غير متفرغ للإعلام، ودي واحدة من المعضلات اللي يعني نتناولها ونناقشها بشكل مشترك. ما قاعد أحب الألقاب ولا قاعد أحب يعني أخجل أحيانا لما نقول لي زي إبراهيم قدم
ولا من استقابل يقول لي استاذ جمال يعني حاجه كده مختلف شويه، او يعني لا اقبلها لانه دي قامات كبيره. على كل حال هذه نبذه مختصره عن نفسي يعني. وبحتر زبالة أستاذ جمال طبعا لك عن السو كنتم كلهم إرتراويان أبقالسي أبتقدلي ونأكلوا من بارو بزيادة دماني أفتناي غازيتنيا سرح كأني ننوح وان كسرح تسنحي أوشت إرتراهون أبدقي أبزوان زي أب أستراليا يركب وناي بحكي دحان زخوني أفلطون خبران خصب كيلو نحنا بزيادة أفتي أي ساينساوي مجلسي أفتنا زي تنت نجر زي كونه بزيادة ون أفتي تمكروز خصبنا يكون بزلنا أفلطو لو معلتي أنا أبزي ممهر كوينه تمهرتن غقرب زي كونه سي بزيادة نتيجته أبنن حدنا يكون من مياتات حجز الحسابات حيزة كقرب مغنياتو أبز جزار اللي هو بزوحات مهرانين بزوحات أفلطو زلوم عبيتي تقادلتن تموكرو زلوم سبات سلزلو يعني كم أستمرون نخهد أيكون كون انتاي دقا أبتغط عن أبتمنيات انزتن كحجزنا زخيل رئيسوتات حسابا حيزيك قربي بلالو. تفضل أستاذ جمال ندخل في الموضوع. أنا حأبعد عن قدر الإمكان عن التعريفات الأكاديمية والمدرسية، وحاقترب من بعض التعريفات لضرورات تقتضيها هذه الجلسة الحوارية، وبالتالي لا تتوقعوا مني أنه ألقي يعني ندوة عن تغطي العنوان. أبدأ وأقول أنه غياب الدولة في إريتريا وغياب المعارضة والمجتمع المدني أسهم وانسحاب المثقف الإريتري من العمل العام أسهم بشكل مباشر في أنه المجتمع الإريتري خاصة في دول الشتات في المهجر وفي الخارج يقع في فخ فقدان عمليات التوازن. عملية التوازن وفقدان هذا التوازن قاعد تؤدي إلى أنه المساحات اللي تم إخلاءها قاعد يعبوها ناس آخرين. يعني الناس الآخرين ديل قدراتهم وإمكانياتهم في مجال الإعلام ضعيفة، وبالتالي ظهر مثل هذا الوضع. أيضا في أنه نحاول بقدر الإمكان نوجد ما لا يوجد. يعني بدينا نتكلم عن منظمات مجتمع المدني ولا وجود منظمات مجتمع مدني. بدينا نتكلم عن اتحادات وفئوية دون وجودها على الأرض. بدينا نستخدم مصطلحات ونحاول نكسر الرقابة ونسقط على الواقع الإريتري دون وجود يعني وجود حقيقي لها. هذا الوضع ساهم بشكل مباشر في موضوعنا اللي قاعد نتكلم عنه الآن، في إنه الفئة والشريحة بتاع المثقفين والفئة والشريحة بتاع الصحفيين قد لا تكون موجودة بمعناها الحقيقي، ووجود جسم حقيقي يسهم إسهام في سبيل بلورة استحقاقات شعبنا في الحرية والانعتاق من الدكتاتورية. نعم، أواصل. والله يا أستاذنا جمال وكذلك أبو ناصر، يا ريت لو نشوف أي شخص، لأنه أنا شوي منزعج، عندي بعض إشكالية هنا ما قادر أركز في الترجمة. إذا أستاذ الأمين موجود، الأمين عبد الله، لو تفضلت تتعاون معنا بس في الترجمة، أو أي شخص آخر. عيبه أستاذ ناصر لو سمحتوا. عيبه وين؟ موجود. عيبه قاعد. أستاذ رديء عيبه. يا جماعة والله أنا سايق معلش.
استاذ الامين ألو؟ عبد الله الامين. مسموع أنا؟ ايوه مسموع. معلش يا أمين والله جد I'm sorry. الاستاذ عبد الله هيابو مترجم؟ عبد الله هيابو. عموما الكلام ما معقد، ما اعتقد يحتاج لترجمه كثيره. اوكي تفضل واصل. تمام. زين عمر اذا تتعاون معنا بس حتى يجي جرماي. انا والله اعذروني شوي منزعج. وزين الزين يا ريت الزين. استاذ عمر انا موجود في مكان صراحه ما اقدر اتكلم فيه يعني بصوت عالي، فاعذروني معليش. كان بود يعني كيف رتبتوا المساله دي يا امين؟ سبحان الله يعني. لا فجأة اليوم بس اتصل قرماي ودوامه ما حيمديه يجي الا بعد ساعة. انا بس موجود في موقع شويه ما اقدر ارفع صوتي، ما اقدر ارفع صوتي يعني. طيب استاذنا سينا عثمان لو يقدر، يا سينا عثمان او استاذ ناصر او محمد. استاذ ناصر ابراهيم ترجمه موجزه. موجزة بس باختصار لو تتعاونوا معنا يا جماعة. استاذ ناصر، استاذ سليمان عبد الله. استاذ ناصر محمود. يا ريت والله انا معك ناصر، يا ريت لو اقدر كان بودي بس شويه. ما عاوز اكرر كلمه عندي مشكله زي الثانيين، بس يا ريت لو استطيع يعني. اعذروني معلش. الف سلامه عليك، وضعك مقدر. طيب ممكن نواصل الكلام. انت واصل بخير، واصل ان شاء الله، واصل ما معقد يعني. واصل ان شاء الله. ده الوضع العام اللي كان موجود او موجود الان في الخارج. اما الداخل، جماهير الداخل وشعب الداخل عنده هموم اخرى مختلفه تماما عن الاشياء اللي قاعد تواجهنا نحن، وعنده يعني اساليب اخرى لشكل من اشكال المقاومه بيبتدعها بشكل يومي. ده قاعد يحصل في ظل متغيرات يوميه وعلى راس كل ساعه في العالم المحيط بنا، سواء كانت تقنيا وتكنولوجيا او متغيرات سياسيه وعسكريه وامنيه على الارض. ده كمدخل عام. قبل ما نبدا ايضا، قبل ما نخش في الموضوع، انه احب اعرف حاجه محدده، يعني يجب ان يكون واضح انا وده رايي، يعني انه من هو الصحفي. انا اعتقد انه اي زول الكاتب لنفسه صحفي وخبير واعلامي وكذا قد يكون بعيد عن الشيء الحقيقي، لكن الصحفي من لا يستطيع كتابه الخبر بمعناه المجرد، ولا يستطيع كتابه التقرير الاعلامي الخبري، ولا يستطيع عمل تحقيق، ولا يستطيع عمل حوار حقيقي، فهذا ما صحفي. ممكن نسميه كاتب صحفي، ممكن نسميه اي حاجه، لأنه الصحفي القاعدة الأساسية بتاعته إنه الخبر مقدس والرأي حر. أي محاولة لإدخال الرأي في الخبر أو في التقرير الخبري ده خرج من القاعدة دي، وبالتالي ده ممكن نسميه أي حاجة غير إنه غير يعني صحفي. ولما تكون في نقابة يجب أن يكون في شروط حقيقية للناس المنتمين لهذه النقابة. خليني احاول هذه. نعم. بزيادة حجي أمنتاي أفتي قداي ابن جمارو نسونتاي بلالو غازيتنيا خبال كله سنين مني نزخوان أخذ صحف زقي الويس لازم صحف غازيتنيا خبلو تخيل ديخا انت دعني زينا بقبو جيرو خد صحف زي بقع قوينو صابات بقبو جيرو كقرب زي كإل انت دا قوينو كالا أقدا سي زخوني تنتنازد ليو ነገራት ሒዙ ክቐርብ ዘይክእል እንተዳ ኮይኑ ንስለ ምፅሓፍ ስለዚ ፅሕፍ ጋዜጠኛ ክትብሎ ብጣዕሚ ኣሸጋሪ እዩ። تفضل استاذ جو. طيب تاريخيا فئة الصحفيين يعني ظهرت 200 والكتاب الصحفيين، يعني في صحفي وفي كاتب صحفي. كاتب صحفي ده كاتب رأي وكاتب مقال تحليلي إلى آخره. أعتقد وأنا ما بحث بشكل جيد، لكن المرحلة بتاع الاحتلال البريطاني هي بدايات ظهور الصحفيين والكتاب الصحفيين، لأنه بدأت تظهر بشكل حقيقي الجرائد والصحف اليومية في إريتريا
وهي باللغات الأربعة أو الثلاثة اللي هي العربية والإنجليزية والتجرينية والإيطالية. في تلك الفترة كان في صحف نعم، لكن أنا ما رصدت فيما بعد من خلال دراستي إنه في صحفيين، في يعني شريحة بتاع صحفيين اتبلورت وظهرت للوجود، لأنه فيما بعد لم نجد في مرحلة الثورة وفيما بعد ما لقينا صحفيين يعني كانوا يشتغلوا في هذه الجرائد. يمكن القول إنه هي جرائد رأي وجرائد إخبارية، الأخبار اللي بتجيها من مكتب الاستعلامات البريطاني اللي كان موجود آنذاك أو أي تسمية أخرى لا أدري، اللي هي الأخبار الرسمية. عدا ذلك والإعلانات وإلى آخره، لكن عدا ذلك ما كان في فئة أو استطيع القول وتجاسر يعني في إنه ما ظهرت فئة المثقف الصحفيين الإريتريين وما تبلورت بشكل حقيقي. هوني بزعبا ناي غازيطانيانت كنزارب كلنا معاسي جميرو إلنا ونكن حتى تمخيل بفلا نا إرترا مالتيو نسوق أب زيادة إنا معبلي ويكا زترا إلو جيزي نسوق أفتناي إنجليز مجزاتي نيرو مالتيو أبو فتوانتي بزوحات غازيطاتات دوتسالو هواني نيرو بستفل عليه 3-4 ቋንቋ ድጽሐፍ ብዙሕ ነይሩ ግን እቲ ቀንዲ ካብቲ ኣብኡ ድጽሐፍ ዝነበረ መብዛሕቱ ኣብቲ ዕላው ዝኾነ ዜናታት ይኹን ወይ ከዓኒ ካልእ ናይ ሬክላማት ዝግበር ነገራት ተደይ ኮይኑ ኣነ ብወገነይ መጽናዕቲ ገይረ ዝበጻሕክዎ ከም ዓበይቲ ጋዜጠኛታት ነፍሶም ክኢሎም መቃላት ይኹን ወይ ትንተና ድጽሕፉ ብኸምኡ ዝፍለጡ ወላውን ኣብቲ ግዜ ሰውራውን ብዙሕ አለው خبل አይክልን ወይ አነ ዝበጻሕኩ አስማት የለን اذا لاحظت اي شيء مثلا ما ترجمتها صح. مقالات يكونن اتي جريده كانت الجرايد كانت جرايد مقالات جرايد راي، لكن ما كان في صحفيين مختصين بالخبر والتقرير والى اخره. كان الاخبار اللي تجي من مكتب الاستعلامات البريطاني وتم نشرها كما هي بجانب ما تصدره السلطات من مراسيم وأوامر ونواهي إلى آخره. لكن صحفي متخصص ومتفرق أعتقد ما كان فيه، وأرجو أن أكون مخطئ يعني. يا وني أفتي غازيطاتات لك الصحف زنبري حتى تاتاتي مبزحتو جن قبو غيركا أصنعكا زخونه يكون زينا ناي مقراب يكون قالي نتي بعل زوهاب زيناتات مقراب تدي كوينو ملو عدل رخيبومون زيناتات كقربو أي فكرومون ويكا أي كلون نيروم كوني يخولو أنا بقى نتيز قرب زنبري نسو حاتتاتات بتصحفو زنبورو دعنبري كم زتمالي اي غازيت أسرح بسرحو بأتاتات كلن نيروم إلكا كذكر زخيل أنا بوغنيز بتصحكو يلن كساب حجي من البات كهلو ونقولو. وده طبعا عشان نجي المرحله الثانيه مرحله الثوره، ده انعكس فيما بعد في الثوره الاريتريه. في مرحله الثوره يعني في مرحله الثوره ما كان في صحفيين متخصصين يعني محترفين في هذا الجانب. كل ما كان في الامر انه مكتب الاعلام كان زيه زي اي مكاتب وادارات في التنظيم المحدد، كان بيتم توجيه بعض الناس إليه. بعض الناس عندهم مقدرات بتاع كتابة والطباعة وإلى آخره أو مقدرات فنية أخرى، وبالتالي من يعمل في هذا المكتب هو زيه زي أي مناضل في أي حتة، ويمكن نقله كمان يعني من مكتب الإعلام إلى المكتب العسكري إلى المكتب الاقتصادي إلى آخره. لكن ده ما يغفل انه في ناس يعني كان عندهم مقدرات حقيقيه اعلاميه في مكتب اعلام جبهه التحرير الاريتريه، ويمكن الظروف بتاع المرحله ديك يعني فرضت عليهم شكل من اشكال ممارسه المهنه بشكل محدد. ده في مرحله الثوره الاريتريه، وفي مرحله الكفاح المسلح. وواحد من الإشكالات التمت أنه لم يتم قيام نقابة أو اتحاد أو غيره في تلك الفترة لهذه الشريحة إلا ضمن الرؤية العامة
للتنظيم بما يخدم التنظيم. في أواخر الثمانينات يمكن بدأت محاولات الدخول لبعض الاتحادات الفئوية العربية وفي تلك الفترة، وكان بداية الظهور مع اتحاد الكتاب والصحفيين، اتحاد الصحفيين العرب، وتم توجيه بعض الشخصيات لهذا الاتحاد ممثلة لإريتريا، لكن ظل الوضع زي ما هو كما هو عليه. والآن يستطيع القول بكل يعني شجاعة إنه الثورة الإريترية لم تستطيع الوصول إعلاميا للجهات المفروض تستهدفها خارجيا يعني، وبالتالي صوت البندقية كان أعلى بكثير من صوت أي صوت آخر. هو لكعتي ناي غازيتا إلنا نقلصو زلنا عب جيزي صورة خمين يريدنا حتى تراخونا لكعتي جيزي صورة بيت صحفتات ناي زينان حبريتان نيرو بزوحات من عمتات زلو ماو بسوركم زواسون نيروم إذن كان فولي ناتاتهم سراح ويكاني أفتناي غازيتنيا أبو تمركوسي نفسو زقالي بدرجة محبر دي ويكاني قابا قلي زتترنف زيكونه انتاي داني لكع كمتي كل تقادلاي ابستفل علي عينة بيت صحفتات الزلو كومو خوينوم يوم دسورحو نيروم كسابون كابتي ناي زينان حبريتان كفلي ويكان بيت صحفت وطيوم نابكال حبرت سبعوهم ويبكال وطاول زخدولو نقرات نيرو أب قرب نزي أفافونا زهابة نقرالون تدعو خوينو دارقا اتفاتنتات استقبري أب سمانياتات نيرو نسوخاني اتحاد الصحفيين العرب حدنت غازيتنياتات عرب زبل ازفتنزي تغيرو نيرو جن بلكع نحنا ابتي وان سوراسي نتي ناي غازيتنيا نت سرح بقبو غيرو بفلاي وصائي كاب إرترا خزرقحن كبرهن زخئل عقمتات بتاعم الدخوم نيرو تزلع على دمتي ناي طيت ويكاني نايتي قونت او قالسي زكايز نبرن سي نيرو. أيضا الثورة الإريترية بشكل عام، جبهة التحرير الإريترية، لم نسمع على الأقل أنا بالنسبة لي إقامة الدورات والتأهيل والتدريب للصحفيين، فقط الدورات اللي كانت تتم للناس اللي بيطبعوا وطباعة فقط يعني. وفي الجبهة ما بعرف التنظيمات الثانية في حاجتين لو أنت امتلكت فيهم مهارات حتقعد تكون قاعد فيهم، اللي هي الطباعة والسواقة. إذا أنت بتطبع آلة كاتبة وسواق حتظل سواق وحتظل طابع فقط لا غير، وتتحول لآلة للطباعة. حتى الحاجات اللي بتطبعها أنت ما بتعرفها هي معناها شنو ذاته، لأنه بشكل عالي بتطبع طبعا. ده يعني يعني ما تم تدريب حقيقي وتأهيل للمثقفين. كل ما كان يتم انه الدورات السياسيه والتثقيفيه وغيرها يعني. ولك حدا كابتي زنبرة قلتات الله قلتون نتي عقمتات ناي غازيتنيا كبل زخونا ناي ترينين كورسات ويكاني فولي سيمينارات عينتون زي من بارو حدا كابتي تسقمات نيرو من البات فليز بلي استمهروز وهابهم نيروم تداخوينهم توم ناي تايبين بغورو ويكاني كم اوتيستاتات قلن زي اتومي نيرو زيهم كان لك نتي زتوهبهم تمهرتي ابتي تايبين مقبار بعباتي زغورو دلو تايبين كماني زاكل عمق افلطو ويقال الليو زي كوني اب ناي تايبين سرح سلازلو نتزوهابو كله تايب اب مقبار نتي اوتيستا اني نتي ناتو سرح زمال علو نقرات انما لئي يخيد نيرو ازي كابتي كخون زنبورو مخاتي توم غازيتنياتات وي افافنوت ناي غازيتنيا زلوهم قبو زخوني ترينين كورسس تواهيبو نيرو تتخون ازون صبو غيرو محقزة نيرو ازغن بخوري نيرو سوانتي. في مرحلة الدولة بدأت تتبلور الفئة بتاع الصحفيين، وده ما لمسته أنا شخصيا. الجبهة الشعبية لما دخلت أسمرة كان عندها
يعني مجموعة جيدة وكويسة من الصحفيين الإريتريين اللي كانوا فعلا عندهم مقدرة في إدارة الصحيفة وفي إدارة الإذاعة. وده يعني أنه هؤلاء الناس تم إخضاعهم لعدد من الكورسات والدورات التدريبية الجيدة، وبدأت تتبلور فعلا يعني هذه الشريحة في الحياة العامة. ولو كان الحياة استمرت بالشكل الطبيعي في الدولة الإريترية لكان تم قبل 25 سنة قيام نقابة للصحفيين الإريتريين، ولكن الأمور مشت يعني بشكل غير مرضي. وده يعني وكررت التجربة الشعبية نفس التجارب القديمة في إنه الصحفي نفسه يكون خاضع للتوجيه السياسي، وبالتالي ما عنده فرصة للعمل يعني بشكل مستقل واحترافي. وده قلل ثم فقدت بعد ذلك طبعا عدد من الناس تم تهجيرهم وانشقاقهم عن التنظيم، وده أثر مباشرة حتى في الأداء بتاع صحيفة إريتريا الحديثة اليوم وقبل 30 سنة، أو الإذاعة وقبل 30 سنة، أو التلفزيون وقبل 30 سنة. بالنسبة للمعارضة جرت محاولات في التسعينات القرن الماضي في إنه تأهيل عدد من الناس في هذا الجانب، وكان في عدد من الكورسات بمشاركة وتعاون مع السودانيين. وكان أشهر الكورسات هي الكورس الذي استمر حوالي شهرين إلا 45 يوم، وده تم في مركز إعلامي متخصص ومن أساس الجامعات متخصصين، وهذا كان تحت إدارة وتنظيم التحالف الديمقراطي الإريتري. ولك دحري نتصنت كنبل انتدع كوينا بفلاي هزباو جنبارنا عدز أطول الأوان أبتوانتي قال أفافنود دلهم لحنا فلوتو أبتي ناي متصحف يكون ويكانا قاد زيت عمتاز اللوم نعاتهم عدل كتهد جميرة كورسات مخوز بوهنو نزلهم تحستون عقمن مخما عقلو قال عدلات كوهاب جميرو صبقون معبلنا تاتير أنيرو ኮይኑ ግን ልክዕ ከምቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ኣብ ግዜ ሰውራ እቲ ኣብ ሃገርና ዘሎ ስርዓት እውን ንሱ ዝደልዮ ንሱ ዕላዊ ክግለጽ ዝደልዮ ተደይ ኮይኑ ነዞም ጋዜጠኛታት እዚኦም ሙሉእ ዕድል ተዋሂቡ ግቡእ ገይሮም ንሳቶም ናይ ገዛ ርእሶም ትሕዝቶ ከቕርቡ ዕድላት እውን ስለ ዘይረኸቡ ሎሚ እንተደኣኒ እቲ ድምፂ ሓዳሲ ኤርትራ يكون ولا تي دمس حفاش أب جيزي نايتي ناي مجمر يعني تصالنت قدنا 3 عامات ويات وانا تزنبرن أبزو وانا زلو حقمتات انتظارينايو لك بزوحات كمعقلون بزوح كسورحون كقربون زخلو بأتاتات كعوتولو أي كألون مخنياتو تي زنبر عدلنا عون تسبيب منبارو أبناي تقاومو انتظارينا جن قرب ኣብ ተስዓታት ገለ ኣፋፍኖት ክሕዝ ጀሚሩ ነይሩ ብፍላይ ምስ ሱዳናውያን ብምትሕብባር እቲ ናይ ተሓሉፍ እቲ መሕዝነት ዓለም ኣዕተግብ ተሓሉፍ ናም هو ኣብቲ እዋን ናይ መሕዝነት ናይ ገለ ውድባት ዝነበረ ሽዑ እዋን ብዙሓት ዓቕምታት ዘለዎም ሰባት ኣብቲ ናይ ሱዳን ብደረጃ ካብ ናይ ዩኒቨርሲቲ ክኢላታት ኣፍልጦ ዘለዎም ገለ ኣስተምህሮታት ኣብ ምሃብ ከኣኒ ተራእዩ ነይሩ وده ظهر مردوده مباشرة في إذاعة الشرق وفي بعض المرافق الإعلامية لبعض التنظيمات. والناس اللي أخذوا هذا الكورس أو التدريب يعني ظهر مردوده مباشرة. والتجربة البسيطة والتجربة القصيرة لإذاعة الشرق يعني تدينا المؤشر، لأنه الشباب اللي قاموا أداروا هذه الإذاعة أداروها باحتراف وبقدرات عالية، واستطاعت هذه الإذاعة يعني إحداث اختراق للداخل الإريتري. وكذلك طبعا الأمر ظهر في بعض المواقع الإريترية ومن ضمنها عدويس. يا لك أتي قديمة غيسيز نوركوتي أبتي ساعات قال عدلنا كورسات ترأيز بالكو كم وتيتون ترأي ولك كم
إذاعة الشرق تبل أب أذن ጋዜጠኛታት ኹን ወይ ከዓ ንሳት ዳልዎን ተካይዶን ዝነበረት ስራሓት ናይ ብሓቂ ንጹር ዝኾነ ዕውት ዝኾነ ስራሓት ክሰርሑን በቂዖም ከምኡውን ንባዕሉ እቲ ናይ ኣዶሊስ ኣብ ደገውን እንተደኣ ኮይኑ እቶም ዕድል ረኺቦም ኣብቲ ኮርሳት ትምህርቲ ኣስተምህሮ ክወስዱ ዝኽኣሉ ጽቡቕ ብቕዓት ከጥርዩ ክኢሎም ከም ውፅኢት እውን ብዙሕ ምዕብል ዝኾነ ስራሕ ክስራሑን ተራእዩ። الوضع ده بشكل عام مع أسباب أخرى قد يكون أنا ما ذكرتها أو ما أجملتها ضمن الأسباب أدت إلى أنه نحن حتى الآن الخطاب الإعلامي بتاعنا والخط التحريري بتاعنا لسه قائم على أنه نحن نخاطب بعضنا البعض. لم نعمل أي محاولة أو ضعيفة كانت الاختراق نحو الخارج، نحو الجهة المستهدفة. نحن ما قادرين نعرف نحن بنخاطب بعض ولا نخاطب العالم الآخر، إذا نخاطب الإريتريين ولا غير الإريتريين. وده يتضح من طريقة كتابتنا للخبر، من طريقة كتابتنا للمقال، من طريقة إدارتنا للمؤسسات الإعلامية سواء كانت تابعة للتنظيمات وغير التنظيمات. بقت زي ما يقولوا تبحم النساء، بقت نحن نخاطب بعضنا البعض ولم نستطيع الاختراق. ده طبعا مع بعض الاستثناءات لبعض الصحفيين بجهدهم الخاص كأفراد استطاعوا الوصول إلى محيط الأفريقي والعربي والعالمي، وده جهد فردي ليس إلا يعني. يا لك نحن تي بخالي شنغون كي ذكركو حلف زيد اللي ناتنا اتناي زينا معكنات انت تملسناها بأقل تعامتات زلو خمي مسل تدعيلنا كل تيل الصحافن زقبرن بسرحن سرح مبزعتو أبنن حدنا نزرار وبلو دا أمبري حيال زكون عقمي أطريو نواتائي نبكال مالاختيخا محالا لبزق العقمتات بزوح أي ترأيين إلا قلق أكالات ويكأسبات دحان عقم زلوهم كوينهم بوحدات كقلوت زكولو تدي كوينو مبزحتو تي نكايدو تي صحفات يكونو تي ناي زيناكون ناي كلو زقبر من قصقاسات كن مزنون تراكويننا أزيو أبنن حدنا نزارار ولو دا أمبري حليفو ملأختنا نابكالئ نابدقن بصحلو بزوحي ترائير. وده بشكل واضح اكتشفناه نحن في أدوليس لما بدينا نعمل أدونا صفحة في جريدة الوطن السودانية. يعني اكتشفنا إنه الخبر اللي بنكتبه في أدوليس أو نرسله لبعض المواقع هو خبر مكتوب للإريتريين. لما يجي قارئ آخر سوداني أو غير سوداني قد لا يصل الخبر بالطريقة اللي افترض يصلوا بها، وبالتالي نحن كنا نحاول في هذه الصفحة الأسبوعية نعيد صياغة الخبر من جديد. وده طبعا تم يعني نبهونا له يعني زملاء سودانيين في انه الطريقه بتاعتكم في كتابه الخبر او التقرير الاخباري ضعيفه، وحتى في المقال ضعيفه، وبالتالي تحتاج الى تطوير الادوات بحيث انه تخاطب شخص اخر غير اريتري. يجب ايصال المعلومه له بشكل محترف وبسويه عاليه شويه، وعشان كده كنا نبذل في هذه الصفحه ويعني جهد كبير، وبدينا نطور من ادواتنا في كتابه الخبر وكتابه التقرير الخبري بما يتناسب مع الخارج، لانه الاريتري في الداخل اوريدي هو عارف. وده ادانا مؤشر جديد في انه نطور من ادواتنا، نطور من قدراتنا في انه نهتم ونعتني بالخبر والتقرير الخبري والحوار اكثر واكثر للوصول الى الجهه المستهدفه. أنا بحكي كم تمكرو ون تمهرنا له نجارن بزوح نزي زارب له زلقو نجارات زفلتنا له أنت راهوين سي عدل مستوى هذنا درجة سومناوي أب الوطن تبل جازيت أنا السودان أو عدل تواهبنا نتصحف نيرنا بفلا يتمجمر عن صدوز نبرنا لك كم تقدم زبالة سكو تي مال اختي ناب إرثراوي أبنا نحد حدنا نزار ظلوا عينت من بارو
نساتهم كحبرونان كردؤونان صعيرهم مخنياتو نسخاتكم بتعم الدخوم يدلوتي أجباب غيركم تقربوا زلهم بزيادة من أختكم نبتي إرتراو زي كونسني نزي إرتراوي من أختكم كما يكبت صحتئل نعوخ تزاربو أبقو انت تتصعروا أقداسي إلهم بزهابنا لبوان متحساسبن كمان نحنا بطعمي نتقداي كنددون كان معبلون صبو غيرنا نسرحلون بغينا. التحديات طبعا كثيرة ومعقدة ومركبة التعقيد أيضا، يعني منها ما هو موضوعي ومنها ما هو ذاتي. ما هو ذاتي خاص بالإنسان الفرد الصحفي، الفرد اللي بيقول أنا صحفي، يعني هذا الفرد المرسل للرسالة الإعلامية لم يجد الاهتمام والتأهيل المناسب لكي يقوم بدوره، يعني لقى نفسه هكذا أمام مواجهة، وبالتالي هنا تحددت المعضلة في أنه يا إما يطور من قدراته ومن قراءاته، ومن لم يقرأ ليس صحفيا، ويطور من أدواته اللي يعني يقدر يوصل رؤيته ويوصل استحقاقات شعبنا للخارج. ومنها ما هو موضوعي اللي هو اللي نحن ذكرناه بشكل عام، اللي هو يعني لقينا نفسنا انه نحن دون إرث، دون آباء مؤسسين، يعني فجأة لقينا نفسنا في هذا الوضع، وكان أمام الناس إحدى خيارين: يا إما تطور من قدراتك الحقيقية وأدواتك للوصول، يا إما تظل أنت كما أنت يعني تعوم فيما هو قائم الآن. لذلك ده أفرض حاجة، يعني إنه والله ده اللي عندنا، ده الموجود، معليش ما عارف شنو كده. بدينا نتسامح في أشياء لا يمكن التسامح فيها. يعني إنسان كتب خبر قبل 10 سنوات وكتبه الآن، إذا بقى أسلوبه وطريقته واحدة، ده معناه هو ما قادر يطور أدواته، ونحن قاعدين نتواطأ معاه في إنه والله ده اللي عندنا ومعليش لقدام وكده. يعني دي واحدة من التحديات الكبيرة اللي كانت موجودة. أيضا عدم وجود نقابة، وده برضو ذكرناه فوق، عدم وجود نقابة واتحاد يطور من أدوات الناس وقدراتهم أسهم بشكل حقيقي في إنه الوضع في الإعلامي في إريتريا أو الرسالة الإعلامية في إريتريا تظل كما هي، يعني ما خطوت خطوات حقيقية في الاتجاه الصحيح والمبتغى المفروض يكون. يعني يا لك عتي بالدهوتات أبوك أتصون تدعوني بالحادة كابتي بالدهوتات كساب حجون دساقين نازل له كاتسجم كون نازل له نسوقة تي بزيادة أبول كسب ثمانيسناهم ريال تدعونا نسو بتمهرتي يكون بدرجة كورسات زبطهم عبول زخوني تحستو أيهلون نتازل لا تعاقمي كغرب زق المالتي وتعاقمت خاني قال خبأتهم بحنا من باب دليتن صعرن زلهم سبات بزح زنبوبو بزح ناتمهارون إنا معبلو بخودو خلو أبقال قلقن درقا بزح لوتي زيري يترئي مخنياتو أنا كم أبنت كقلصو زخئلي بل قد مع 10 عامت انت أزغوني زينا بالصحافة السد أبزو وأنا زقاني بتماساساني عينة الجباب انت كتصحف ترخيبو إذا سبزين نفسه أمن عبالن من حياشين زجبرو تعر خمزير لتراي كرجال تصلنا زخيل مالتيو إذا تراي زي كونه حدا كابتي تجمعتنا قديمون جالس نوركو تي نقابات زي مهلا وي محبر ماي غازيتنياتات تبهيلو نعوز كتاتلن خنعبلونا توم غازيتنياتاتون عدل زهب محبرون زي مهلاو ازون حركاتي تنكي نايتي بخمتاتي. الوضع ده مع أسباب أخرى دفع لعدد من الناس اللي ما عندهم لا المقدرة
ولا الأداء في إنه يملوا ما يسمى بساحة الإعلام، والجميع بقى صحفي. ولتأكيد الكلام ده الظواهر أمامنا، يعني وطريقة تسامحنا معها وطريقة تواطؤنا في إنه تستمر كما هي. يعني هؤلاء الناس اللي الآن مالين الأسافير مقدراتهم غير حقيقية، قدراتهم غير يعني ينبغي أن تكون، وبالتالي هؤلاء الناس طفحوا على السطح الآن. يعني أي زول كاتب لنفسه أنا صحفي إريتري إلى آخره، وده يتضح أيضا من خلال اتفضح في يعني مع ظهور وسائل التواصل الاجتماعي وظهور القنوات وإمكانية الوصول إلى المستمع والمشاهد في أيا كان من خلال يعني عدم من خلال يعني قنوات اليوتيوب والى اخره. ويعني ظهر المقدرة الحقيقية للفرد. يعني اول ما يقعد قدام الفرد ودار يحاوره، اولا ما عنده قدرة بتاع التصميم، ما بيعرف الحوار، بيفتكروا انه سين جيم سين جيم سين جيم، يكتب اسئله ويجي للضيف دون يعني الرجوع لخلفية الضيف اللي هو قاعد امامه، دون وزن مقدراته، دون تصميم حوار. هنا في العمل الصحفي في حاجه اسمها تصميم حوار. الحوار ما سين جيم يعني تكتب اسئله وتجي للضيف، يجب ان تصمم الحوار. تصمم الحوار عشان يكون عندك هدف من المرسل، من الجهه الى الجهه المرسل لها. يعني عشان كده بتجي لما يقعد ما يسمى بالصحفي ده يقعد يحاور انسان، فجاه هو يسرح مع الكلام بتاعه، لانه قدره المحاور اكبر بكثير من قدره الصحفي. بيسرح في كلام في الكلام بتاعه، بتظهر في وشه وطريقه، يعني السؤال الثاني ما يقدر يساله خلاص، لانه المعلومات اللي قاعد يعني يقولها هذا المحاور معلومات اكبر منه واول مره يسمع بها. وبالتالي بدل ما هو يعني يكون ماسك بقوة في ميكروفونه أو في قلمه، المحاور يستلم الميكروفون ويستلم العناية، وده يكون فاتح خشمه وبيسمع معلومات لأول مرة بيسمعها. وبالتالي الجهة اللي قاعد يحاورها ممكن تمرر اللي هي عايزاه دون يستطيع الصحفي أو ما الجور اللي قاعد يحاوره ده يعني قدرته في ايصال الفكره اللي هو عايزها، اللي هو صمم لها الحوار نفسه. يعني وده واضح بعد في بعض القنوات اللي عندها اسماء كبيره، والناس بتقول والله هو ده الموجود وده كويس وده ما ده اللي عندنا وده كله ما صحيح. وبالتالي ما نستطيع ايصال الفكره، ويظل الحوار زي ما انا قلت، الحوار حوار داخلي. التنظيم دار يشرح فكرته، التحالف دار يشرح فكرته، التجمع دار يشرح فكرته، لكن للإريتري ليس لغيره. يعني دارجا بزح زترائي مخاني كنعزبو رصنحنا نغرات اللو ترى خوينو زخونه عقمي يكون ወይ كان تحسቶ ዘይብሎም ሰባት ናይ መጽሓፍ ክእለት ጥራይ ስለ ዘለዎም ንነብሶም ከም ጋዜጠኛታት ቆፂሮም ዝዋስእሉ ካብ ኣብዚ እዋን እዚ ብፍላይ ምስቲ ዘሎ ናይ ሶሻል ሚድያ ኣብ ዩቲዩብ ይኹን ፌስቡክ ኣብ ካልእ ነገራት ዝረአ ዘሎ ነገር እዚ እውን ንባዕሉ ዝኣክል ኣፍልጦ ወይ ከዓኒ ትምህርቲ ስለ ዘይብሉ ብዛዕባ እቲ ሒዝዎ ዘሎ ስራሕ ናይ ጋዜጠኛ ብዙሕ ፀገማት ይፈጥር። ኣነ ከም ኣብነት ክገልፅ ተዳ ኮይነ ንኣብነት እንተዳ ቃለ ማሕተት ወይ ከዓ ቃለ መጠይቕ ዝኾነ ሰብ ክትገብር ኮንካ እቲ ቃለ መጠይቕ ዝገብር ሰብ ንሱ ስለ ሕቶታት ጥራይ ኣዳልዩ ነተን ሕቶ ኣንቢብካ ነቲ ጋሻ ምሕታት ዘይኮነ ብኸመይ ዓይነት ኣገባብ እዚ ሰብ እዚ ዝጋሻ እዚ መን እዩ፣ እንታይ ናቱ ድሕረ ባይታ፣ እንታይ ታሪኹ፣ ዓቕምታቱን ገለመለም ብግቡእ ገይሩ ዘፅናዐ
ካልኣይ እውን ኣብቲ ንዑ ከዛርቦ ከሎ ግዜ ንሱ በቲ ማዕከን ናይ ዜና ንሱ ዝወኪሉ ዝዛርቦ ዘሎ ከመሓላልፎ ዘለዎ መልእኽትን ክገልጾ ዘለዎ ነገራት ኣብ ክንዲ ኣብኡ ዘተኩር ምክንያቱ ኣፍልጥኡ ድሩት ስለ ዝኾነ ዓቕሙ ትሑት ስለ ዝኾነ ብፍላይ ኣብ ገለገለ ኣጋይሽ ትንተና ወይ መግለፂ ክህቡ እንከለዉ እቲ ጋዜጠኛ ናይ ብሓቂ ኣብ ክንዲ ንሱ ከመሓላልፎ ዘለዎ መልእኽትታት ብኣንጻሩ ግን ንሱ ዳርጋ ኣፉ ከፊቱ እውን ነቲ ጋሻ ዝብሎ ዘሎ ዘረባት ሓድሽ ነገራት ስለ ዝኾነ ንዕኡ ኣብኡታት ከተኩርን ኣብኡ ገፁ ክምርኮስን ይርአ እዚ ከዓ ሓደ ካብቲ ዘለና ፀገማት እዩ ኩሉ ግዜ ከዓ ንብሎ ኣባህላ እንተዳኣሎ እሞ እንታይ ክንገብር እዚ ዘለና እዚ ዝዓቕምና ዝበሃል እዚ ግን ፍታሕ ኣይኮነን እቲ ጉዳይ ብግቡእ ገይሩ ክእለን መንገዲ ክግበረሉ ዘለዎ ነገር ዳ እምበር እሞሳይ እቲ ዓቕምና ትብል ነገር ፍታሕ ኣይኮነትን تفضل استاذ جواد. بالنسبة للمواقع الإعلامية قديمة عندها 20 سنة 25 سنة أو اللي صممت الآن هي كلها بتعاني من إشكالات فنية وإشكالات مهنية وإشكالات مالية وإشكالات كادر بشري. يعني دي كلها بما فيها عدوديس بنعاني من هذه الإشكالات اللي ما قدرنا يعني نسدها، وبالتالي أصبح مردودنا بشكل عام مردود أدنى من استحقاقات شعبنا. هذا الأمر أيضا يعني بشكل يعني أخطر تكتشف في المواقع اللي بتديرها التنظيمات الإريترية. التنظيمات الإريترية أيضا مواقع ضعيفة قد لا تكون موجودة، وأكبر يعني تحالف أو ائتلاف موجود هو المجلس الوطني. الآن أي مراقب لو فتش يعني أو مهتم فتش عن المجلس الوطني يلقاه وين؟ ما بيلقاه، بيلقى بيانات فقط. هذه البيانات لمناسبات وهي بيانات ذو شكل ومضمون واحد ومتكرر، وبالتالي ما توصل المراقب أو المهتم بالشأن الإريتري إلى أي نتيجة. ودي واحدة من الأشياء الموروثة والمستمرة حتى الآن. يعني في حاجة مهمة إنه وسائل التواصل الاجتماعي واليوتيوب وغيرها ليست بديل لأي قناة رسمية رزينة يمكن أن تحدث بها تغيير واختراق للصمت المطبق حول المعارضة الإريترية. يا لك عبد زخونة يكون ولا وناب أدوليس نعنا خب زجوان فنان سجما تارلون ترى كوينو نسوق عن فنية ناي تكنيكال نجر مهنية تي ناي بحق نسرح زي نعو بجبو جيروم سمحرون فلوتون ولا بشرية عمتات زلوهم سبات زأقلو زي مونان حدا كابتي عبيد سجم كوين دلو مالتي نحنا أتي ناي تقاومو دم بزيادة أنت يعني تزعبي أكل سي تي إرتراها جراو بايتو إحنا بالتراها وإننا تي إرتراها جراو بايتو زوجو أو مبزحتو تي مجلسي تاتي لو زوجو أو أبستفلا لي انتايتو لوزي أبستفلا لي نأبنت بعالات خون ويك أنا يجوبا إيدي وين زخونة نجارات المجلسي لو زوجو أو مخا أتماسا سال زخونة بكلهم كدقاقم زخيل نقرات تدي كوينو نفسو زخا عليه حد حيال زخوني عمزلو قد سالي سراح بزحون أو أي ترئنيخا السوشيال ميديا انت الناس حجين رئيز لنا بسوشيال ميديا بيوتيوب وخون فيسبوك ولا خالق كله تزخيد ناي غازيت أسرح تباهلو زوات زولو نسو متكأتانتي أوفيشال نايتن والدبات هون ويكاني إتي بعالي وكم بايتو مسال ويكالو نعومة تكاتك خون أي كلمة مخنياتو أوفيشالي أبزخونو اللي زينا أوفيشال بيت صحفة مايزينا قبو غيرون تراخ سرح كوينو السيئتي كونو عقبا بسرار حدا أمبر بناي سوشيال ميديا اختكا أي كلمة. ومعضلة المعضلات ده كله ممكن يتحل لو تم حل معضلة المعضلات اللي هو التمويل. ما في قروش ما في إعلام.
ما في قروش ما ممكن تقول والله صفحة فيسبوك خلاص كفاية أو يوتيوب تعمل لك قناة أو الآخري. وبصراحة عشان تعمل قناة فضائية، وفي حسي ناس بيقولوا نحن عندنا قناة فضائية، عشان يكون في قناة فضائية حقيقية تخاطب بها الداخل والخارج المراقب والإريتري، تحتاج على الأقل $1,000,000. $1,000,000 إذا ما خطيتها في الترابيزة وبديت قلت يا هادي لا يمكن أن تعمل حاجة. العيوب اللي بتظهر في القنوات ما داري أسمي أنا واضحة، من الإضاءة للصوت لطريقة الحوار لطريقة الخبر لطريقة بث التقرير للصورة، دي كلها عيوب وعيوب كبيرة جدا. لو كان الناس تحل الموضوع بكاميرا في البيت ولابتوب، كان زمان الناس ما عملت قنوات ذاته ولا عملوا فضائيات ولا عملوا أي حاجة. الحكاية تحتاج لإضاءة ولفنيين وجيوش من البشر لإخراج ساعة بس واحدة. نحن دار نختصرها في نفرين ونقول ده اللي عندنا، هذا المسألة ما صحيحة. أيضا تحتاج لكادر معد ومنتج وكلام كثير حول هذا الموضوع. يعني أديكم مثال، أحمد صحفي في الجزيرة، أحمد منصور، عشان يعمل حوار مع أمين الجميل الرئيس اللبناني السابق، قعد شهر في بيته، شهر كامل في بيته يقلب في أوراقه ومعاه جيش من المعدين دي الجزيرة. وهكذا. المهم ما عندك قروش ما حتعمل حاجة، قروش تبرعات $50 و$100 ما بتحل حاجة، حتظل زيدنا في بيتنا نخاطب بعض ونتجه لبعض. زمان بيقول لك الإذاعة إذا يعني تم قطع الإرسال لمدة 22 ثانية المستمع يحول القناة لحتة ثانية اللي هي دي. لو تمت 22 ثانية بيقطعوا، بخليك بيمشي ثاني ما بيرجع لك يعني. سيبك من انه انت قاعد في البيت ومضوي لمبه صغيره وما في اضاءه، كاميرا عاديه، كاميرا موبايل والى اخره، وداير تحاول زول موجود في مكان اخر دخل بالزوم وذاته قاعد كيف ما مفهوم وبيتكلم في شنو ما مفهوم، وانت تسال وتعمل تحكحك يدينك وتعمل كده. يعني مشاهد زي ده معاه آلاف القنوات ما يقعد لك، سواء كان تبقى إريتري ولا غير إريتري، تبقى عضو تحالف ولا غير تحالف، ما بيقعد لك لأنه بيزهج من الوضع نفسه. وبالتالي عشان يكون عندنا إعلام وإعلام حقيقي لازم يكون عندنا قروش. ما عندك قروش ما حيكون عندك إعلام. كل المحاولات اللي قاعدين نعملها الآن وقنوات وأسماء وكده كلها أعتقد ما حتصل وما قادرة تصل وما حتصل. ده استثناء طبعا، بعض الاستثناءات لبعض الإذاعات اللي بدأ عندها إرسال فضائي وعندها تجارب جيدة جدا وتراكمت تجاربها وقدرت يعني توصل فكرتها وتحدث يعني اختراق حقيقي برا وتحدث اختراق حقيقي في الداخل. وهذه رغم النجاحات دي لكن عندها بعض العيوب. يعني بيفتكروا انه اي خبر يعمل تشويش داخل اريتريا هو ممكن يكون مفيد يعني، لكن الخبر اللي بيقولوه ده ما بيصمد امام المتلقي هناك في اريتريا ولا دقيقه واحده، لانه الجهه اللي انت قاعد تحاربها اعلاميا جهه اقوى منك وعندها خبره وعندها خبراء يعني يساعدوها في ايصال افكارها، وبتدفع آلاف الدولارات سنويا لتبييض وجهها برا في الصحف الخارجيه في الصحف الامريكيه والاوروبيه والاخره. وبالتالي رغم النجاحات اللي قاعدين يعملوها لكن الخبر بتاعه ما بيثبت لدقيقه، لانه ما بيستند لمعلومه حقيقيه وارده من الداخل. ده ما في استثناءات طبعا زي ما قلت، صحفيين بقدراتهم الذاتيه قدروا يصلوا لصحف عربيه وصحف دوليه وصحف اقليميه ومن خلال علاقاتهم الشخصيه. نعم. يا لك عنتاي حجي زيناي زينا سرح تصرحون تلاهم كاب بفلاي تناي
ساتلايت تي في كسرع انترا خوينو سي تمتاني هابتاوي تحستو وعقم ناي قطبا حيال كندو كالو كان أبنت ساتلايت تي في كونن ويكا بساتلايت تي في كسرح زل أكال بوحدوسي حدا $1,000,000 عقمي كهلو له إذا عقم زقاني نتو ما أود سرحو عقمتاتكم كورسات زبيوم كل نجارات نتناي ساتلايت زخفلون إزي بناي وفياتات دو $5 و $100 جنا ملتات عواتي كخيد صراح زي كونه نفسه زقالي باجت كهلو يقبع اتباجت زتي يو حجازي كون زقل قليل نجار يكون أن تسرح أبنت يقلت شريف أحمد ناي الجزيرة نصر أمين جميل لو ما غلط أمين الجميل أحمد منصور. أحمد منصور أستاذ أحمد منصور مس أمين جميل تزخوني على محتت ويكاني حتى مسوخ جبر أبز حسب له جزء نورح زأكل كابجوزو أي واتسن زأكل مصنعتي بزعبة تثبتي بزعبة انتاي يخزاربون أمنتاي تمركزن كما يكون دلو نختصن السون بينو كم ولك أسب زي كونا كمان أبتحتي ويكاني مسؤول بزوحات سباتنا تسرحتي نخصالت زحب بزون نيرون مالتيو تعاقمتات دخوم انت لا أخوينو نبعلو تناي ساتلايت تي في ويكاني بس مباشر كابد محلالف زيناتات خون ويكا تحستو صغير كان سلي فيديو خفيتكا أبزخون عصو غزا تقبر زي كونه بقبو تناي مبرهت قدا يخون تناي دمت دي ناي كله قبو كنترول كتقبر له العرمي كهلو كالو تتم حلالفو مالأختون بلقة ملوء بملوء كم حلالفو له زخونا ناي عسران كلتن سكند زخونا نقر انت لاني مقراج سرائيو اتي أبغزو خوفي له تلفزيون ناتوا وقعي channel سنا غير الزكاتات الدلو نسون عدل أي كهبة كاني مخنياتو ناي جلي سكند عسرة سكند وي عسران كلتن سكند مقراجة بقتا نبكالو نخخيدي زغبرو كالي زخبل نكولو أنا درجة كل فشيلو زي كونه جلي ونكعوتو زخالو عمي حق جزوم دحان زخونو ناي ساتلايت جلي سرحتون نرئينا قالو خنبل نخيلينا نساتو من جلي خط جاجيو جيجاتات انتايو خنبل انتخوينا تنكاغي يدليو تسعة تغربو زينا بفلاين سقا تم حلالفهم الاختين وش تيرتراز محلالف انت لاخوينو انت عينت زينا اخا تم حلالف زلقا اتي خناتات ناي تزبي افتعدي هون ويكاني اتي نسقا بزعبو تزارب زلقا اكال انت عينت عقمتاتن كالتاتن اللو بناتو اقباب جيرو نتين السقا تزاربو اللو زلقا بزتعات اتصفوي بخال اقباب جيرو كيقطمون كسرحلون سلازقل كل جزء نتيجة كايدو سرحون زيادة تقبل النتن تخاتاتلتن كترقبلو تتقربو زيناتاتكم وي مجلسات تنكاغز حزن أبحق التمركز كون كأني بطعم قداسي أبو ناصر ما أحد يقدر يسعفني خلاص أنا ختمت أختم وأقول إنه الإعلام هو صناعة، والصناعة تحتاج أدوات، والصناعة تحتاج لقروش. ما بالضرورة أنت ما دام عندك القروش تنتظر الإريتريين يتأخروا أو اثنين من كل تنظيم أو ما عارف إلى آخره. يعني أنت ممكن تشتري الإمكانيات من السوق بالعرض، عرض وطلب. ضمن الاتفاق مع السوق وآلياته بيكون التأهيل والتدريب، لكن ممكن تستعين بأي جهة إعلامية عندها قدرة في إنه تحل لك هذا الموضوع، ودي الناس محترفين. يعني حكاية والله يعني عدالة قضيتك وعدالة مطالبك وكذا، ده بيديك جواز مرور، ما بيديك جواز مرور، وبالتالي يمكن استخدام آخرين، واستخدام آخرين ما يعرفوا أنت دار تقول شنو أخلاقيا وكذا، ما عندهم بيك شغلة. أنت داير شنو هم ينفذوه لك على الأرض وفقط لا غير. يعني وبالتالي لنجاح هذه الصناعة والوصول إلى الناس تحتاج لقروش، والقروش توجد الأدوات
وتوجد القدرات، وتوجد وتشتريها من السوق، وتوجد بعد ذلك قدراتك الذاتية والحقيقية. عدا ذلك يبقى زي ما قلنا زيتنا في بيتنا وتبع من نوسة، ونخاطب بعض ونختلف ونتفق ونكتب مقالات طويلة 4-5 صفحات، لغة دون معلومة، لغة دون تحليل، ونقول كده ريحنا نفسنا والله قاعدين نعمل يعني شغل إعلامي. أعتقد هذا غير صحيح، ويجب مواجهة أنفسنا بشكل مباشر للوصول باستحقاقات شعبنا وصناعة إعلام حقيقي يربك النظام في الداخل ويحدث اختراق لشعبنا، واختراق على المستوى الإقليمي والدولي. عدا ذلك سنظل كما نحن. أشكركم جزيل الشكر مرة أخرى لإدارة هذه الغرفة، وأشكر الجميع المتواجد الآن واللي سيلحق بنا، وأنا أكتفي بهذا القدر. باقي الأشياء يمكن أن نتناقش ونتحاور حولها للوصول إلى تشخيص التحديات وإلى الآفاق حسب العنوان المقدم لهذه الحلقة النقاشية. شكرا لكم. شكرا أستاذ جمال. يا لك عفتنا مدمدم تاقبلوز دل نجر انتدع اللي خوينو اتنا يقازيت انيانت سراحينا نزاربلو زلنا لك كم حدي فاكتوري. إذا فاكتوري زخاني عامتات كله والله مسارح كله والله تبزلا على درجة زاد اللي خاني اتنا يجنزباوي عقني مالتي نزيخ تمال مستقلي خدماني نتيخ تبص حد اللي ويكا تعوتود اللي سرح كتعوت تخيل عقم انت لك قدنا يكون النسخة حدا بحدا شنقتي زدلي ماي كورسات ماي استمهروتات ناقدركا نتم أبصرح يركبوا نعم كتم عبلولهم تخيل من قدي كتترد تخيليقا السوت رايزي يكونون عقم نزلوا مهورات كإلاتات بقعات سبات كتسرحهم تخيليقا بجنزب كاقيلكا يتم تيوم سخاد سوركو سبات بزعبا انتاي تبلا اللقاوي كأتنات كان منفسخون ويمتل أخو انتاي أسو أي قد بسومني إتتواهيبون دلو السرع نسلي جنزب سلا زخفالولو بقوبو جيرون كسرحو الكاول حانت تساقم سلا زي بلو سلازي اتين احنا نخوضو زلنا بخمسة عينة معبولة قباب عقمتاتنا ونكب زبالة درجة نعو أو هاهدنا خنقبروز قبانا بخيرو سلا زلو ولا قبتي غازيطات نقبروكم وين قربت صحفات ابنتنا حمش تقد صحف تقرب نرئي ابقله غازيطات ناتنا يكون قله ابتزقرب تحسون تداريخه بزح زي تمالئ بزح قدلتات دلو بلكعنتي ندليو نهزبنا نقنزاربو يكون ويكاني ندقز اللو بزعبنا نخنفلطهم بزح حجازي أيكونن. سلازي أنا بحفش أزبل الله تي دلنا درجة بقى كابتي كونوز جبا رحيقو مهلاو نزي أفكرو غيري في الزارولو مريته تي قد سيلنا أن كايلو جن كنمالا لا النون خيل أبتي حطون ملسمكم ويكاني رئيتو تاكم كنا عدلي خيل. شكرا جزيلا أستاذ جمال محمد. إن شاء الله كنت وفقت بس أوصل. الله أستاذ أمين، يعني ترجمة ممتازة واحترافية بصورة رهيبة جدا والله العظيم. فعلى الأساس أنت مجبور تواصل إن شاء الله تعالى. شكرا أستاذ جمال محمد، أستاذنا الإعلامي والصحفي المخضرم جمال محمد. طيب أستاذ جمال محمد، أنت ما تطرقت للمشكلة بتاعت الإعلام المقاوم. أنت تعرف، أنت تعلم تماما بأنه رأس العمل في أي عمل مقاوم أو عمل سياسي هو الإعلام. فإعلام العمل المقاوم للنظام الدكتاتوري يعني يكاد يكون ضعيف. يعني فشنو تعيل لك الكلام ده يعني؟ أعتقد أنا تناولت الموضوع بشكل سريع. تناولت جهود الأفراد وتناولت جهود التنظيمات، وأجملت إنه والله لسه نحن بعيدين عن استحقاق الناس، استحقاقات شعبنا إعلاميا. أعتقد يعني أنا ما شرحت كثير وما جبت أمثلة وكذا، لكن أشرت للموضوع على
يا لك أستاذ صلاح أبو ناصر بزيادة سي أبتي تقاومو دنبي بزعبو تي كونو زقباو يزلو نقرات سي بزنبو غير كاي قلت كاين لونو أنا قلت سي بزوح تنتنان أبنتاتن كقلت أي مرات كون جن بلك بدرجة والكسبات كون ويكاتي عرمتات أفتي نايزينا معكناتكم بتصحفتات نايزينا أبتنا يفقاومو دن بدلو انتاي يمثل انت عين الدخمتاتن قدلتاتن كم زلو already صبو جيرا قليل سيبل أستاذ جمال محمد أنا انتاي كبل دلي مسلكا أكيد تسمعني تقرينيا طبعا بسمع حركة بتيقندي أقدا سيز بالكايوتنا يكون تبع جنزب عقم من هلاو مالتي تي زعبي تسقم بتتقاومو دنبه زلو أبزوان زي نايقزا رسو عقمي دخومي يقولوا وتوسعون بناي تبرعات كمتي زقلس كايا وفياتات غير كاخت كبوت الجنزب وناي حق زني كم أبنت خاونا بزربخا ذكير كان مركا ناي إرتراوها قراو بايتو أدال تي في زول كقوم كيلو نقال اوانو تصرح يخيب نيرو تتساقى ما بينيرو تازم تساكايا تاقندي core of the point تي ناي فاينانس عقلي زين هلاو وتفتنون تجيرو أب كله أب مول أوروبا كون أب أمريكا أستراليا أب كتاس كل بوتا ناي جنزب موتى تجيرو ولا تدوت أو نتن ناي زحالة فخل تسلست ورحي كعطي بقيعود أمبري كتسللو العقمون أي فترة اتواقع زخب كونس حق تعقمتاتنا مع الساتلايت تيفن نقبر أشجارس لزخونة اتناي قطبا ويناي جنزب عقمنا الدخوم كابكوني كان فتحت بلا سخابو غنكا قالن عنا عبد هون اسرح كسرحنا يقليو التبلو فتح انتا يخون تقمنا جنزب كساب زلو ما عندي حل الآن يعني محدد كده واضح عشان أقوله لكن أؤكد تاني يجب إيجاد القروش يجب يعني بدل ما أنا أدفع في اجتماع $50,000 ألغي الاجتماع وأدفع في $50,000 لحتة ثانية حتى يعني يمكن نطور بها على يعني أدواتنا. ثانيا البحث عن مصادر تمويل يعني سواء كان إريتريا أو الأصدقاء. عدا ذلك أنا ما أعتقد أنه حيكون في يعني شغل إعلامي لكن ما بالمستوى المتعارف عليه ما بالمستوى المفروض اللي يفترض أن يكون يعني عموما أنا حل ما عندي لكن أعتقد واحدة من الإشكالات القروش. الثاني حتى الأدوات اللي عندنا القدرات اللي عندنا نحن في حاجة مهمة ما عارفين نعملها كيف يعني سواء كان بدون أسماء أدال ولا غير أدال إنه نحن ما قادرين نخاطب يعني رسالتنا الإعلامية موجهة لمنو ما معروف. نحن قاعدين نخاطب نفسنا حتى في سياقة الخبر زي ما قلت حتى في التقرير حتى في الحوار حتى في أي حاجة يعني أنا بجيب رئيس المجلس الوطني وبعمل معاه حوار ساعة مثلا يعني والكلام كله يدور حول مشكلات المجلس الوطني الكلام كله يدور حول عقد المؤتمر الجاي ولا الاشكالات اللي ظهرت في المؤتمر السابق والاشكالات اللي ظهرت مع التنظيمات الثانيه والى اخره. طبعا انا قاعد اخاطب في الداخل انا يعني بشكل واضح وصريح. ممكن نعمل مجلتين يعني على سبيل المثال مجله داخليه زي ما كان في جبهه حاجه اسمها مجله داخليه ومجله خارجيه. يجب التفريق يعني في المجله الخارجيه انا ما اجيب رئيس المجلس الوطني ولا رئيس التحالف الديمقراطي ولا ايا كان عشان يتكلم لي عن مشكلات المجلس الوطني. المستمع والمشاهد ولا القارئ ايش علاقته بالمجلس الوطني ومشاكله كده دار يعرف في رتله في شنو. في الداخل خليه يتكلم هو عن المجلس الوطني ولا مشاكله ولا انشقاقات ولا انقسامات والى اخره. لكن برا لازم يكون عندنا وسيلتين للمخاطبه. نحن خالطين دارين نخاطب منو ما معروف. قاعدين نخاطب شعبنا في الداخل حتى الخارج والداخل يعني في الداخل عنده هموم مختلفه جدا عن مشاكلنا في الخارج. مشاكل المعارضه في الخارج عن مشكلات
اللي بيعانوها الناس الخارج اللاجئين سواء كان يكونوا المهاجرين والى اخره. والجهه الثالثه المخاطبه، نحن ملخبطين الموضوع، وبالتالي حتى الخبر بنكتبه غلط. يعني في اي وسيله اعلاميه لو دار ترسل لها خبر وتسرب لها خبر، اول ما تكتب وصل الرئيس الدكتاتوري سياسه فورقي ما بيقرا لك الخبر ثاني. انت في النهايه بالنسبه له خصم معناه ما موجود. لكن ممكن اجيب الخبر كما هو، وصول باسمه وصفاته الى اخره. بعد ذاك جوا انا ممكن اكتب الحاجه اللي انا عايزها. فنحن بصراحه ما عارفين نعمل شنو، يعني ما عارفين، ملخبطين الامور في بعضها، منو نخاطب وكيف نخاطب ده كله ما عندنا. لكن وفي الاخير ايضا القروش التبرعات ما بيمشي الحال، ال 50 دولار ما بيمشي الحال. الرساله الاعلاميه يجب ان توجه بشكل حقيقي وسهل. البعض يقول لك طيب انتم ما تتلموا وما عرفت داخل المجلس الوطني وبتاع عشان نكون تحت رقابه السياسي والقائد بتاع المجلس الوطني او المسؤول بتاع المجلس الوطني. نحن الناس تتلملم عشان نبقى تحت رقابته هو وتوجيهه، وده ايضا يعني تظل الرساله الاعلاميه المفروض نحن نوصلها للناس. فانا ما عندي حلول، لكن انا بتكلم بشكل عام. والشيء المركزي في الموضوع القروش والامكانيات. القروش تصنع الامكانيات في الموضوع. يا طبعا أنا كنت سألت سؤال يعني من ضمن المحاضرة أو الرسالة اللي أعطانا أهمية المال. فسؤالي كان، والواقع اللي احنا عايشينه يوضح إنه الإمكانية المالية تقريبا تعتبر يعني معدومة أو مش موجودة. فلذلك سألته إيش يشوف يعني إذا هناك أي حل. فرد علي طبعا واستمعت عليه بالعربي. أفتز أقربكو حتى تايقل فتح له أبزبلكو أنا بوجني زدالكو كم فتح زي خون خيلي زبلكو يلن جن بقبو جينا نتينا كايدو صراحات مرأيه. أنا بفلاين ኤርትራ ሃገራዊቶ ብዛዕባኡ ገለ ክዛረብ ዘይኮንኩ ግን ኣብነት ኣብቲ ነካይዶ ናይ ጋዜጣ ወይ ከዓ ነውፅኦ መፅሄት ወይ ከዓ ጋዜጣ ኣሎ እንተደኣ ኮይኑ ክንፈልዮ ኣለና። ሓደ ናይ ውሽጢ ይኸውን ብዛዕባ ውሽጣዊ ጉዳያትናን ገለ መለ ንዛረበሉ፣ ሓደ ከዓኒ ምስ ኣብ ደገ ዘለው ኣካላት ክንዘራረበሉ ንኽእል። ገለ ካብቲ ዓብይ ፀገማት ኣብቲ ናይ ዝኸይድ ዘሎ ولا تدوت زيناتات خنقلة انت داخل نعزب كإلنا نابنة النسخة بزعبة في ديكتاتورياوي سرعات اب ارتراد له نايزي سرعات زي حلافي كم زيدو كم زبوتا وي كم زغيرو الزبل توصون كلها نبعلو تاع استي اقراربا نسخة تقريبا كساب كندي نزيئة أجباب زيئة متحفكة زنت جوونة تتحستخاون زين ببوه كله تزحشن وقنا عجباب أنا زريئو. لكن أبتي أرستي ناي تزينا بلكع غيركا بريسيدنت ناي منجست إيرترا أب كمز خمزي ترخيبو ويز ترخيبو زبل أبتي أرستي بقبو غيركا تقوم تقلكا اتخالك تبوت دالي مجلس ستات وي اتختبلوت دالي بزعبازي بريسيدنت زجن أبتي وش تحستو نايتي تقربه أو تقربه تخيلها جن ترستين بعلو نتسب نخانبب زعدم زي كونه بزوحات نتار استطرايريهم كلازياتهم سقيلهم يوميدومون كي نتقو سلازخلو مالتي اتي أما جرشا خبلو زخيل تقندي أقداسيت وقتلو زلوه تحستو ناي جنزج عقم خلو كانلو جنزبه وعقم ازي تقندي مفتحي ولا كإلاتات تديلو بجنزب كغير كاخ إلاتات هم كتم تخيل مالتي سلازي تي قندي أقداسي نسو تي ناي جنزب زبل ملسوا مالتي. شكرا أستاذ جمال محمد. أستاذ يوسف ملس. سمع الله ده؟ يا سمع الله. اوكي قدم نزات حبران قحتكم مسجدكم فتون وبرقاش عدينكم ما بزي غزنصاكم لنا كمون نقاشا مالتين جمال مسكانا يكارب الكي فتون زي فليد بلا استمر وقت بنا مخالكم
متشس أبتخت عقن كلخات كلتا معقن اندي أب زخون يخون بوتا أقداسي كلتا إنك عقن كيانيخا تي قدامي معقن أنا يزخون أنا قرق تقبل تنع متات مالتيو جنزباوي خلاص كأقول بتاوي أقول لهم أيود تسالسيت أيديا مالتي جن أيديا هليكا ناي جنزبن بقعة سبات اللي بالك ولا حنت ترجم يقولون هجي أمتى أخملس أبتناي جازيتا وي حدا سبسي ويتسقعي سلو جازيتا يالو مالت بوليتيكاودي وين استناتو زي بوليتيكاوي من إسقاس محبر قلقل زغل كان جنت زلع على تاريخ تصعد خلاف حبرتسب إتي objectively تسقع زي بلو مبزحتو جازيتانيا تسقع زي بلو نتهز بزيادة قبل دخل حجي unfortunately أبعدنا زعد زي لان تسقع زي بلو تجميرو نيرو أقاريزو إذا دخون خل معبالنا جازيت مالتي نايتهم سبات أنا تو جازيتانيا professional جازيتانيا تكون تنكاو جنزب يدلي كاي دومس كل وقت نبرك تقول لك إذا حدا عنك فقط كون دي لتنات النت ناي بريس دي مهلاو ناي حساب كام مقلات نات أزغونه نتهز بخاني حقني حبريتها تسقعي زي وسده حقني حبريتها زب حانت زي كالأيتي أبتي كالا كفال مت بت حدا شنخ خلو خادم بفتحي ويتقاوم حيلغا زت فلالي مترنا فتا كايدو نيري درو خب تسعان دحري بزخونه خب كابت عنتوي هنبلو تصنحنا مالاتيو تلال قدم تلالو انتي قالني استفلالي مترنافات بزحات دابات كاب كلتن العلو دبات ترانيفن خدا نيرن نسن من تخنا اتي ناي حبر اتي مينيموم بروجرام تساوى معلو انصر تسرعت انصر تخستي ناي حبر كقالسا ገንዘብ يدلي اتحايللون او زي كادا از نتهزبس زي تابع دخون سالساي ምናልባት እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ዝኾነ ሰብናቱ ዩቱብ ካናል ከፊቱ ድዩ ዋላ ካልእ ዝተፈላለየ ከፊቱ ዝገብር ዘሎ ናፃ ዝኾነ ንህዝቢ ዘይ ሸራዊ ነቲ ህዝቢ ከነቃቅሖ ዝኽእል ፖለቲካዊ ሕብረተሰባዊ ዝተፈላለየ እዚ ዘይምህላውናሲ እንቅፋታት ክኸውን ይኽእል ትብል የቐኒየላ ይሆ ንሕቶ የተረድአና ካኹም اوكي استاذ جمال أنا متفق مع الآراء اللي وردت من إيه بس أعطيهم شوي كذا فكرة عن الأسئلة أوكي. اللي قالها حتى يتابعوا معنا بالعربي كمان. طيب أوكي شكرا. أسلم. لا وأنت تجاوب يعني على أساس إيش كان اللي قدمه وأنت الجواب حقك. لا أنا حاجاوب بس لكن ما أقدر أترجم الكلام. لا مو ترجمة بس إنه بالذات النقط كسؤال اللي قدمها والجواب اللي أنت حتقدمه بس. أنا عموما بالعموم بتفق مع الكلام اللي قاله إنه الصحفي المستقل والمحترف يعني ضروري يكون في صحفي مستقل. هذا الصحفي المستقل يستطيع إيصال فكرته وإيصال الخبر لكل الجهات سواء كانت إريترية أو غير إريترية دون استقلالية وحرية لا يعني شيئا. يعني إذا في رقابة حزبية ورقابة تنظيمية ورقابة حكومية على الصحفي فهذا يعني انتزاع جزء من أدواته لصالح الحزب أو التنظيم أو الحكومة المحددة، وبالتالي وجود هذا الصحفي الحر والمستقل بشكل حقيقي ده ضروري جدا. هذا الصحفي الحر والمستقل أيضا عليه يعني الرقابة الضمير رقابة الضمير الذاتي لكي يستطيع إيصال فكرته. عدم لي الحقائق، عدم التحايل عليها، عدم خدمة أجندة يعني غير أجندة الحقيقة، ده تترتب عليه هذه الأشياء. أعتقد يعني أشار للموضوع بتاع المستقل الصحفي المستقل الحر لإيصال الفكرة، وده أنا بتفق فيها معه بشكل كامل يعني ما عندي. نعم. يا نسازا تاخفتي كندي زحتت كلام مخانتي غازيتنيا نصا كوينو زي قليم كنت صارن صفتن كسر حلو
ዝኽእል ባይታ ክርከብ ኣለዎ ዝበልካዮ ኣነ ሙሉእ ብምሉእ ምሳኻ ይሰማማዕ እየ ምክንያቱ ናይ ገዛ ርእሱ ነፃ ኮይኑ ብዘይ ዝኾነ ፀቕጢ ወይ ከዓ ምቁፅፃር መልእኽቱ ንኸመሓላልፍ ዕድል እንተደኣ ክወሃቦ ኮይኑ ንዕኡ ክቆፃፅሮ ዘለዎን ክኸውን ዝግብኦ ሕልንኡ ጥራይ እዩ ኣብ ቅንዕናን ኣብቲ ሕልና ተመርኪሱ መልእኽቱ ከመሓላልፍ ዝኽእል ዳ እምበረይ ተቆፃፃሪ ኣካል ብደረጃ መንግስቲ ድዩ ወይ ውድብ ድዩ ወይ ከዓ ዝኾነ ባይቶ እዚ በል እዚ ኣይትበል ዓይነት ኢልካ ብከምኡ ዓይነት ገይሩ ጋዜጠኛ ክሰርሕ ኣሸጋሪ እዩ ወይ ክኸውን ዘይግብኦ እዩ ሳማዕ ምሳኻ اوكي استاذ زين عمر شوكاي تفضل زين هاي ترجم سؤاله. شكرا ل استاذ وانس ترجم سؤالك. ترجم ما سؤالك سامعني؟ مسموع لكن ترجم سؤالك بعدين معك بالله. ان شاء الله. انا يعني اول حاجه اشكر مجموعه حوار لوعي مشترك على هذه الاستضافات والجهود اللي قاعد تبذلوها لرفع الوعي ولخلق وعي مشترك. واحيي ايضا الاستاذ والاخ الصحفي زميلي ومن ايام الدراسه الاستاذ جمال عثمان حمد. انا في رايي جمال خدت المشكله يعني خلانا نواجه واقعنا يعني بكل سوء يعني بكل مأساويته لانه تجميل الواقع ما كويس دائما يعني انت لما تخط الناس تخطهم امام نفسهم وتكون مرآة عاكسه اعلاميه. جمال باعتبار خبرته يعني ما سهله في المجال دي فخدتها امام الصوره يعني امام الصوره الحقيقيه يعني. وانا اتفق مع تقريبا كل الحاجات اللي قالها جمال يعني ولكن يعني هذه ليست اسئله بل هي تعميق للنقاط اللي اثارها جمال يعني. انا بعتقد يعني تخلف الاعلام الاريتري المعارض وغير المعارض المستقل غيره كله هو يعني جزء من حاله التخلف اللي بنعيشها احنا كاريتريين في الجوانب السياسيه الاجتماعيه الثقافيه وبيعكسها يعني. وبالتالي بشكل خاص تاريخنا السياسي يتحكم في ادائنا الاعلامي انا في نظري يعني. تاريخنا السياسي لما اقول سواء كنا في السلطه او في المعارضه يعني. اريتريا لما استقلت اليوم 30 سنه يعني. الاداء الاعلامي البائس للنظام الموجود في داخل اريتريا مريع هو وده متعمد هو وممنهج ومدروس هو يعني. عزل الشعب الاريتري تجهيله يعني تغذيته باعلام رديء يمجد التاريخ البطولي لتنظيم واحد حتى هذا بالتدريج اضمحل واصبح يعني تمجيد للحاله البائسه اللي موجوده في اريتريا يعني. وبالتالي اعلام السلطه في اريتريا يعني والله العظيم يخجل الواحد يقول انا اريتري بالذات لما يشوف انه في اريتريا ما في غير اذاعه واحده وتلفزيون واحد وصحيفه واحده يعني. شيء مخجل يعني مخجل. في اي بلد من العالم ما موجود حاله زي دي يعني. حتى لو في الانظمه القمعيه الاسوأ من في العالم ما موجود يعني رداءه وتدني بتاعت اعلام بالصوره المريعه اللي موجود في اريتريا يعني. وبالتالي يعني انا يعني الواقع وصفه جمال بشكل حقيقي يعني واخذته قدامنا. الامر الاخر اللي انا برضو لفت نظري يعني انا لست من انصار الناس اقول يعني ننتظر لحد ما واقعنا السياسي والاجتماعي والثقافي يتطور عشان بعد ذاك يتطور ادائنا الاعلامي. الاداء الاعلامي ممكن يقود وممكن يكون يعني قائد لتغييرات اجتماعيه وثقافيه وسياسيه حقيقيه يعني. لكن مع الاسف الشديد ما وصلنا للمرحله دي لانه يعني عوامل كثيره من بينها ما موجودين في داخل بلدنا
ما عندنا احتكاك بشعبنا، ما عايشين مشاكله. لما يطلع الواحد من إريتريا، سواء كان في إريتريا كان إعلامي أو كان في أي مجال من المجالات يشتغل، على الأقل يعني في خدمة القضية الإعلامية ما في ناس مثلا يعني وحدت جهودها. يعني كان ممكن يكون في كادر إعلام موجود يعني بعد يعني في الدياسبورا على الأقل بشكل معقول يعني، لكن يا إما موزعين في ولاءاتهم في التنظيمات السياسية، يا إما ينتظروا مبادرات من أفراد. يعني مثلا زي مدرخ لما قام أنشأ يعني زي ما تقول قناة إعلامية وبعد ذاك فشلت. يعني هذه الأشياء هي اللي قاعد تقعد أو قاعد تؤخر إعلامنا. يعني بمعنى شنو؟ ما في توحيد الجهود، ما في تقدم قاعد يحصل. على الأقل الإعلام لو ما هو قائد، على الأقل يكون مواكب للتطورات اللي حادثة في بلدنا. فأنا يعني فقط هي مساهمة لتسليط الضوء على بعض الجوانب اللي أثارها جمال، وعلى بؤس الواقع اللي احنا عايشينه، ليس فقط إعلاميا بل على كل مستويات. ولكن الإعلام كان بإمكانه يلعب دور تنويري، يلعب دور تثقيفي، يلعب دور توعوي. ده كله ما قاعد يلعبه، لأنه واقعنا فعلا سيء. وأنا أعتقد دي الأمسية دي رغم العدد الموجود فيها محدود هو 47 شخص، كان المفروض يحضروها إعلاميين ويعني يحكوا عن تجاربهم وفشل الإعلام يعني وين وصل. أنا يعني بختصر كده، يعني كنت اليوم أسمع صراحة يعني صدفة كده نزلت في إذاعة يعني جديدة قاعد ينشئوها تتضافر فيها الجهود. يعني الأداء يعني سيء بصراحة، سيء الأداء. يعني الناس اللي يقروا العناوين والإعلام والإعلان وكذا والإعلانات اللي يعني حتى لغة ما متمكنين وما فاهمين يمكن دورهم، ما أدري. على كل حال يعني الواحد يعني عايش هذه الحالة السيئة، هذه الحالة المأساوية، وهي حالة يؤسف لها. ولكن بإمكان المخلصين من أبناء الوطن لو تضافرت جهودهم خلق على الأقل بعض الانفراجات يعني في التعتيم الإعلامي اللي قاعد يعاني منه شعبنا يعني. وشكرا. أنا بحسر انتهي بالنريتي جمال كله تسنحه ناي بحكي تبون تبعتي العلو جمال نتي زلنا يحمق كنتات كم زلا غميتوه كم أسل زخونة خاء انتهي جيرونا جمال حجي نفسنا أبتم السياق سوز غمت الله نرياه انكم تفضلوا لنا مالتيو حجي حماق كم زلنا اردي لنا مالتيو دحور كم زخونه نحن مع زيناوي منقساسات يكون زيناوي وفرتات يكون صرحاتنا كله دحر التاريخ زلو اردي لنا مالتيو حجي انا انتهي بالنيره تي نبعلو تي ጋዜጠኝነት ንበሎ ወይስ ዕላም ንበሎ ወይስ እንታይ ንብሎ I don't know ኣካል ናይቲ ንሕና ዘለና የድሑር ኩነታት ኣካል እዩ። ኣብ ፖለቲካ ይኹን ኣብ ባህሊ ይኹን ኣብ ማሕበራዊ ይኹን ሸነኻትና ድሒርና ስለ ዘለና ከም ኤርትራውያን እዚ ዓይነት ድሕረት ናይ ዜናና ወይ ማዕከናት ዜናና أبو ينسبر تدحرتنا ناي بوليتيكا يكون أب علي أب محبراوي. سلازي بحلف دماء اللي أنا تي تاريخاوي تي بوليتيكا ناي إرترا ويدما تاريخ ناي بوليتيكا ناي إرترا لا أبتي زيناوي شنخاتنا أزيو يرأيو كسب كندي أنا يدحورات كم زلنا أنا انتاي بالنيرة شعو مالسي انتاي مهن قبر كسب ببوليتيكاز بوغينا نكح ويخاب بحلي ويخاب محبراو التحازانا تحستونا كسب نمع بالخنسب بدينا زبيل الحوتو قدنا يكون نكنسب زينا ويكا غازيتين نتي دحور كونتات كمعبلو كما حيشو زخل عقمدات مفرية نيرو
جن أبوي بس حنا لنا كنصبدينا أي كنصبي بلنان كنسرح لنا أتوم كبعد هديهم زوج يهونو أب دياسبورا كيلتات زتري يهونو كيلتاتهم وهاهيدهم حادي نيتقاومو حيال مع كنا يزينا خفطرو ما خالوا نيروم جن أبوي بس حنا لنا حساب حجي الزقاء لو مشت ولا انت دارينا يحجي جمال نزي حيزلنا زي مسألة بتاع ما قدس نطات كلوس 4 شعات سبات نازل لنا بزجازي بزحات كعب زينا زي سرحوا زلون سريح كلام تسرحون كهلون يروم عبز مشيت زي كما هبتمون يروم نزي حيزنا زلنا رأسي جن أي ترخبون لومي كما قاطعمي توم زلهم أبزينا سرحكم وياب معبالنا يزينا حسابات زلكم سبات أبزلهم مشيت تبركتوا الجامكو تبركتوا يسوعكم عني جمال زغرب الله عبيت حطوطات يغريبوا كسب كندي أنا دحلت كم زلنا أردينا كم يجرنا جن نزيد دحلت الزن فوسه هم يجرنا نتدخل متعتنا حيله هم يجرنا نتي تليفون نتي عقمتها زلنا نمعبله بحسب كنا عقمتنا وهايدنا نتزلوا دروت كلتاتنا أبحادي سميدنا يس كم يجرنا نتي نيتقاومو ناي زيناو من كساسات كانوا عملوا نخيل أبو بحسب نحس له زلنا قدايو بتاع ما قداس قدايو هايو تي ناي حتى ناي زينة ويغني لي. شكرا أستاذ عبدين. تفضل أستاذ جمال هم التعليق على المداخلة. شكرا زين شوكاي، وهو من الكادرات والمقدرات الحقيقية في صعيد الترجمة والمتابعة. أعتقد يمكن يعني الاستفادة منه بشكل أوسع كثير. بتفق مع الكلام اللي قاله في إنه لا، أنا أيضا لست من أنصار الانتظار. يعني إذا النظام قال والله الشعب الإريتري متخلف وكذا والديمقراطية ما بيقدر عليها ولغاية ما تنضج الظروف ننتظر، أنا لست من أنصار هذه المدرسة اللي بتقول أيضا ننتظر لغاية ما يكون عندنا قروش ويكون عندنا كادر. لا، بالأدوات الموجودة ممكن نشتغل، لكن في جهة نحن قاعدين نتوجه لها. يعني هذه الجهة مش هي الشعب الإريتري لوحده، يعني في جهة ثانية، مستمع آخر، متابع آخر. هذا المتابع ما بياخذ في الاعتبار وضعك وظروفك ولا عنده أي التزام أخلاقي تجاهك، هو عنده وقت داير يسمعك فيه. لما يقعد يسمعك إذا ما استخدمت مفردات حقيقية في إيصال فكرتك ما حيسمعك. يعني أنا ما ممكن ادعي إنه أنا خبير اقتصادي وأول ما أتكلم 5 جمل ما فيهم جملة واحدة مفردة واحدة اقتصادية، المستمع حيعتبرني أنا مدعي وبالتالي ما حيسمع باقي الكلام بتاعي. هذه المفردات، الأدوات الحقيقية هي الأدوات الحقيقية لإعلامنا. هذا الأمر يجب تطويره حتى في داخلنا نحن كناس اشتغلنا في الإعلام، بسيط قليل المهم اشتغلنا. وفي حاجة مهمة جدا، معظم الناس اللي اشتغلوا في إريتريا في الصحافة أو في الجريدة أو في الإذاعة أو في التلفزيون يعني هم زيهم زي أي اشتغلوا في الأداء الإعلام في الماكينة بتاع الدولة، ماكينة الدولة، وهذه ماكينة الدولة تستدعي قدرات محددة. يعني سواء كانت هذه الماكينة موجودة في بنين أو موجودة في السويد وحده، هنا يمكن شوية أو هنا يمكن شوية، على كل هي واحدة. ده يفرض علينا تطوير أداتنا. واحدة من الأشياء اللي ما قدرنا نطور أداتنا كصحفيين، وأنا واحد منهم، إنه نحن وجهنا بتصاريف الحياة اليومية بالمعيشة. يعني أنا بشتغل 8 ساعات ولا 12 ساعة ولا 11 ساعة، ما عندي وقت تاني لا أطور أدواتي ولا أطور حاجة، حاكل وأشرب وأنوم. وبالتالي هذه الناس اللي كانوا في إريتريا أو في بعض المواقع في بعض التنظيمات لما طلعوا برا وجهوا بأشياء حقيقية تتمثل في تصاريف الحياة اليومية في المعيشة اليومية، وده ما يمكنه من إنه بيعمل. لكن بل عنده باقي الزمن عنده قاعد يعمل ده، ما يعفيه من تطوير أداته
يوم ورا يوم وساعة ورا ساعة لمواكبة التطور الهائل الحاصل في وسائل الإعلام بشكل عام ووسائل التواصل الاجتماعي وإلى آخره. باقي الكلام أنا بتفق فيه مع زميل الصديق الزين، ونعول عليه وعلى أمثاله الكثير يعني في تطويرنا وفي تطوير أداتنا وفي تطوير قدراتنا يعني. نعم. أستاذ زين، شكرا أستاذ جمال. أستاذ زين عبد الشوكي، ايوه. يمكن يترجم تعقيب أستاذ جمال همت؟ ما نبهتني يا ابو ناصر، ما اخذت نوتس، لكن خلاص بس ساعدنا سامي انه طلع لغرض ضروري، بس ساعدنا في الاخر الجاي ان شاء الله. تمام. ايوه. طيب تفضل استاذ احمد نافع. تابع استاذ زين. حياك الله اخي صلاح. صوتي مسموع؟ مسموع. استاذ ابو الحسن تفضل. اهلا وسهلا، مرحبا، حياكم الله. في البدايه نشكر الاستاذ جمال همت للندوه المختصره المتميزه، وهو من الاقلام المعروفه وخطها التحريري واضح. طبعا ما ترك شيء. الأستاذ جمال همت تكلم عن الإعلام كفلسفة وكصناعة وكوظيفة، وأشار إلى دور الإعلام في التغيير وكمقومات اقتصادية وكوادر بشرية. نعم معي. واصل تفضل. نعم تحدث في الإعلام كفلسفة وكصناعة وموضوعات أخرى وندوة متميزة، ولكن لفت انتباهي أن الأستاذ جمال ركز على أنه الإعلام عشان يكون عندنا إعلام قوي ومنصة إعلامية رسمية احترافية لابد أن يكون عندك $1,000,000 أو بالتمويل. كلامه صحيح إلى حد ما، ولكن أولا والمتخصص يعرف هذا أن الإعلام بحكم أنه له 4 مرتكزات أساسية، اللي هو القائم بالاتصال ورجل الإعلام أو حارس البوابة الإعلامية كما يسمى. ده في حد ذاته من هو وما هي إمكاناته، وبعد ذلك تأتي الرسالة الإعلامية نفسها ومحتواها، وهنا الموضوع يقودنا إلى الخطاب، طبيعة الخطاب ونوع الخطاب وتوقيت الخطاب، ثم الجمهور المستهدف التارجيتد سيجمنت، الجمهورك المستهدف بالرسالة الإعلامية من هو، وبعد ذلك الوسيلة الإعلامية نفسها. أنت في اليوتيوب غير في الواتساب، غير في قناة تلفزيونية، غير في الصحافة الإلكترونية والصحافة الورقية. إذن الإعلام عملية معقدة، ويأتي بعد ذاك الفيدباك من الجمهور، التغذية المرتجعة. دي المرتكزات الإعلامية الأساسية يعرفها كل متخصص. لكن عودة إلى ركز الأستاذ على أنه المال مهم. أنا عن تجربتي البسيطة أتذكر أنه في الرياض كان لدينا شركة إعلامية عندها أضخم استوديو في الشرق الأوسط، وأنا كنت لصيق بمالك الشركة هذه، وما في حرج أذكر اسمها نبراس فيلم، وهي الشركة اللي أنتجت فيلم بورن أ كينج، ولد ملكا للملك فيصل. وأنا كررت قبل كده هذا الكلام. هذه الشركة لدينا استوديو، أضخم استوديو في الشرق الأوسط يوجد شمال مطار الرياض، يقدر أي واحد موجود في الرياض يمشي يزوره. أنا كنت المستشار الثقافي والإعلامي في الشركة، وأعرف حجم الشركة والإمكانات. لدينا ما لا تتخيله من الأدوات الإعلامية، من رشن آرمز والمايلو والعدسات اللي العدسة الواحدة تعادل 250,000 ريال سعودي، إضافة إلى درونات
ما حد يدخل درونات لتصوير الأفلام غير الشركة بتاعنا نتيجة علاقات سحب الشركة. فبالتالي إمكانات فوق 20 مليون، ولكن الشركة أنا تركتهم في 2017 ولم ينتجوا شيئا، وإلى الآن كما هو، نتيجة مشكلات 3 كنت أود الأستاذ جمال يتناولها، وهي كالآتي: الإعلام 3 أركان. الركن الأول والأساسي هو المال اللي تكلم عنه، ولكن المال لحاله حتى لو جبت استديوهات ب20 مليون زي الشركة بتاعي هذه حتصير بعد فترة خردة، ولا يمكن أن تستفيد إذا لا يوجد ركنين أساسيين، وأيضا لمح لهم الأستاذ أيضا، ولكن هم الكادر البشري المؤهل. والثالث وهو موضوع المحتوى، الكونتنت، المحتوى والخطاب، لأن الإنتاج المادة الإعلامية سواء كانت للأفلام أو سواء كانت تلفزيون، هناك مرحلة ما قبل الإنتاج، البري برودكشن، مرحلة الإعداد، مرحلة المحتوى، ثم تأتي مرحلة الإنتاج البرودكشن نفسه، ثم تأتي مرحلة ما بعد الإنتاج بوست برودكشن. إذا الإنتاج الإعلامي يمر ب3 مراحل، في كل أنت في ال3 مراحل تحتاج إلى الكادر البشري المؤهل، لكن قبلهم تحتاج مرحلة الورق، وهو مرحلة الإعداد والفكرة والكونتنت والمحتوى وطريقة مخاطبة الجمهور المستهدف، ثم بعد ذاك الكادر المؤهل اللي قادر يوصل رسالة إعلامية. الأستاذ جمال أشار إلى ما نشاهده الآن، إن الواحد يطلع في الشاشة ويحك راسه وما أدري إيش، أشار إلى الكلام هذا ليس إعلام، هذا هو في اليوتيوب. والأستاذ جمال يشير إلى أنه هذا ليس إعلام، هذا مجرد تواصل ترفيهي لهواة. الأستاذ جمال بالتأكيد يرقب لما ذكر $1 مليون إلى منصة إعلامية احترافية. ولذلك عشان لا أطيل في دقيقة واحدة، قبل 3 سنوات أنا لما شفت في اليوتيوب خرجوا ناس يتحدثون على مستوى القبائل والمناطق وهكذا، أنا نشرت منشور في الفيسبوك وموجود، قلت نحن بحاجة إلى عمل رابطة الإعلاميين الإريتريين لسحب البساط عن الفوضى الغير بناء الموجودة الآن. وهذه الرابطة بإمكانياتها وبقدراتها والتخصصية تستطيع أن تسحب البساط من هذه الفوضى والتفاهة الموجودة في الساحة، ولقدام ممكن الأمور تتطور. عموما لم أرى استجابة كثيرة، ولكن علمت فيما بعد أن هناك في جهات أخرى كانت قبلي نادت بهذا الموضوع، ولكن لم يكن لدي أي علم بها. فعموما أحيي الأستاذ جمال، ولكن ليس المال فقط، إنما لابد من الكادر المؤهل، وقبله لابد من محتوى كونتنت والخطاب الإعلامي الهادف. شكرا جزيلا وآسف للإطالة. شكرا صاحب أحمد نافع. تفضل أستاذ جمال همت. تابع أستاذ اشتزين. أبو ناصر أنا قلت لك في موجود في مكان ما يسمح لي يتكلم بصوت عالي، لكن أنت قاعد. أنا خليني بس أترجم السؤال بتاع أحمد نافع، الأستاذ أحمد نافع، وبتقرينيا وبعده أنا حنسحب، لأن أنا حاسس طلعت برا عشان أقدر أتكلم وعشان أقدر أترجم كلام. مشكور تفضل. لا عادي يا أبو ناصر، بس أنا موجود في موقع شوية ما يسمح لي يعني أقعد مدة طويلة أتكلم يعني في المكان ده. حاو أحمد بزوحي تزاريبه تقام زرباي خاني روي بالآنب وقني نتي حاو جمال زهبوز نحي السمرو
نيدو انتي يبل حونا جمال زغدوفه يبلون لومي بزعبا زينا خزارب كله افلسفنو يهون اب سرارحو ويدما اب سنعو حجيجن دحريو جن تايبل جن عاي قرب زحسبن نجر انتلو جمال اب تاشمو اب مولا اتوكيرو تي قصرها ذهبوا عب قصري نيرو جنزب كمز خلو لو ما انتي عوت زينا خلو يلو اغريبو انا جن نتايبل زياده اتمل اختن اتي كتاب صحة دلز لها ملختي كتاب صحلو ملخت دلز لها تارجت اتي ناي زينا مع كان دما انتايت ناتو تحسوي بحريات او متكر كنيري يبل مغنياتو بزعبا زينا نزارب كلنا بزعبا حدا كومبلكس نجر نزارب كم زلنا كنرد على النايبل انا اي سحتوني كمتو حاو جمال زبلو كسب كنديناي جنزب اقداسنت كم زلو قلناتي تمكرو خنقركم ابريات كله حادي ابتكال اب سمين رياض سب ولا خيدو خيرو اي اللي توتا حساب حجي زلو بوتايو او كمان ماخاري ناي بحلن ناي زينان سريحي يبل او زنبري مسارحيتات ما عليها زي بيقولوا يحسب درونز نيرو مالتيو بالعلو خينكا كتسلت زخلك معت عمتاتي نيرو كاب 10 مليون دولار زي واحد جنزب يفسيسلو كسب شحن كنت شحن 10 شوعتنا وين راني جن እዚ ስራሕ እዚ ኣይተዓወተን ዘይተዓወተሉ ምክንያት ድማ ጉድለታት ስለ ዝነበሮ ገንዘብ ወይ ከዓ መሳርሒታት ጥራይ ከም ዘይኮነ ዜና ዘርየና ተመክሮ ሓሊፋ ንክብለኩም ይኽእል እየ ስለዚ ይብል ንሱ ዜና ዕውት ንኸውን ሰለስተ ዓንድታት ወይ ዓንድታት የድልዮ ይብል ሓደ እቲ ገንዘብ ብልክ ከም ሓውና ጀማል ዝበሮ ካልእ እቲ ናይ ወዲ ሰብ ዓቕምታት ማለት እዩ ሳልሳይ ድማ ትትሕዝቶ እዩ ሕጂ እዚአን ሰለስቲአን ዘይተመላሊአን عوت ناي زينا معكن كهلو اي كيلن يو زبل جمجام يو بزيحو دحراي زين ثلاث سنوات عون قرب كسفحن جميرو تناي كادر بحلفي كسب كندي تناي كادرن تحسون قدمي مولا سلازمسي او اتكير تزاري بحوا احمد مالتيو حجي ثلاثه مدرخات هلو يبل بتاع ما قدستي ان اب حدا زيناوي اسرار حايبل تحادي اتي تحستيو تخالي ات برودكشن يو اتسالساي دما دحر برودكشنز مسح حطوتاتيو امنتاي بس كمالتي انتي تقبرو زلها علامات كسب كنديناي شتو هاريمو كتعقنلو العامتات كله كالو سلازي حدا ناي بروفيشنال زخونه ناي معكن زينا خلوكا تي زل كلونا خميرتراويان تي زلو تحط ازي تحز خوني كونتات كابو نوز انت دا خوينا نزي زمالي عينت معكنات نايزينا خلونا لو بحالايه يلو بعبو دمديمو مالتيو انا اختصرت طبعا اخ احمد الكلام كله ما قدرت اغطيه قن لا قنت اقدس تراياني يصحفن سلز نبركو زين اقدس خوينا نسمعني ترى قال لك وديروا له شو تقريبا يزارب ترى خوينو شكرا استاذ زين شكرا ما قصرت وصلت الرساله شكرا استاذ انس تفضل استاذ جمال محمد تعقيب على المداخله حييك استاذنا احمد نافع ده كلام صحيح اللي انت قلته ما في خلاف حوله والمليون دولار او الرقم اللي انا ذكرته ما بالضروره طبعا يكون مليون دولار لكن لازم يكون في مبلغ كبير يعني عشان تقدر تمشي حتى الكادر البشري دون تمويل ما يقدر يمشي معاك دون مرتبات ما يقدر يمشي معاك زمان جبنا في عدول اسمه مترجم عشان بس الاخبار يوم 29 هو داير قروش يعني وهو محق لانه بيعتمد عليه هو طالب يعني فالكادر البشري ايضا يحتاج للقروش. الاله ما بتصنع
صحيح الإعلام صناعي، لكن الآلة ما بتصنع وما بتمشي لوحدها ما لم يكون في كادر بشري، وكادر بشري مؤهل وبيعرف المحتوى اللي هو قاعد يقدمه وقاعد يخاطب منو وليه وكيف. يعني في ناس بخاطبهم أنا بالأخبار، في ناس بالتقارير، في ناس إلى آخره. يعني إذا ما عرفت أنا قاعد أخاطب منو فدي طبعا إشكال، وإشكال كبير قاعدين نعاني منه. في مشكله حقيقيه نحن ما نحمل الاخرين، يعني في مشكله حقيقيه فينا ذاته كصحفيين، يعني او الناس المحترفين كصحفيين. يعني المشكله دي بعضها موضوعي بعضها ذاتي، ما قادرين نتفرغ لانه دارين ناكل ونشرب، وما قادرين نطور من ادواتنا، ولا ما قادرين نعمل اي حاجه لايصال رسالتنا الاعلاميه ما لم يتم تغطيه مصاريفنا اليوميه او مخصصاتنا كما تسمى بين قوسين، على الاقل ما نقول مرتبات يعني، لكن مخصصاتنا اليوميه ما حنقدر نعمل الاشياء دي كلها. الباقي الكلام انا بتفق فيه تماما مع استاذنا احمد نافع، وهو من الناس اللي يمكن الاستناد لهم في تطوير ادوات العمل. يعني بالنسبه للجسم، بصراحه انا دخلت شخصيا في جسم اعلامي نقابي، اتحاد، رابطه الى اخره، سميه كما شئت. دخلنا في تجارب، يعني من هذه التجارب في ناس كانوا سريع دارين يعملوا رابطه بالناس اللي بيكتبوا بالعربي ويتكلموا العربي ورسالتهم بيكتبوها بالعربي دون يعني ايجاد جمع كامل للصحفيين الاريتريين بمختلف قدراتهم ولغاتهم اللي بيكتبوا اياها. في ناس كانوا دارين يعملوا القصه دي سريع للقسم السياسي دون الاعداد للمساله دي. فانا شخصيا كنت ضدها، لانه اذا ما تم اعداد كبير لهذه المساله لايجاد جسم يقيف لايقاف التغولات الحاصله الان، يبقى قاعدين نكرر تجارب بتاع اخرين وتجارب بتاع الثوره الاريتريه اللي كانت تتكلم عن تنظيمين يلتقوا يعملوا اتفاقيات وحده ويكتبوا تحت في الاخير يكتبوا على الجميع ان يلتحق بركب الوحده. فبالتالي المساله دي خطوره وتكرس حاله انقساميه طائفيه. بالتالي انا وقفت ضدها ولا زلت. المساله تحتاج لجهد حقيقي من الجميع عشان نقدر نصل. الشتات الموجود الان ما قاعد يسمح انه نلتقي من نتلاقى الى اخره. الزوم وغير الزوم وسائل التواصل قد لا تغني عن المواجهه المباشره، لكن دي وحده من الاشياء اللي نحن مقصرين فيها بشكل حقيقي، ويجب السعي لها على الاقل، لانه هذا الجسم بينفعنا في انه نصل للاخرين بشكل حقيقي من زملائنا الثانيين، سواء كان في القاره الافريقيه وفي العربيه وفي غيرها من المواقع. دون ذلك فما حنقدر نصلهم. تبقى العلاقات الفرديه هي اللي تلعب دور كبير جدا، علاقات فلان وفلان مع الصحفيين سودانيين، مع يمانيه، مع اثيوبيين، مع الاخره. دي تبقى يعني جهود فرديه. باقي الكلام اللي قاله استاذنا احمد انا متفق معه تماما. يعني شكرا استاذ جمال همد. استاذ ادريس همد، استاذ ابو غسان، لو سامعني. استاذ ادريس همد. ابو غسان قافل الميكروفون. ايوه كان ساعدنا في الترجمه لو في امكانيه. كان السلام عليكم. عليكم السلام استاذنا ابو غسان. مسموعنا؟ يا اخي لا، الدور ما دورك، لكن اذا في امكانيه ساعدنا في الترجمه ممكن. اوكي، يعني الدور ما دوري؟ لسه ما تاخر واحد في الدور يا شيخ، بس عندنا بالترجمه استلم من الان والله كويس. يا اخي ما في مشكله، يعني انا طبعا التقنيه بتاعي شويه هنا، لكن ما عندي مشكله. خلاص تمام، خلاص المداخله الان دور الاستاذ شريفه. استاذ شريفه عثمان تفضلي، بس هاي معانا اسمه بالله. ماشي، تسلم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله، تفضلي. حقيقة الأستاذ جمال همد على المحاضرة الغيمة. يمكن كلامي اللي حقوله يعني ما هو يعني سؤال، أو يمكن مجموعة من التساؤلات بالإضافة إلى مداخلة. يعني في الحقيقة يعني أولا شيء
المدخل للعنوان أنا كنت فاهمه غلط، واللي هو إنه الإعلام المقاوم والتحديات والآفاق. فهمي للعنوان كان باعتبار إنه يعني دور الإعلام في التحديات اللي بنواجهها نحن كمعارضين، والرؤية المستقبلية يعني للوضع للخروج من عقد الزجاجة يعني. ده كان فهمي يعني للعنوان. والآن يمكن الرؤية النقدية بالنسبة للكلام أو للمحاضرة، أنا بشوف إنه المحاضرة متخصصة شديد، يعني تخص الناس الإعلاميين على الأخص، لأنها بتتكلم عن المصطلحات الإعلامية والخبر والتغرير وما إلى آخره، ونبذة عن تاريخ الصحافة الإريترية ويعني تشكلها وبداياتها وثم الواقع الآن يعني. فدي كان بالأحرى المفروض يعني تكون يعني بين ناس متخصصين إعلامياً، صحفيين وإلى آخره، عشان يعني يمكن كان الناس تستفيد أكثر يعني، لأنه دي الناس الحقل نفسه يعني. لكن يعني بمحاضرة عامة لكل الناس أنا كنت أتوقع أنها تتناول التحديات اللي بيواجهها الإعلام في تذليل أو في وجود حل للتحديات الموجودة الآن، ونظرته للمستقبل اللي هو يعني إنه كيفية التغيير السياسي والاجتماعي. ده كان فهمي يعني، عشان نكون واضحين من البداية. أنا كان يعني لما لقيت المحاضرة كده يعني زي حصل لي شوية لبس يعني. عموما بالنسبة للمقدمة كان يعني بس في حتة كده أستاذ جمال كان قال هو ما متأكد، لكن يعني في سرده لتاريخ الصحافة الإريترية كان بيتكلم عن الجازيتا واللي كانت موجودة يعني مثلا في العهد الإيطالي، وبعد كده في العهد الإنجليزي، الاستعمار الإنجليزي يعني، ومن ثم حتى في الاستعمار الإثيوبي برضو كان في جازيتا. والجازيتا دي عموما هي ترصد حركة الدولة يعني الدواوين الحكومية وكده، زي منشور يعني، ما هي صحيفة بالمعنى الواضح. لكن كانت في صحف يعني من على حسب قراءاتي، لأنه في مرة من المرات أنا كنت كتبت بحث لرسالة ماجستير ولم يرى النور، لأنه عدلته فيما بعد لموضوع ثاني. كنت بكتب عن تاريخ الصحافة الإريترية من الاستعمار إلى مرحلة الدولة، وكنت يعني دخلت في يعني هو دار الوثائق بإذن يعني، على أساس إنه أنا أكتب البحث بتاعي. فاطلعت على مجموعة كبيرة من الصحف اللي كانت موجودة في الفترات اللي فاتت، وبالعكس كان في نظام الصحافة، في رئيس التحرير وفي محرر وفي يعني صحفيين وكده يعني، ما كانت بشكل يعني ما منظم أو ما بالشكل التقليدي. لأنه يخيل لي إريتريا في الفترة العهد الإيطالي كانت متطورة يعني، تعادل يعني مثلا الصحافة المصرية والصحافة اللبنانية يعني. كان في صحفيين وكده، ومن ضمن الصحف كانت الصحيفة بتاعت الاتحاد اللي هي أنا ما عرفت ترجمتها، هي كان يعني بتتكتب يعني من اليمين عربي ومن الشمال تجرينيا، أظنها هي الإنترنت حاجة زي كده، اللي هي بتاعت ولداء. وبعدين برضو من الصحف الرصينة كانت صحيفة الرابطة يعني. دي بس إضافة لكلام الأستاذ يعني. أما بالنسبة اللي هو النقاط اللي تداولها
اللي هو فيما يخص يعني الإعلام يخيل لي أن إحنا حتى لو يعني في بوابات كثيرة نحن لو أو في يعني مداخل كثيرة عايزين مثلا نتناول بها الإعلام بتاعنا، أن إحنا أساسا يعني غير المرحلة بتاعت اللي هو ما قبل الثورة والمرحلة اللي هي بتاعت تشكل الصحف الثمانية اللي هو نعتبرها دي الصحف مستقلة. يعني في النص ده مرحلة الثورة كانت يعني إعلام علاقات عامة، هي يعني إعلام موجه، إعلام مؤسسي يعني، وهو ده نفسه اللي هو لأنه ما طور من بتاعت الجبهة الشعبية واللي هي جات بقت يعني في مرحلة ما يعني إريتريا الحديثة وإلى آخره، يعني ماشي بنفس النمطية، إعلام تقليدي نمطي. وطبعا لما نجي نشوف يعني احنا الإعلام ده دارين نتكلم عنه، بنقول في عندنا إعلام حر وإعلام موجه وإعلام مستغل. في النهاية بتحكمنا النظرية الإعلامية. نحن النظرية دي شنو اللي هي شغالين بها، سواء في معارضة أو سواء في الحكومة. نحن قاعدين نمشي بالإعلام السلطة، وإعلام السلطة ده هو أصلاً يعني النظرية يعني بتتحكم في أي حاجة في ما يكتبه الصحفي. يعني في النهاية هو يعني يكون تحت الرقابة، وطبعاً ما بيقدر الصحفي ده يعبر عن أي حاجة، لأنه المحتوى بتاعه محكوم بأشياء معينة ما بيقدر بيتغير بها، ما بيقدر يخرج عنها. إذن هنا ده ذاته يعني الكلام هنا بيجيف، يعني لأنه ما دام أصلا النظرية اللي نحن قاعد تحكمنا هي النظرية السلطوية، إذن الإعلام ده مهما طار ومشوا الإعلاميين ديل يعني skillful، يعني ناس متخصصين مهرة، في النهاية هم يمشوا بنمطية معينة ما بيقدروا ينفكوا منها، يعني غوالب مرسومة لهم هم حيأدوا عمله من خلاله. طيب نحن إذا كان أصلا عندنا إعلام مقاوم، الإعلام ده المفروض هو ينطلق من وظائف الإعلام. نحن الليلة دي كمعارضة المفروض نفك من النظرية السلطوية اللي ماشي بها الدكتاتور، على أساس إنه في نظريات تانية، في النظرية المسؤولية الاجتماعية، في النظرية الليبرالية، في المشاركة الديمقراطية. دي كلها نظريات إذا الناس درستها وعرفتها ممكن هي تطلع من الغالب الموجود فيه شكل الصحف ولا المواقع ولا أي حاجة اللي هي نحن وسائل الإعلام بتاعتنا اللي نحن بنكتب من خلال. لكن ما في كلام زي ده، نحن ماشيين بطريقة نمطية زي السياسة بتاعتنا. السياسة بتاعتنا أحزابنا غيروا من كانوا بيقولوا تنظيم قالوا يعني حزب، لكن هو ما حزب، هو لسه تنظيم، والتنظيم براه والحزب براه، ولكن ماشيين بنفس الأيديولوجيات القديمة ونفس النمطية السياسية اللي هي ذاتها بتدير نفس العقلية دي بتدير. معلش بس حتة بسيطة فضلت لي، ما هو بس مداخلة من البداية. أنا قلت ما عندي يعني أسئلة، لكن يعني في حاجات كده لازم أرد عليها، اللي هي بس إنه الإعلام نمطي ماشي بنفس الطريقة، واتفق مع الأستاذ في الكلام ده إنه هو ماشي بنفس الإعلام التقليدي أو إعلام العلاقات العامة. يعني الإعلام ده بيعمل من أجل مصلحة المؤسسة الشغال فيها، ما عنده علاقة بالشعب، ما عنده علاقة بمصلحة الناس، إلا يروج للسياسة الحزبية أو السياسة تحت المؤسسة. عشان كده الإعلام بتاعنا ماشي بنمطية معينة
ما بيستسيغ المواطن أو رجل الشارع. ده واحد. الثاني، الحتة الثانية اللي عايز أتكلم فيها بالنسبة للرابطة أو بالنسبة للنقابة وللصحفيين. عن بكرة أبيهم نحن لفينا عليهم عشان يجوا، نحن بعد نضال وعمل يعني ليل نهار وتضحيات كبيرة عشان انتزعنا الاشتراك من اتحاد الصحفيين العرب. ولكن ماذا حدث؟ ما في زول سألنا، وإذا سألنا ليه السبب؟ لأن نحن مقسمين على حسب الآفات اللي نحن عندنا أو الأزمات اللي عندنا، اللي هي القبلية والحزبية الأيديولوجية والغبلية والمناطقية. الحاجات دي هي اللي قاعدة تعسر عمل أي عمل جماعي. ما بتخلي هدى المجلس ليش في اليوم الليلة هو ما قادر يعمل حاجة؟ لأنه شريف حسام معلش خلاص بس فاضل لي بس أرد في حتة التمويل. التمويل نحن عندنا رأس مال، يعني تجار ورأس ماليين جبنة ما قاعدين يشاركوا حتى في العمل الوطني. زمان لما كنا ثورة بيفرجوا بس. نفس الحكاية الليلة الصحفي انت ما تطالبه بانه هو يخلق الوسيلة اللي يكتب فيها. اذا انا اتعلمت لي الوسيلة الحمد لله الليلة توفر الاعلام المواطن او وسائل التواصل الاجتماعي اقرب من الاستاذ اللي قاعد في راس الموقع ولا في راس القناة تحت اليوتيوب، وهو لا يبقى شيء في الإعلام ولكن دار يفرض رؤيته السياسية والاجتماعية وغيره علي أنا. إذا نحن عندنا رأس مال جبان ولا ذاته ما عنده فهم، ما فاكر إنه الإعلام ده فاكره مثلا شو مؤسسة خيرية أو سياسية أو اجتماعية، لكن ما قادر يفهم إنه الإعلام ده هو يعني صناعة زي ما قال أستاذة شريفة لو سمحتي يا ريت لو شكرا لك. أستاذ إدريس همت تفضل. شكرا. بإيجاز مشكلة ما في ها؟ ترجم بإيجاز زي يكتب الله المداخلة دي. والله يا أخي طبعا كلام كثير تكلمت الأخت شريفة عثمان. طبعا انتي بسلسلة بتاتي أن أتوكيرا مثلا نتحدث إذا بعتار استنايتي استمهرو قرب الدناغريني الدناغري لا حدا انتي يتي رول ناي زينا ناي زوم تقاوم زينا انتي ترول ناتو انتي يتي ترى ناتو مالتيو بزعبو كمو يز مثلا النيرو كم نبل كلنا أمو أنتي كنقبر كنخير لنا أنتي نجي زينا نتي تقاومون كعود أنتي تارك كل والله يزمثل كم يتردي إيو نريت ولا لا كالي استمروا بعلو is more professionals ناي سبمويا استمروا إيو نيرو نزيخ توم سبمويا تخوينو قرب تيناتو تقميم مبازحين يرو يتبل مالك ناتو نحفاش وين كمزي استمرت هيبك الله نتي جنرال ثينكس كخون الله ومخنياتو بناتار ريتوي مالتي اجي اني في الله بزعبات استمروا ديب نابتي بروفيشنالز مخنياتو انتايو زينا انتاي قلت كل زاربلو زنبره بصاي نابو ذاتو كرس لزخونه يتبل زلا كالي بزعبنا هيستوري تزاريبو جمال أي نبرن وين أبو يزارب كلنا قروب تنكيفو نيرو زعبا غازيتا أو غازيتا الليان زنبرد قال مالو كم إيتاتي تزاريبو قل أنا حدا استمهور غير نيري مخنياتو ناي ريسيرش قبر نيري ناب ريسيرش قبر كلخو بزح رئيه بزح ماهيرة كابو أبو هيستوري زنبرة بزح غازيتا تنيات نيرون إحنا انتاي كبير خليه إلى إريترا أبتجزازتي في الله معبول زيناني روا مالك معبول ناي صحفا ناي صحفت
ناي كم نيرو قبل خليه تبل على مالت انت ودادير كامس قبت ودادر نيرا قبل خليه مهنياته بزحر ناي عندنا نيرا ناي رابط نيرا ناي قالوت بزحات ناي دايلي نيوز بيبرز نيرا مالتي حجي كم سلزخونه شعور نيران ولاتي قباب ناتن استراكشر حيزان نيران مالتي نتا حادي نيوز بيبر ناتا ادمنستريشن ملو نيرو مالتي كابتي بومبر حليفو نبتي دايركتور ديو نبتم كالوت نتم كالوت انا فرناتا نايت صحفت مالتي اذا ابو زعبازي اتزاربا زي كموسختاي تزاربات مالتي كالي بزح تزاربا نيرا انا تبيونس مغنياتو بزح ترزخوني قرب انت وقديلي بعلا كمان تدنيا تفلت ياكو شو شي كان اد انتاي الى تزاربا بزعبات ناي محبر نبل كلنا نبحبر بزح تعيرنا بزح سراح غيرنا بزعباتي محبر كقوم نكلهم نياتات مس كلهم لينك غيرنا جن وكمان نتوم ناي عرب ليج محبر ناي عرب ليج كابوم تي تشمر رقيبنا مالتي كمسل زخوني جن كن عوت اي كالنان وي كن قدميت كن مرش اي كالنان مخنياتو سبك سمعنا اذا مخنياتو تحمامه بتي حبرت سب زلو بعلو افكت غيرون سب زناي قبيلات ديو ناي قالنا زي سلزنبره قرب تحمام صلوا غيرون تسرح زين قدميت كخيد مالتي سالساي بزعبا تمويلي بالكلو جمال انا مسئيه جن تي نحن بعلنا تم ارتراويان تم راس مالياويان بعلهم نتي سرحزي اي دقفونيو بزح مخنيات ربما بزح مخنيات اي دقفوني بالله مالك انا ما اعرف يعني تقريبا دي الاشياء اللي قدرت اخذها من كلام الاخ شكرا سيد سمت. بص جمال هم تفضل تعقيبك عليه. ما عندي تعقيب كثير، لكن الإعلام نفسه أنا قلت الإعلام المحترف نفسه ما يعني في أسئلة حوله يعني بشكل عام يعني، وبالتالي هو نفسه يعني أو في أسئلة بتدور حوله إذا كان هو موجود ولا ما موجود. التحديات يمكن تناولناها بشكل صريح بشكل سريع يعني. الصحف اللي صدرت في الأربعينات ما بقصد أنا الجريدة الرسمية والجازيتا، لا أنا بقصد إنه الصحف ذاتها اللي كانت موجودة 7 8 بالعربي و2 بالتقرينية وإلى آخره، ديل كانوا وده في مجال تاريخي يعني ما مجال هنا، ديل كانوا جرايد راي، جرايد مقالات وكذا يعني، ما كانوا جرايد خبرية. الخبر كان بيجي من حتة واحدة دون غيرها، اللي هي مكتب الاتصال ولا مكتب الاعلام ولا مكتب شنو كده في الفتره دي اللي بيسموه البريطاني. الباقي كانت مقالات ما اكثر يعني. وبالتالي ما انا جبت مثال انه ما بلورت تلك الفتره صحفيين متخصصين محترفين يعني. ما نقدر نقول والله ابونا فلان مثلا كان صحفي متخصص كده. دي يمكن بشكل عام. بعد كده بالموضوع الرابطه وما اعرف شنو ده يحتاج لكلام كثير بصراحه، ما مكانه وانا ما اتكلم فيه. واتحاد الصحفيين العرب الان هو نفسه ما موجود. اتحاد الصحفيين العرب اصلا ما موجود الان عشان يكون عندنا فيه عضويه ولا ما عضويه. لكن موضوع الرابطه يحتاج الى نقاش ثاني طويل يعني. انا ما تكلمت عن اعلام متخصص او كان دي من البدايه، انا قلت دي حلقات نقاش مع ندوه يعني تناولنا الاشياء الفنيه والمهنيه في الموضوع، لكن ما كانت ندوه متخصصه يعني. عموما اشكر الاستاذه شريفه على هذا الاسهام في حاجه مهمه يمكن انا ما حاولت او مريت على او ما مريت على الحقيقه، اللي هي الصحف، وهي اشارت لها مشكوره الصحف المستقله، 8 صحف مستقله، ودي ضمن بدايه تشكل الشريحه الصحفيه او شريحه الصحفيين في اريتريا. والان فك الله اسرهم جميعا
ومن استطاع الفرار، والآن ما قاعدين نسمع له صوت، وما عيبا فيه، ولكن هو ذاته دخل في إشكال، يعني في إشكال في إنه في أوروبا، في الولايات المتحدة ولا في أستراليا، إشكال ذاتي في إنه يعني هو نفسه يحتاج لإعاشة نفسه، دعك من توجيه الرسالة يعني. في حاجة ثانية أنا ما حاولت أتناولها ولا أتناولها، اللي هي علاقة الصحفيين المحترفين على قلتهم مع التنظيمات السياسية، وده موضوع طويل أيضا يحتاج إلى ندوة ثانية أو إلى حلقة حوارية ثانية، لأنه هو واحد من الإشكالات التحديات. يعني تنظيمات إريترية بالكامل، تنظيمات إريترية معينة لغمت لنا الشوارع في يوم من الأيام في الخرطوم، في كسلة وكذا يعني. فده موضوع الآن ما نتناوله، لأنه وده كتحدي عنوان قائم بذاته، ماذا نتناوله الآن عشان ما نشخص ونحدد وكذا يعني. في العموم أشكر الأستاذة شريفة عثمان على هذه المداخلة المهمة والمفيدة بالنسبة لي. شكرا أستاذ جمال محمد. أستاذ إدريس محمد تفضل. أستاذ أبو غسان. أبو غسان. أستاذ جرميل لو تابعته. أستاذ جرميل. مش كثير. مجمر هذا عند نفسهم. أنت عايز تصنع حاجة جمال بزوح توساخية بالليل عاد حفتنا جزيت إن يكتبوا السنحت. دين كإلاوي زينا بزعبوخ نزارب من كلنا وي بزوح تعزيزات زلو أبي جزية فدريشن زنبرة جزيت عتات مست زنبرن بزحي يخون ويون زنبرن عقم سباتن وينخون زنبرة جزيتات جن ناير إيتو جزيتان نيرن أبن صحفات حتتات وين رئيتو نمقراس زقبر مبر احترتري الكاناي زينا كم نتي زنبرة حبرة السبك زحقوفا ايكونان نيرن زينا كاب حد ايش نغيد مسل تخا كابتي وانا زينا ناي من محدار انجليز بيت صحبتيو اتي دمس زنبرة سلازي بزح ابزي موياويان نيرو من الكاك زرباي كالن بزعبا قداي نايرابي أنتخونه زي نفسه زخال عبو قداي سلزخونه أبوك أتو أي دلين كم أون مستاف من غازيتنيات عرب وين تنكفاني رات صبغون غزارسو تيناي متسار غازيتنيات عرب وين كمتي خونه زلون كمتي زدلون كمتي أبو هيك كافقون تخيل كونتات وين أي رئن بزعبا تن زنبرا حوسي مالت نسعى غازيتاتات شمنت عبيلن زخونا غازيتاتات وين صبوق جمارو نيرو صبوق نقدميت مخاد نيرو بزح نغرات وين كبر جميرو نيرو ግን ድሕሪኡ እቲ ዘጋጥማ ኣጋጢሙ ማእሰርትን ካብ ሃገር ወፂካ ምስዳድን ወይ ዊን ካብ ዊን ካብ ማእሰርቲ ወፂካ ውን እንደገና ናይ ተሰደን ዊን ንወፃኢ ምስ ወፀ ዝካድር ዝዊን ከምቲ ዝድለዮ ኣይኮነን ማለት ድሕሪ ሙፅኦም ዊን ነዚ ሞያዊ ዓቕሚ ካዕቢትካ እንደገና ነቲ ፅቡቕ ጅማሮ ዝነበረ ንዑ ምቕፃል ኣይተረኣየን ዝተፈላለዩ ምክንያታት ክህልዎ ይኽእል እዩ ካልእ እውን እቲ ዝነበረ እዚ ክኢላ ካድር እዚ ምስቲ ዋሕዲ ናቱ ንገዛእ ርእሱ ኣብ መንጎ እቲ ካብ መንጎ ካብቲ ውድባት ዘጋጥም ፖለቲካውያን ውድባት ዘጋጥም ግድሆታት እውን እዚ ናቱ ግደ ነይርዎ እዩ እዚ ከዓ ምስናይ ዋሕዶም ንገዛእ ርእሱ ነቲ ካይድዎ ዝኽእሉ ወይ ከበርክትዎ ዝኽእሉ ነገራት ከበርክቱ ከም ዘይክእሉ ተገይሩ እዮም ብሓፈሽኡ እቲ ዘለዓልክዮ ነጥቢ ምስ ኩሉ ይሰማማዕ የመስግነክ ከዓ እዩ ዝብል ዘሎ እቲ اتحاد الصحفيين العرب زبالة حجي يلين ذاته ايوه اوكي انا كنت شويه عملتها ايوه تي ناي عرب غازيتنياتات متاسسار مغزا رسو حجي بزوان زي انا دارغا ابتستاي كم تزدلي كونن يليونير كي غاغيله دين كا
ህላዊኡ እውን ኣብ ዘይሃለወሉ ደረጃ እዩ በፂሑ ዘሎ እዩ ዝብል ስለዚ እዚ እቲ ኩሉ ዘጋጥሞ ነቲ ናህና ናይ ዜና ዓቕምን ናይ ዜና ክኢላ ናይ ምፍራይን ኣበርክትኡን እዚ ኩሉ ነጥብታት እዚ እዩ ዘጋጥሞ شكرا استاذ قرمين. صدري سؤال اسمه العهدة على الراوي الخبر ده طبعا بتاع الاستاذ جمال باعتباره صحفي هو قاعد يقول انه اتحاد الصحفيين العرب ما في فدي العهدة على الراوي يعني. اوكي معلش شريفة معلش على التغيير. استاذ الاسنوري تفضل. السلام عليكم. ايوه السلام عليكم. سمع دلهم؟ سمع لها تفضل. اوكي. مجمرتا زيتنا حبراو نقاط نستكايدو ዘለኹም ሶሙሶም እንዳኺምና ከይብልኩም ዝተፈላለዩ ኣካላት እንዳምፃኹም ተካትዑና ዘለኹም ወይ ከዓ ኣስተምኩራቱና ዘለኹም ብልቢ ከመስግነኩም ይፈቱ ከምኡ ከዓ ኣቶ ጀማል ሐመድ الأستاذ الإعلامي ጀማል ሐመድ يعني ነዚሩ መዓልቲ ክህበና ዝፀንሐ ኣስተምኩሮ ብልቢ ከከታተሎ ፀኒሐ ማለት እዩ የቀነልና ይብሎ ማለት እዩ እታ ቶፒክ ናይታ ርእስቲ ምናልባት ሚስ ጌራ ቴሌኮይነ ብድሆታትን ተስፋታትን ተቃውሞ ሚድያ ትብል ነይራ ኣብቲ ክኸይድ ፀንሐ ቁርብ ክዛረብ ሞ ሽዑ ገለ ሕቶታት ንሓወብ ጀማል ሐመድ ክቅርብሉ ማለት እዩ መጀመርታ እቲ ሓው ኣሕመድ ናፍዕ ዝበሎ ይሰማዓሉ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብቲ ናይ ተቃውሞ ደንበ ኣብ ፌብሩዋሪ 2008 ኣብ ኢትዮጵያ መጀመርታ ሳተላይት ቲቪ ናይ ተቃውሞ ደንብ ኣብ ጀመረሉ ግዜ ሳተላይት ኣብ ተጀመረሉ ኣብቲ ኣብ ዘለኹ ምናልባት ትፈልጥዎ ትኾኑ ኣብ ሳር ቤት ዝበሃል ቦታ እቲ ናይ ኪዳን ዝነበረሉ ቤት ፅሕፈት ኣብኡ ሓደ ናይ ዕላም ቆይሙ እታ ንፍርቂ ሰዓት ተዋሂባትና ዝነበረት ናይ ሳተላይት ቲቪ ንዓውን ብግቡእ እቲ ከምዚ ዝለ ክንጥቀመላ ኣይከኣልናን ምክንያቱ እቲ ሓው ኣሕመድ ናፍዕ ክብለል ፀንሐ እቲ ፀጋታት ናይ ሰቡን ኣድላይ ገንዘብን ናይ ቲቪ ካናልን ወይ እቲ ገንዘብን ጥራሕ ዘይኮነስ እቲ ዓቕምታት እቲ ተብፅሖ መልእኽቲ እውን ኣገዳሲ እዩ ምክንያቱ ከምኡ ስለ ዘይነበረ እቶም ኣብታ ሰዓት እቲኣ ብነፃ ዝሰርሑ ዝነበሩ ኣካላታት ናይ ተቃውሞ ደንበ ዝነበሩ ብዝግብኦም ይሰርሑ ነይሮም ማለት እዩ ግን ነታ ፍርቂ ሰዓት እውን ክንመልኣ ኣይከኣልናን ድሕሪ ናብ ሓደ ሰዓት ተመሓላልፉልና ዝብል ብዙሕ ጠለባት መፅእ ነይሩን ኣብቲ ቲቪ ናይ ኢትዮጵያ ነታ ናይ ፍርቂ ሰዓት እውን ክንመልኣ ዘይከኣልና ሰዓት ከንታይና ሕዝና ክንቀርብ ዝብል እዩ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ክእክድ ደልዮ ማለት እዩ ናይ ገንዘብ ጥራሕ ዘይኮነ እቶም ጋዜጠኛታት እውን ዶር ኣለዎም ማለት እንታይ እዮም ሒዞም ክቐርቡ ንዝብል ማለት እዩ ስለዚ ኣብቲ ባህሊ ኢና ክንምለስ ኣብቲ ካልቸር ናትና ናይ ኤርትራውያን ብዙሕ ምናልባት እዚ ናይ ሚድያ ኣድህቦን ወይ ናይ ሚድያ ኣፍልጦን ዘይነበረ ክኸውን ይኽእል እዩ ንሱ እውን ንዓና ሓደ ኣፌክት ከም ዝገበረና እየ ክብል ዝደሊ ካልኣይ ነገር ኣብዚ ሓው ዜን ሸውካይ ክብሎ ዝፀንሐ ሙሉእ ሰማዕ ምክንያቱ እቲ ናይ ጋዜጠኛታት ነገር ብምውላ ጥራሕ ዘይኮነ ኣትሊስት ሕጂ ንጀማል ሐመድ ክሓትት ዘለኹ ኮንክሬት እንታይ ክግበር ዝከኣል ምክንያቱ ኣብዚ ሓፂር ግዜ ክንሪኦም ፀኒሕና ኣብዚ 2 ዓመት ዝተካየደ ኣብዚ ውግእ ናይ ትግራይ ሪጋርድለስ እቲ ዝተካየደ ቁኑዕ ድዩ ኣይቁኑዕን እዩ ግን ተን ሚድያታት ዝነበራ ኣብ ደገ ፕሮፌሽናል ይኹኑ ኣይኹኑ ናብ ሓደ ኮይኖም ይሰርሑ ስለ ዝነበሩ ነቲ ህዝቢ ክንቀሳቅስዎ ጀሚሮም ብጀካ ኢትዮጵያውያን ካብ ኤርትራውያን ዳርጋ ሚልዮን ዶላር ዝብሃል ዘሎ ልዕሊ ሚልዮንን ገለን ዶላር ንህዝቢ ትግራይ ሓገዝ ክግበር ተኻኢሉ እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዞም ዝሰርሑ ዝነበሩ ጆርናሊስትስ ግቦኦም ገብሩ ነይሮም ስለምንታይ እዮም እቶም ኤርትራውያን ካልኣት ዘለው ነዚ ናይ ተቃውሞ ደንበ ን30 ዓመት ክኸይድ ፀኒሑ ከምኡ ዓይነት ነቲ መንግስቲ ከቃልዕ ዝግበር ዘይተገብረ ኣና ኣሕተርም መልኣኽ ጀማል ሐመድ ፅሑፋቱ ኩሉ ይከታተሎ እየ ግን ከምኡ ዓይነት ክንሰርሕ ኣይከኣልናን ናይ ባይቶ ክዝረብ ፀኒሑ ማለት እዩ ናይ ባይቶ ብዝከኣሉ ሞቶ ሳተላይት ገይሩ ግን ኣብ ሳተላይት ክሰርሑን ክዋስኡን ዝኽእሉ ጆርናሊስትስ ወይ ከዓ ፀሓፍቲ ዘይምህላዎም እዚ ናይቲ ጉድለት ናይቲ ባይቶ ድዩ ወይስ ናይቶም ፀሓፊን ወይስ ናይቲ ካልቸር ኣብ ናይ ኤርትራውያን ባህሊ ኣብ ራእያ ኣብ ሚድያ ዘለና እዩ ብቀዳማይ ናይ ኤርሳት ይርኢ ነይረ ሓውና ሄኖክ ሳንቲም ከም ዘይክፈል እዩ ዘብል ነይሩ ካብተን 24 ሰዓት ዳርጋ 16 ሰዓት ኣብ ሚድያ ሰርሕ ይብል ነይሩ ማለት እዩ ክምስገን ዝግብኦ እዩ ስለዚ ነዘን ከምዚኣተን ሚድያታት ስለምንታይ ኣብዚኣ ዘለና ኩላትና ነብስና ተራሓቲትና ክንደምንታይ ኢና ነብስና ነወፊ ናብቲ
ناي ميديا خساب كنمتاي نخفل ناي حونا صالح جوهر ناي عواتي كنسمعو صريحنا مالتي سلازي تحطو انت اناتي بحصيرو انتاي كنقبر نخيل تنمينا ميديا زلو جروبك انتاي كنقبر زخيلا اتليست نزي مخنياتو تا رئستي ناي تقاومو ميديا تبل سلازلا مالتي نحاو جمال محمد انتاي كقبر خيل حدا خلت سلسي تزنقرنا صبوني ربل يغني لي بارك الله فيكم. شكرا استاذ ادريس نورو. تفضل امينو. لا نعطي فرصة للأستاذ قرماي. تفضل. ما استاذ نورو ما يترجموا كلام ممكن. انت احسن مني في العربي انت ترجمه. اوكي بالاختصار كان بيقول انه العنوان كان طبعا الاعلام المقاوم يعني بين التحدي والافق، فانا طبعا هذا هو مهم طبعا نحن انا اتفق يقول مع الاخ احمد نافع انه مساله الماده ما هي يعني ليس هي عامل ايضا رئيسي، لانه نحن حتى اذا كان رجعنا لتاريخنا انه في الفتره الذي كنا فيه في اديس ابابا كانت تم منحنا بث تلفزيوني اعلامي لمده 30 دقيقه، ولكن لم نتمكن تغطيه هذه ال 30 دقيقه بمواد يعني يعني تكون يعني هادفه وكنا ايضا يعني نطالب بفتره 60 دقيقه في الوقت انه نحن عاجزين عن نغطي 30 دقيقه. ولكن ايضا في الفتره الذي كان فيه الصراع في شمال اثيوبيا ايضا راينا الاعلام، وسواء كان الاعلام الاريتري او اعلام اخر، انه تضافروا فاوصلوا يعني الصوت الى مكان بعيد، وهذه طبعا يجب لماذا نحن لم نقم حتى في اريتريا بنفس المستوى. ايضا في الاعلام الاريتري الحر اللي موجود في المهجر ايضا انا سمعت بيقول انه إيري سات بيقول انه انا بعمل حوالي كذا 10 ساعه ولم اتلقى اي مساعده. فنحن لماذا لا نقوم بالمساعده حتى ندفع بهذه الاتجاهات؟ وايضا ايضا الاستاذ جمال وايضا هو يقوم بعمل مقدر في المجال الاعلامي ويحترم ما يقدمه، وايضا هنالك عواتف. فنحن الآن ماذا أنت تنصح بماذا أنت 1 2 3 ماذا هو المطلوب مننا كجماهير وأيضا كمعارضة منظمة وكإعلام؟ ماذا يجب أن نفعل لكي نرتقي بالإعلام المعارض إلى ما نطمح إليه، أو إلى ما بطريقة يتناسب مع ناسنا والتغطية الإعلامية التي تلعب دور فعال في إزالة هذه النظام وإضعافه. بماذا أنت تنصح؟ نحن كمواطنين وكتنظيمات، وأيضا المنصات الإعلامية أو الجهات الإعلامية كإعلاميين، بماذا تنصح؟ وفي نقطة ذكرها قرماي بالنسبة طبعا في الفترة الأخيرة السنتين اللي فاتوا، ومن ضمن النشاطات الإعلامية اللي كانت تعمل في الفترة هذه وقدروا يوصلوا على فوق 1,000,000 ريال ولا 1,000,000 دولار لمساندة التجراي. فإيش الإشكالية؟ على أساس صار لنا 30 سنة كمعارضة لكن لحد الحين ما تلاقي الدعم المطلوب. إذا في إمكانية مثلا حتى لإخواننا التجراي قدرنا نطلع لهم في فترة قصيرة مبالغ ضخمة زي هذه، وإيش الإشكالية إنه الناس ما قادرة تدفع في الأمور الإعلامية يعني. شكرا أستاذ نوري. أولا
عشان نقول الإعلام المقاوم ما ينصرف ذهننا للإعلام بتاع التنظيمات الإريترية والتحالف والمجلس والآخره. الإعلام المقاوم كله يعني أفراد وجماعات وتنظيمات وائتلاف وغيره، يعني بنعني الكل، ما بنعني تنظيم يعني جسم محدد وكذا يعني، لأن الكل قاعد يقاوم كل واحد بطريقته طبعا. تجربة التحالف الديمقراطي الإريتري في الفضائية الإريترية ده نموذج حي للإشكال نفسه، واحد من الإشكالات نفسه. يعني النص ساعة ولا الساعة اللي أدوها عليه ما قدرت يعني التحالف ما قدر يوظفها بالشكل المفروض يوظفه به بشكل جيد، يعني يتعامل معها زي الإذاعة بتاع التنظيم أو زي النشرة بتاع التحالف أو كده يعني. نسى إنه هذه الفضائية هي للكل وبيسمعوها الكل بيشاهدوها الكل، وبالتالي المواد اللي كانت تنزل هناك ما مواد بنفس الأهمية والمقدرة المفروض يوصل بها الرسالة الإعلامية بتاعته. يعني نموذج واحد، الباقي كان نخليه، لكن نموذج واحد إنه مثلا الفضائية دي يوم من الأيام قالت بيان ضد عدوليس، يقول أثناء القراية وكده، يقول 10 دقائق من النص ساعة ولا من الساعة بالتقرينية وبالعربي في موضوع ما يهم المشاهد اللي قاعد يشاهد، الجهة اللي قاعد تشاهد، سواء كانت داخل إريتريا ولا خارج إريتريا. موضوع داخلي خالص، موضوع إشكالي أنت تطرحه على العلن، ده معناه أنت ما عارف الرسالة الإعلامية بتاعتك موجهة لمنو وضد منو وتعني بها شنو يعني. دي واحدة من الإشكالات. بالنسبة للنهاية فعلا كلامك صح، إنه الفترة بتاع الحرب اللي دارت في إقليم تجراي واللي قاعد تدور حتى الآن، الصحفيين التجراويين سواء كانوا مستقلين أو داخل أطر حزبية أو تنظيمية استطاعوا الوصول إلى واختراق جبهات عديدة في وقت واحد، جبهة داخل اثيوبيا وجبهة في شعبهم في تجراي وجبهة خارجية، واستطاعوا أن يحولوا الرأي العام طبعا مع جهود أخرى ومع عوامل أخرى، ما يعني هم جهودهم كان خارق يعني، لكن استطاعوا أن يخدموا قضيتهم بشكل مباشر. السبب الأساسي إنه، وده طبعا برضه خلق لهم إشكال بعد ذاك، الناس ما قدرت تعرف هل ده رأي رسمي من جهة ما من الجبهة الشعبية لتحرير تجراي، ولا رأي بتاع ميديا تجراي، ولا تلفزيون الفلاني ولا العلاني. برضه ظهر إشكال، لكن في النهاية هم قدروا يخترقوا، لأنه في الفترة ما قبل الحرب الناس زي الوقت رجعوا، ناس الجبهة الشعبية لتحرير تجراي رجعوا تجراي وقعدوا مع بعض، عملوا سيمينارات مكاشفة واسعة. هذه السيمينارات اشترك فيها الكل، تنظيمات على أحزاب على شخصيات على أفراد على صحفيين، وكانت على الهواء مباشرة، كانت تبث عبر الموبايلات وعبر كل شيء. هذه السيمينارات كانت تقييم حقيقي للتجربة اللي هم مروا بها، من ضمنها طريقة تعاملهم مع الإعلام. يعني التنظيم بتاع الجبهة الشعبية لتحرير تجراي تنظيم شمولي زي الجبهة الشعبية لتحرير تجراي، بالمناسبة الإعلام مركزي وقوي وصوت السياسي أعلى من صوت الإعلام. في هذه السيمينارات يمكن قدروا يعني يلعبوا وقدروا يشخصوا الأزمة اللي هم موجودين فيها، وقدروا يدوا فرصة للناس، وهو أن الصحفيين المستقلين قدروا يعني ينتزعوا حقوقهم. وبالتالي لما جاءت الأزمة كانوا هم أوريدي جاهزين، التنظيم جاهز لأن هؤلاء الناس يأخذوا المساحة المفروض يأخذوها، والصحفيين كانوا قادرين أيضا يعرفوا رسالتهم الإعلامية، وبالتالي استطاعوا أن يعني يخلقوا. بالتأكيد الآن ما نخش في إنه $1,000,000 ولا الكادر البشري وكذا، يعني البيضة والأول ولا الجداد الأول، مش الموضوع كذا، لكن المال مهم. المال أحيانا إذا ما عندك الكادر البشري بيجيب الكادر البشري بيصنعوا هو الكادر البشري من خلال تكثيف الدورات والتأهيل. اللي عندك بسيط ممكن ينميه ويطوره يعني ويشحذ من أدواته يعني. وبالتالي عشان ما نركز في $1,000,000 ولا 500,000 وكذا، المال مهم جدا في هذه الرسالة. بالنسبة لنا نحن كصحفيين على قلتنا المحترفين ما قادرين نتعامل مع القوى السياسية، سواء كان في ائتلافاتها أو أفرادها
او تنظيماتها، لانه دول دايرين بصراحه اقول لكم التحالف الديمقراطي الاريتري زمان ولا المجلس الوطني دايرين ان احنا نبقى موظفين عنده موظفين اعلاميين نقول ما يريد قوله، وكونه نبقى موظفين عنده دي اشكاليه. بالتالي اذا صحت العلاقه، وده ما كلام باسم جو، انا كلام باسم الشخصي، وباسم الشخصي ممكن اقدر اشتغل مع المجلس الوطني وغير المجلس الوطني. اذا ما صححت العلاقه بين السياسي والاعلامي حيبقى الاشكال قائم، وانا ما اقدر ابقى موظف تحت احد عشان يقول لي احذف دي وامسح دي واقول دي وما تقول دي، وما ابقى ايضا بوق وصدى لما يريد قول الحماية. سيبكم من ده. حتى في الحوار نحن ناخذ يعني بنلقى اشكال، يعني لازم تكون دقيق في سؤالك، ولازم دي ما تزعله دي داري يجاوب عليه ودي ما يجاوب عليه، واصلا هو سلفا من البدايه يقول لك رسل لي الاسئله عشان يقول دي لا ودي نعم. فهذه العلاقه يجب تصحح عشان نقدر نمشي مع بعض، عشان نقدر نكون نشتغل، او انا شخصيا كجمال اشتغل مع بالجهد اللي عندي بالبسيط اللي عندي ممكن يعني اقدمه مع الشغل بتاعي، ممكن اقدمه للتجمع ولا التحالف ولا المجلس الوطني. عدا ذلك لا يمكن. انا صدى موظف عنده ما ببقى وما حاقدر ابقى صراحه. بالتالي تصحيح هذه العلاقه هو اللي بيحدد. ناس تقراي هناك حلوا الاشكال جزئيا، نحن نحتاج لنحل هذا الاشكال بشكل كامل عشان نقدر يعني انا جهدي البسيط ده اضعه تحت تصرف المجلس الوطني. عدا ذلك فاعتقد لا يمكن، ما اقدر ابقى موظف عنده تحته يعني. ال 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 لو انا قالوا لي مثلا في القناه الفضائيه في الحته الفلانيه تعال تعاون معنا بتعاون، لكن ما ابقى رئيس تحت رقابه المسؤول الاعلامي عشان هو يحدد انا اشتغل شنو وما اشتغل شنو. ايضا بحتاج لبعض المعينات والادوات. هذه المساله ايضا تحتاج انه نتحاور فيها عشان نقدر نصل لها، وبالتالي الصحفيين على قلتهم ما قادرين يتعاونوا بشكل مباشر مع المجلس الوطني. انا شخصيا لما تم انتخاب زميلي والاخ والصديق النقاش اتصلت عليه وقلت له انا تحت امرك، لكن هم دارين شنو بالضبط من العدويس؟ دارين بيانات تنشر لهم بيانات. انا بيانات ما بنشر، بيانات ما بنشر لانه مكرره يا اخواننا، يعني في تجربه في سبتمبر في شنو في مكرره. انا داير راي في البيان الختامي للمجلس الوطني، داير فيه راي عشان اقدر ابلور الراي، لكن بيان نصا ما اقدر انشره لانه ما في حد يقرا لك بيان من 4 صفحات من 3 صفحات ما يقروه. لكن في البيان قول انت شيء محدد، قول ان حنفجر اريتريا ذاته، حنضمها لاي حته، قول الكلام ده هو اللي بيلفت النظر. زمان انا واحد اديكم مثل بسيط عشان ما اطول، لكن مشينا مع واحد من قيادات التحالف، مشينا مكتب الجزيره في الخرطوم، والزول اللي مشى معاي من قيادات التحالف يعني لام الجزيره وانتم ما جايبين خبرنا ونحن قاعدين جنبكم وكلام كثير. قال لي نفس الكلام والله، قال له انتم اولا نحن ما مسؤولين، مكتبنا ده ما مسؤول من المعارضه الاريتريه هنا يعني عشان يغطي لها هي بس، لكن انتم عملوا حدث، انتم عملوا يعني نحن بالنسبه لنا التفجير، الطلقه، الحدث الكبير، الراي المغاير، ده هو بالنسبه لنا الحدث. انتم ما عندكم احداث، عندكم اجتماع في الخرطوم عقدتوه، نغطي لكم نقول لكم شنو يعني اجتمع المجلس الوطني التحالف الديمقراطي للتغيير الديمقراطي في اجتماع الدوري، قال بالنسبه لنا ما خبر نهائيا. قال لي طيب نحن ما عملنا اجتماع مع او دخلنا الاتحاد الاوروبي في بروكسل، قال له ده يغطونا في اوروبا انا ما بغطي. انا قلت له طيب يا استاذ نحن عندنا احداث وانتم ما قادرين. قال لي شنو؟ الوقت ده كان في حدث في بورسودان، في طائرات ما معروف جات من وين ولا قصف من بعيد ما بعرف ليه، قذف مجموعه، واللي هناك كان قافله بتاع اللاجئين بتاع تهريب بشر، هم فاكرين تهريب سلاح، اظن ضربوها، توفوا فيها زي 13. قلت له عندنا احداث وعندنا الاسماء، عندنا الحدث وين موجود
والحاصل شنو عدد الاسماء. قال لي عندك الاسماء؟ قلت له عندي. قال لي لا فتحنا دوريس اديته لها مباشره الوقت ده. هل بث فيما بعد ما بث ما بعرف، لكن طوالي تم ارسال نادو الصحفي ودخل الاستوديو وقال الخبر. فالحدث اذا ما عندك حدث، انا بيان ما بنشر لك صراحه، بيان ختامي، بيان تنفيذيه، ما اعرف شنو، اجتماع، تنوير، ده كله بالنسبه لي ما احداث. خلي نقاش يقول كلام مهم، كلام مهم وجديد، ده بتعمل منه البيان، بتعمل منه خبر ويتم ترويج الخبر ده باشكال مختلفه. وده بعض الاحداث زي دي نحن عملنا بها اختراق في الصحافه السودانيه وفي الصحافه العربيه. عدا ذلك كونه تشتغل موظف وتحتم وعارف شنو تحت رقابه، ده اعتقد دي ما مهمتنا وما مهمتنا شخصيا، ولا اقدر استطيع الشغل بالشكل ده. لكن مع ده كله انا على استعداد للتعاون مع اي ائتلاف اريتري موجود. الان مثلا من احداث السوريه صدرت بيانات، البيانات دي انا قريتها كلها تقريبا، ما فيها موقف. انا كيف انشر بيان ما فيها اي موقف؟ فيها كلام عام، وحده اثيوبيا وما عارف لك والسلام وكذا. ده منو يقراوا لك يعني؟ منو يشوفوا لك؟ لكن قول المعارضه الاريتريه، صح غلط انا ما قاعد اتكلم، قول المعارضه الاريتريه ممثله في الحته الفلانيه مع حق تقرير المصير لشعب تجراي والدفاع عن شعب تجراي وما تتعرض له تجراي، هذه اباده جماعيه. قول الكلام ده، تقدر تقول الكلام ده، انا بنشر لك في مش خبر، 14 خبر يوميا ممكن اعمل خبر أنا يوميا نفس البيان ده. عدا ذلك الكلام العمومي ده صراحه كده ما اخبار ولا في زول بينتبه. عشان كده وسائل الاعلام في المنطقه كلها ما انتبهت ولا اشتغلت بما تقول المعارضه، لانه ما كان فيه اي حاجه، ما كان فيه كان فيه كلام عام في الوقت اللي انه الجيش الاريتري داخل. حتى الجيش الاريتري ما قدرنا نوظفه اعلاميا بالشكل الجيد، يعني ما قدرنا نقول الجيش الاريتري ده داخل تجراي بيعمل فيه شو. فقط خبر صغير عن الجيش الاريتري نقلته وكالة الانباء، اللي هو الارتكاب ما يعني ارتكاب بعض الجرائم، جرائم الحرب داخل، اللي هي التصفيات التامه. هذه جاطت الموضوع. كان المعارضه الاريتريه على الاقل تشتغل في هذا الموضوع، وبيانات رسميه، ما حد يجيب حاجه من عندها، بيانات رسميه وبيانات وتقارير بتاع وكالات بتاع منظمات متخصصه. حتى دي نحن ما قدرنا نشتغل. بالعكس الاحداث في تجراي قسمت التحالف الديمقراطي الاريتري افقيا وعموديا، والمجلس الوطني افقيا وعموديا، وهو نفسه ما قادر يعترف بالحاجه دي. ما دار اخش كثير او خشيت كثير الحقيقه، انا معتذر يعني. لكن تجاربنا مع التنظيمات، تجاربنا مع الائتلاف المجلس الوطني والعنايه، تجارب غير ساره يعني. وبالتالي اطالب من جديد لتصحيح هذه العلاقه. وانا شخصيا اذا تم وممكن اسهم انا في تصحيح هذه العلاقه. ده ما يعني التنظيمات لوحدها والتحالف ولا المجلس ملام، نحن نفسنا ملامين ومقصرين، انا شخصيا ملام يعني. لكن تصحيح هذه العلاقه اعتقد تدينا فرصه لانه نحن نشتغل وهم يشتغلوا. في حاجه مهمه جدا، اللي هي انه في تنظيم او المجلس الوطني ما قادر يقول كلام محدد، لاعتبارات عندها حسابات بالوضع بتاع علاقاته مع بعضه، علاقاته مع المحيط الاخر. الكلام ده يسربوا لنا نحن بنقول بدون ما نقول المجلس الوطني بطريقه ما. قرماي داري يقول كلام لكن ما قادر يقوله باسمه الشخصي، يسربوا لي انا بعرف اقول كيف. والجهه اللي نحن نرسل لها بتعرف انه ده ما كلام دماغ، ده كلام جهه ثانيه، كلام جهه ثانيه هي تسرب. وعندنا اساليب كده. هذه المساله مهمه جدا عشان ما نتلاوم الان، علينا بالتصحيح. شكرا لكم ومرحبا بك استاذ قرماي. اهلا. الراجل ود بلد يا اخوانا، عشان كده في علاقه خاصه. ዜና ናይ ተቃውሞ ዜና ክብልም ከለኹ ኩላህና ማለተይ ውልቀሰባት ናይ ውድባት ናይ ማሕበራት ስለዚ ንሓደ ሰብ ዝተዋህበ ኣይኮነን። ስለዚ ወይ ንኪዳን ወይ ንገለገለ ውድባት ማለተይ ኣይኮንኩን። ንኩሉ እቲ ናይ ተቃውሞ ዜና ነፃ ይኹኑ ውልቀሰባት ይኹኑ
ትካላት ይኹኑ ማሕበራት ይኹኑ ማለት እዩ ብዛዕባ ናይ ኣሰራርሓ ብዝምልከት እቲ ኣብ ኪዳን ዝነበረ ናይ ሳተላይት ኪዳን ትጥቀመሉ ዝነበረት ኣብ ኢትዮጵያ ናይ ሳተላይት ፈነወ ኪዳን ከምናቱ ጥራይ ገይሩ እዩ ዝጥቀመሉ ነይሩ ስለዚ እዚ ንገዛእ ርሱ ሕፅረት ነይርዎ እቲ ዝዳሎ እውን ንኩሉ ዝሽፍንን ንኩሉ ብዝምልከትን ንኩሉ ዝተቃውሞ ብዝምልከትን ጌርካ ይቀርብ ስለዘይነበረ ንገዛእ ርሱ እቲ ከጋጥሞ ዝኽእል ድኽነት ኣጋጢምዋል ሓደ እዋን እውን ብዛዕባ ኣዱሊስ ናሕደን 10 ደቂቕ ዝተዘርበ ነገር ፈነወ ነይሩ እዚ ንገዛእ ርሱ ኣድላይነት ኣይነበሮን ምክንያቱ ንዓና ንውሽጣዊ ጉዳይ ከም ተቃውሞ ንውሽጥና ዝምልከት እምበር ንደገ ክከይድ ዝነበሮ ኣይኮነን ስለዚ ብጠቕላሉ እቲ ኣጠቃቅማና ነቲ ዝተዋህበና ዕድል ብግቡእ ዘይ ምጥቃምና እምበር ካልእ ኣይኮነን ስለዚ ኣቀድ ደጋጊመ እውን ዝብሎ እቲ ገንዘብ ኣገዳሲ እዩ ክብል እንከለኹ ነቲ ናይ ካድር ነገር እውን ስዒተ ኣይኮንኩን ግን ገንዘብ እንተደኣሎ ኮይኑ እቲ ካድር እውን ክትፈጥሮ ትኽእል ኢኻ ካድር ክትምህር ትኽእል ኢኻ ካድር ከተሰልጥን ትኽእል ኢኻ ስለዚ በዚ መልክዕ እዚ ክንሪኦ ኣለና እቲ ኣጠቃቅማና ከዓ ትክክል ኣይነበረን ኣብቲ ዝሓለፈ ካብኡ ተማሂርና ክንከውን ተስፋ ይግበር ብዛዕባ ናይ ትግራይ እንተደኣ መፂና እቲ ናይ ትግራይ ንገዛእ ርሱ ከመይ ኢሎም እዮም እዚ ኩሉ በፂሖሞ ከመይ ኢሎም እዮም ነዚ ክገብሩ ክኢሎም ንዝብል ቀዳማይ ነገር ነቲ ንሳቶም ማለት ነቲ ርእይቶታቶም ዘርጊሖሞ ፀኒሖም ናብ ኩሉ ቦታ ከም ዝበፅሕ ገይሮሞ ፀኒሖም ንኩሉ ከኣብፂሖምሉ ስለ ዝነበሩ ንገዛእ ርሱ ገለገለ እቲ ናይ ዜና ማእከላት እውን ክቆፃፀርዎ ብዘይክእሉ መን እዩ ዝብሎ ዘሎ እቲ መንግስቲ ናይ ትግራይ ድዩ ዝብሎ ዘሎ እቲ መን እዩ ዝብሎ ዘሎ እውን ስጋብ ኣብ ዘሸግሮም ኩነታት በፂሑ ግን እቲ ነገር ዘርጊሖሞ ፈቲሖሞ ምፅንሖም እዚ ሓደ ካብቲ ዝዕወቶም ነገር ካልእ እቲ ቅድሚ ናብዚ ምእታዎም ሰሚናር ብምክያድ እቲ ውድብ ንገዛእ ርሱ ኩሎም ሰልፍታትን ውልቀ ሰባትን ነፃ ትካላትን ኣብዚ ሰፊሕ ምምጥያጥ ኣካይዱ ሕፅረታቱን ጉድለታቱን ኣበይ ከም ዝነበረ ኣብ ጉዳይ ዜናዊ ምክንያቱ ከምቲ ልክዕ ኣብ ኣስመራ ዘሎ ስርዓት እዚ ስርዓት ንሳቶም እውን ቶታሊቴርያን ኣረኣያን ኣተሓሳስባን ስለ ዝነበሮም ስጋብ ነዚ ጉዳይ እዚ እውን ሪኦሞ ኣብቲ ጉዳይ ዜና ናይ ሓደ ዜና ብሓደ ሸነኽ ዝኸይድ ዜና ጥራሕ ዝኸይድ ከም ዝነበረ ነዚ ኩነታት እዚ ኣሪሞም ባይታ ፈጢሮምሉ ፀኒሖም ማለት እዩ ስለዚ ጥራይ እቲ እዚ እውን ጥራይ ንሱ ዘይኮነ ካልእ ረቑሒታት እውን ኣለዎ ግን እዚ ሓደ ካብቲ ረቑሒታት እዩ ናይቲ ብዜና ኣብ ኩሉ ንምዝርጋሖምን ኣውያቶም ናብ ኩሉ ንምፅሓምን ካብ ዝሓገዞም ነገራት እዩ ግን ደጊመ ሕጂ እውን ኣብ ተቐድም ኣቢለ ዝገለፅዎ ገንዘብ ክንብል እንከለና ገንዘብ ንገዛእ ርሱ ገንዘብ ኣልዩካ እውን ደይ ክትገብር ትኽእል ኢኻ ካድር እንተዘይብልካ ንዝበሃል ገንዘብ እንተኣልዩ ካድር ከተሰልጥን ካድር ክትፈጥር ይከኣል እዩ ካብዚ ቀፂለ ዝሪኦ ንሕና ምስ ተም ፖለቲካውያን ውድባት ከመይ ንሰርሕ ማለት እዩ እዘን ፖለቲካዋት ውድባት እዚኣተን ኣብ ዜና ክትቀርብ ተቀራሪብና ኣይንሰርሕን ምክንያቱ ንስኻ ከም ሰራሕተኛ ብኣታተን ተኣዚዝካ ንሰን ዝደልዮ ከተጓውሕ ንሰን ዘይደልዮ ክትገድፍ ንሰን ዝብልኦ ክትገብር ስለ ዝደልያ እዚ ከዓ ኣነ ብወገነይ ከም ናይ ዜና ሰብ ኣይቅበሎም ስለዚ ብሓፂሩ ከዓ እዚ ኣተሓሳስባ እዚ ሕጂ ክእረም ኣለዎ ሓባቢርካ ናይ ምስራሕ እምበር ነቲ ናይ ዜና ትካላት ወይ ነፃ ዜና ወይ ናይ ዜና ካድራት ናሃካ ምግባሮም እሞ ንስኻ ትደልዮ ኣብኡ ንኸተዋፍሮም እዚ ትክክል ኣይኮነን እዚ ካብቲ ክንእርሞ ዘለና ነገር እዩ ምትሕግጋዝ ምስ ናይ ካልኦት ብዝምልከት ምስ ናይ ካልኦት ዜናታት ምትሕግጋዝ ይድለ እዩ ግን እዚ ምትሕግጋዝ ደኣ ክኸውን ኣሎ እምበር ኣብ ትሕቲኦም ወይ ንሶም ዝደለዮ ወይ እታ ናይ ዜና ማእከል ዝደለየቶ ክትገብር ምድላይ ኣይኮነን ስለዚ ምትሕግጋዝ ክኸውን ኣለዎ እቲ ኣነ ዝደልዮ ወይ ኣነ ክገብሮ ዘለኒ ኣነ ክብሎ ዘለኒ በል ዝበሃል ግን እዚ ንገዛእ ርሱ ልክዕ ከምተን ናይቶም ውድባት ወይ ተሰልፍታት ምስተን ናይ ዜና ትካላት እውን ብዓይኒ ምትሕጋዝን ብዓይኒ ናይ ሓባር ምስራሕ ክትመታ ኣለዎ እምበር ኣብ ትሕቲኡ ኮይንካ ናይ ምስራሕ ክርአ የብሉን
مس بايتو انا بوغني مس بايتو متحققاز ولا حد تقم يبلين محجوين ولا مس حاو نقاش من تزارب كل له من اتزمس اكاكاب ناي بايتو وي كاب ناي زين ودباتي اتن اواج كزرقح يدلو فايل اواج زينا يكونن اواج وري يكونن اتا اواج برئيتو زتسني اواج رئيتو انتاي بزعبا ز اواج زرئيتو كبحال زلو بزعبوك زرب انت زي كوينو اواج نغزارو شو حفشاون ناي كلون تماساسالن حد انا خا اواج مزرقح نغزارسو ناي زينا تكالاتنا وي زينا يتقامو زيناتاتنا نخدميت يخيدو يو مالت اي كونن سلازي بخمز ملكع زي كنريو لنا اب حد اوان غزارسو انا كمثالي خطط بس اب السودان اب زنبرنالو اب الجزيره مسكدنا مس حدا ناي كيدان مريحنت كنا اب الجزيره مسكدنا نسخاتكم اي تحبابرونا نيخوم اي بزعبانا استايت صحفون يخوم قليلو تزاريبو انا بوس كله ساتهم قداي نجر نحنا ناي ارترا تقاومو خنشفن ايكونا انا بالسودان زلنا تالكا ፍጻሜን ተዳለኩም ፍጻሜታት እንታሎ ፍጻሜታት ባዕሉ ይዛረብ ፍጻሜታት ከነቃልሕ ከነጋውሕ ብዝኾነ ይኹን ፀገም የብልናን ክግበር ይከኣል እዩ ግን እሞ ኣብ ኤሮጳ ሕጂ ኣብ ምስናይ ኣብ ቤልጅየም ከምዚ ተራኺብና እንዲና ገለገለ ዝብል ኣልዒሉሉ እዚ ኣብ ኤሮጳ ዘለው ናይ አልጀዚራ ናይ ዜና ማዕከናት ንዓታቶም ይዝምልከት ኣብ ከባቢኦም ዝተፈፀመ ስለ ዝኾነ ንሳቶም ከባቢኦም ሽፋን ክገብርሉ ክኽእሉለዎም ብዝተረፈ ግን ንስኻትኩም ናይ ዜና ማዕከናት ከም በዓል ጀዚራ ይኹን ወይ እዘን ነፃ ሞያውያን ትካላት ዓበይቲ ትካላት እዚኣተን ኣዋጃት ወይ ከዓ ሓፈሻዊ ዘረባ ሓፈሻዊ ስታይ ኣይ ዝርግሓን እየን ፍጻሜታት እየን ዝደልያ ፍጻሜ እንተሎ ምስሉ ካብኡ ናብ ፖርሱዳን ኣብ ከባቢ ፖርሱዳን ዝተረኽበ ናይ ነፈርቲ ሰባት ውን ዝተቆትሉ ኣለዉ ኣስማቶም ከምዚኦም ኢለ مس جلس كلون جزء عرسو اسكم أمسال اللي قال له كل تي استايم ساكو في السامية سلوزقوني بزي وعلى الحدر كالي حوام مالتي سلازي نحنا كنفلت على أمونجو كستاتن وي في الساميتاتن أمونجو أواجاتن وي حفشاوي مجلسيتاتن تزي وراء أيكون ني زيناها ولا حنتي ربحة تغمية بلو نجزارو حجاب نا إثيوبيا أنت دا أمسينا بزنا إثيوبيا استخايد أنت عشمو حفشة وأواج كاب كل زوسة قالو نزين تايل كترقصت الجن أو مرقص زلوا أواج وين كمثالي نحنا أب أواجاتنا مس كمزن مسناي تجراي ناي مسر سو ثانية دولنا لنا ويكوب زي أمثلة نجرا مالت نت أواج مجلس زلوا حيال زقبرون كان مرقص نجرات انت ده اهليو اذا كم عينته نجرات كنت ناي شفان كتقبروا له تخيليخه كالكن كله تي صراحتنا نجزع رسو حفشاون بجوبو مخادني سراويت إرترا اب إثيوبيا اتيدو اتون إلكا بزعباز كل نجرات زي ازار اربانا كل حفشاون بر كي نزينا زبقع موك زرب زلو نجرات اي تبهلل اي ترخبن نجزع رسو زخونتات زي نبايتو زي اب إثيوبيا ترخبن بايتو نقلقلن نقادمن اب كلت مقيلوهم كلهم زعباز وين اي والحمت نزاربلو نجرات يلو عبي نزاربلو زنبرنا نجراتي بزغونه ግን እዚ ዝብሎ ዘለኹ ንባይቶ ጥራሕ ዝምልከት ዘይኮነ ንዓናን ንኹሉን እየ ማለት እዩ ባይቶ ጥራሕ እንተልዓልኩን ባይቶ ጥራሕ ኣይኮነን ስለዚ ኣብዚ ውን ሓደ ነገር ክጠቕሶ ዝደልሎን እዚ ነገር እዚ ክእረም ኣለዎ ደጊሙ እዩ ዝበላት ኣምራም ግን ሓደ ነገር ክባል ኣለዎ ንገዛእ ርእሱ ውድባት ይኾና ባይቶ ይኹኑ እንተ ደኣ ወሬ ሃልይዎም بسمم كوس زيد اليوم وين بوليتيكاو مخنياتات استاير بيلومو لحكو يكبروا تسريبات يكبروا انا كمي غيرك كبروا خمس خيل نحويتنا توم بروفيشنال ناي زينا كمي غيروم زينا غيروم وش تكبروا خمس خيلو بروه يسلازي نسو ابتي بوليتيكاو شنو سقم اي هلون ولو حتى تي ناتو نايتي وريكون راح تي ملاق يركب ازوين عقباب ناي زينا زسرحلو عقبابي سلازي بحافشو كله اتي كنكدو زصنحنا
ዳግመ ርእይቶ ጌርና እርማት ክንገብረሉ ኣሎና እየ ዝብል ثانك يو جرماي يغني لنا وشكرا جزيلا استاذ جمال. طبعا دائما الندوة حقنا بتكون ل3 ساعات ولسه في 4 أيادي مرفوعة. إذا ما عندك مانع ممكن تزودنا بعد من وقتك أستاذ جمال. لا أنا ما عندي مانع. ممتاز جدا. داير أسمع الرأي أو المداخلة بشكل جيد. يمكن قبل ما السؤال يمكن فهمته أو ما سمعت كويس بتاع يوسف ملس. أبعطي فرصة هو أول واحد دحين. يوسف عن توبوي منال باتبوغيري سمعك خانكي كون وي حسكونن بزيادة عدل كتنتنون عدل لك هاي لك. تفضل يوسف. اوكي تسمع له؟ تسمع الله. أنا قاتي عن توي حتى تكون درجة من اللي سكانها جمال حاو جمال محمد نايب حكيتي كوربت أنا حكا مهاري نايب حكي مهاري بزعبا ميديا أخاك تزارب صنيحكا زعبا ميديا كنزارب نكلنا أنا عين تايد الرأيني شكات عيد الرأيني كازيت أنيا ميديا زقرب ملأختي دسب مسنجر مالتي ارتيست خاي سايكولوجيست خاي نعم هجين تايني يجيريو انا بناتي كستاي ميديا كارير مالتنا هذا ملأختي امونغو تقبلاين ملأختي دسددن سبي بخوم يترديك مغنياتو نحاده نتحبرتسب نتترخبو ختبل صنيحك حاجي exactly ني أواجات نقلا زي كونس نترخبو إي مالتي أستمرو كون خيلي which means إتي ميديا إتي غازيت أنيا نبلو زلنا أمونغو توم كلتة سباتيو نتي ملأختي تيرو حدا بوتا نبت حدا بوتا سلأخي تقبل كابتوم كاب حدا نبت حدا زم حلالفي بت حدا شركة تقبلها له هجي أبرئسيو انتاك تقصني حكازي أتا كم أختاين دي قريبيا انت حترك بلان نتنات كذا عرب كي أعطوك ميلي كم كن added value كله والله which means تبو تقال حركات قبل أمسيس حاويت تبو كيرو آدم يقول لي انت أي توسخ ربحاناتي كتبل كتكئل لك إتي منيو added value اندحر زي بلو زيناخا مواتي أخا شكات أي added value اندحر زي بلو حدا بيزنس مان واي أنا يجزء زينا أخكم يو أنا نمنتاي كبحانت زينا BBC دي سمع الجزيرة دي سمع added value ربحتات كلوني خيل الله تاخت بلتني حكا طبقت امتخا ناي بايتو قلم امتخاس ناي بحق استاجرات نتهزر بس آدي مقاتل لي نحنا الجزيرة فتصاميتات بفلاي أبزي زلنا يا زبن everybody media كون خيل مخنياتو picture سئلي كاب قالاتي برتع ساتسواي ناي ميديا خستاي داو حدا خيل أنا أبدأ حدا ترخبو حدا بوتا على مولو زنقاس ناي أمريكا تسلم تتغيتو simple سبي سئلو فيديو سئل سيدو سرقحو which is media تترخبو نعلم مولو سنديو أبينا جيزي لنا خما كن حاسب نكلالنا within seconds media خزرق حلو تخيل جيزي لنا يا جيزي سلازي انت اقبل دلي تتقربوا النبركة قرب كدمهم ودعتها تقربني لي هجي added value انت ايتي سخاس انت ايتي ربحو كابت دسحقكم أنا عد دويلس قال خابزان يعني إيرترا دسداتيوس كم يتكاتلو لهم بسبلكم كلا انت كريال دطفينا هي تبلكم أو عد اللي تشيلن أو عد ما يلن أو عدي باني يلن أو عدي أقلقلوت هالو سراوت إذا نبرون زلنا نابران دي تاخذ سمعلو نحنا نتورس نحنا نصد يبلط نحنا ندلنا انتي تقبرون لكم نسخ تزين فولتو إتن فولتو نحس دقمر لي كوينكا
ትርጉም የብሉን ስለዚ እዚ ሜድያ ናይ ተቃውምትና ዓዲ ድስድር ነቲ ኡደሎ ሕብረተሰብ ነቲ መነባብሩስ ነቲ ስቃይስ ደጊሙ ይነብሮ it is not added value ረብሓ ይብሉን ክገዝአልካ ይክእልን that's why ዜና ሜድያ ድበልኩ እንታይ ሸቃጣ እዩ አርቲስት እዩ ሳይኮሎጂስት እዩ ናይቲ ሕብረተሰብ መሰንጀርካ ካልእ ጠቀስካያ እንተልያ ትራስት እዩ ካብ ኩሉ ዝኸየፈትን እንታይ ሓደ ጋዜጠኛ ሕጂ ሽሙ ኣይዝክሮን እየ ንመን ኢንተርቪው ከግብሮ ሓሲቡ ነይሩ ኢልካ ወርሒ ሙሉእ መፅናዕቲ ካይዱ ብዛዕባ እቲ ሰብ ስለምንታይ መፅናዕቲ ካይዱ ትራስት እምነት ነቲ ንሱ ዝብሎ ዘሎ ነገር እቲ ህዝቢ እምነት ክሕድር ኣፍልጦ ክዕሙቕ ስለዝደለየ ኣብ መወዳእታ ዓንተ ወይ ድሓሰትኩ ኣብዚኣ ዘይመለስ ካልእ ነይረን ክልተ ሕቶ እንታይ ነይረ ንሕና ከም ደንበ ተቃውምቲ ነዘን ኩለን ክጠቕሰ ዝፀናሕኩ ማለት እዩ ሓደ ሓበራዊ ልክዕ ሕጂ ስለዝመለስካየን ቁርብ ደብታ ናይ ወዲ ንሩ ኢድሪስ ንሩ ሓው ኢድሪስ ንሩ ዝሓሰተን ጌርካ ሓውስ መለስካየን እንዲያ ሓቢርና ናይ ምስራሕ ሜድያሲ ክንፈልየ ይከኣልና ምስ ኣዋጃት ምስ ፖለቲካዊ መርገፃትና ሓንቲ ውድብ ናታ ፖለቲካዊ መርገፅ ዘይኮነስ እንታይ ድፅበ ዘሎ እቲ ሕብረተሰብ ፖለቲካዊ ውሳነታት ፖለቲካዊ ኣዋጃት ዘይኮነስ ተረኽቦታት what we do እንታይ ጌርና ኣለና ንሕና እንታይ ንገብር ኣለና ሓቢርናስ እንታይ ንሰርሕ ኣለና ኣነ መጨረሻ ድበኸኽቦ ሓቢርና እኮ ብዛዕባ ላምፔዱዛ ዝጠሓሉ መንእሰያት ኣብ 2013 መግለፂ ክንህብ ኣይከኣልና ሓቢርና እኮ ብዛዕባ ዝተፈላለየ ስቃይ ሕብረተሰብና ድምፂ ክንከውን ኣይከኣልና so why ኣነ added value ገንዘብ ብዙሕ ግዜ ደጋጊምካ yes ገንዘብ ኣገዳሲ ምሳኻ ኣሎ because professional ሰባት ከተምፅእ ስለትኽእል ብዘይ ገንዘብ ሓንቲ ክንሰርሕ ኣይንኽእልን ገሊኦም ብገንዘብ ሓትዋ at the same time ኤሪሳት ኢሉ ወዲ ሰራሓ ወይ ስለዝኾነ ስለደብሮ ማለት ኢድሪስ ንሩ እንታይ ኢሉ ኤሪሳት 16 ሰዓት ከይተኸፈልኩ ይሰርሕ ኢሉ እንታይ ድብለና ዘሎ ብትመልእኽቲ ልክዕ እቲ ስኻ ሓው ጀማል ትብሎ ዘለካ መልእኽቲ ዝነግረና ዘለኩ 16 ሰዓት እንታይ ክንገብረሉ ንኽእል እንታይ ንገብረሉ ገንዘብ ንኸፍሎ ገንዘብ እንድሕር ከፊልካ ከዓ ፕሮፌሽናልስ ጊዜኦም ሂቦም ንሜድያ ከገልግሉ ዝኽእሉ ሰባት ሕጂ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ብዛዕባ እቶም ኣብ ቅድሚት ወፂኦም ዝዛረቡ ጥራይ ኢና ንዛረብ ነይሩ ንስኻ ግን እንታይ ትጠቅስ ውዒልካ ብዛዕባ እቶም ኢንጂነርስ ድሕርቲ ናይ ሳውንድ ሲስተም ናይ ቪድዮ ሲስተም እቲ ኩሉ ብሙሉኡ ትዛረብ ኣምሲኻ ሕጂ that's why ማዓት ዩቱበር ኣብ ዩቱብ ዝዛረቡ ሰባት ገንዘብ ክረኽቡ ከጠራቕሙ ምክንያቱ ግዜ እንድሕር ሂብካ ገንዘብ ክትረክብ ኣለካ otherwise professional ኣይኮንከን ኣማተር ኢኻ ሕጂ ክሓተካ ድልየ ዘለኹ ነዚ ኩሉ ንኸይንገብር ድዕንቅፈና ደሎስ ፖለቲካዊ ነፍሲ ወከፍ ኣነ ሕጂ ብናይ ደንበ ተቃውሞ ስለዝኾነት እያ ታስታይ ሕቶይ ኣብዘያ ነፍሲ ወከፍ ፖለቲካዊ ውድብ ድዩ ዘይ ፖለቲካዊ ውድብ ንናቱ ዕላማ ቅድሚቲ ቀዳማይ ሃገራዊ ዕላማ ስለ ዝስርዕ ዘሎ ድዩ ሓበራዊ ሜድያ ድምፂ ናይ ህዝብና ክዝርግሕ ዘይክእል ደሎስ ወላስ ንቕሓት ኮንሽስነስ ንቕሓት ናይቲ ዕላማ ስለ ዘይብልና ኢና ደግማ እየ ምናልባት ዓንተ ወይ ስለ ዝሓትካ የሳእታ ነጥቢ ንሕና መልእኽትና ነቲ ኣብ ውሽጢ ዘሎ ህዝብን ኣብ ወፃኢ ዘሎ ህዝብና መልእኽቲ ሓቢርና ንኽእል ኮይና እዞም 47 ነፍሲ ወከፍ እንድሕር ከፊልና ነዛ ሩም እዚኣ ከማን ክንከፍላ ነዛ ዙም ሩም ከማን ክንከፍላ ንኽእል ተኽብሮ ደላ ግዜ እትህቦ ደላ ዓርቢ ክትገብራ ደላ ነገር መልእኽቲ እያ ነዚኣ ከማን ክንሰዳ ንድሕር ኮይና ነዛ ኣስተምሮ ክንሰድስ ክንከፍል ኣለና which means ክንከፍል ኣለና እንታይ ማለት እዩ ኩልና ብዓቕምና ዘይከፈልና ብሰልዲ ክንከፍል ኣለና ንፖለቲካዊ ነቲ ፀቢብ ዝኾነ ፀቢብ ክብል ከለኹ ፀቢብ ናታ ፖለቲካዊ ራእይ ስለዚ ዕንቅፈና ድዩ ነቲ ናይ ሓባራዊ ንህዝብና ድሕነት ናይ ትግራይ ስለ ዘምፀ ሓው ኢድሪስ ኑሩ እዩ ናይ ትግራይ ኢልና ተዛሪብና ብዘይገድስ ቃልሲ ከምታናት እያ ንርኢ ግን ንሓደ ዕላማ attention ገይሮም ተቃሊሶም ንሕና ንሓደ ዕላማ ተቀዳማይ ዕላማና
እቲ ኣብ ሃገርና ዘሎ ስርዓት ምልጋስ እዩ ነዚ ንኸይንገብር ዝዕቅፈና ደሎስ ፕራዮሪቲስ ናትና ስለ ዘይንቀድም ዘለና ፕራዮሪቲስ ናትና ስለ ዘይቀደምና ከኣቶም ቀዳምነት ኣየናይ ቀዳማይ ሰሪዕና ክንነቐምጥ ስለ ዘይከኣልና ናይ ሚድያ ኣየናይ ፍርቂ ሰዓት ተዋሂቡና ንዓ ክንሽፍና ኣይከኣልናን እውን ከኣልና ፍርቂ ሰዓት ኣይኮንና ንሕና 5 ሰዓት ንዋባይ ማእኸለና ስቃይ ህዝብና ክንገልፅ ሓቢርና እቲ ፀገምናሲ ኣብቲ ስትራቴጂ ድዩ ነቲ ሚድያ ድዕንቅፎ ደሎስ ወላ ኣብቲ ዕላማ እዩ ክብለካ ኢለ ቴንኪዩ ናይ ብሓቂ ኣድማየር እዩ ቴንኪዩ ዮሴፍ ናይ ብሓቂ ወኩሉ እቲ እሱ ዝገለፆም ግቡእ ጌርካ ከም ተገንዘብካዮን ከመይ ምንባሩን ዝተንተንካዮ ፅቡቅ ብተወሳኺ ነታ ብዝያዳ ኣብቲ መጨረሻ ኣቕሪብካያ ዘለካ ሕቶ ሓው ግርማይ ዘሚካኤል ክትርጉማ እዩ መንታን ፅቡቅ ገይሩ ጋሻና ክርዳኣ تفضل قرماي افتح المايك المايك قرماي إعلام هو عمل مداخلة طبعا إعلام هو عمل فني وأيضا ممكن تقول إخصائي نفسي أو بائع وأيضا هو ناقل الإعلامي هو ناقل أو وسيط بين المرسل والمتلقي لكن هذه المسألة يجب أن تكون عندها قيمة لكي تستمر وإلا إذا لم تضيف يعني تعطي قيمة إضافية للمتلقي سوف لا يتقدم هذا الإعلام يعني بكلام آخر حتكون إنه زي قضية إنه بيع الماء في حارة السقايين يعني دلوقتي انا بيقول كنت اتصلت بأسمرة او بالوطن فقلت لهم كيف تتابعون الاعلام المعارض قالوا لنا ايش هذا الكلام كل الاعلام يتحدث انه لو توجد هناك كهرباء في كشة وفي ما عارف ايش وناس اختفت ده حاجات نحن بنعرفها وقاعدين نعيشها ليش تكلمون هذه الاشياء انتوا ايش قاعدين تعملوا وكيف نخرج من هذه المسألة هذه هي المهم فبالتالي دي ان دلت تدل ان اعلامنا بقى ما بيضيف شيء ما عنده قيمة إضافية لدى المتلقي وبالذات اللي هو المواطن اللي موجود بالداخل الذي نهدف إليه فهذه هي وأيضا التعاون طبعا ذكرت أنت التعاون هو لازم حتى ذكرت أمثلة عن إرسات وعمله 16 سنة فهذا الإنسان يعمل بهذه الطريقة ما لم يتلقى مساعدة في النهاية ما حيكون إعلامي مختص حتى يواصل هذا العمل فدي دي هي مسألة ضرورية إنه الناس من أجل العمل المشترك أيضا تتكاتف في كل الأشياء سواء كانت في تقديم المساعدات وتقديم المشورة في كل المسائل لكن سؤالي هو بالتحديد عائق العمل المشترك أو عائق تعاون الإعلام مع يعني بأشكاله المختلفة وبهيئاته وبأساميه وبصفاته المختلفة يعني لم يصل التعاون بينه وبين التنظيمات فهل السبب هو إنه التنظيمات أو الأحزاب أصبحت تقدم شؤونها على الهم الوطني أو على الشأن الوطني هل هي مشكلة إنه يعني الأولويات بين كل جهة وأخرى هل اختلفت هل هي هذه المسائل أم شيء آخر وهذا هو السؤال بالتحديد شكرا أستاذ قرماي أستاذ جمال هم نعم أشكر يوسف مرة ثانية رسالتي وصلته ويمكن شرحها بشكل أفضل أيضا وأؤكد على حاجة إنه نحن بصراحة ما عارفين أؤكد ثاني إنه ما عارفين رسالتنا موجهينها لمنو وكيف وما مقسمين الناس بين مهاجري ومهاجري والخارج وشعبنا في الداخل والمحيط
سواء كان محيط اقليمي او دولي. في لامبيدوزا نحن عملنا مسيره هنا في داخل المدينه ورافعين شعارات وبتاع، بعدين قبلنا على بعض في شارع يمر فيه في الدقيقه الواحده يعني آلاف البشر قدام المكتبه الولائيه هنا، ونخطب على بعض بالتقرينية وبالعربي حول اللامبيدوزا، والناس حولنا ماشيه ما في زول منتبه. فجاه في بعض النسوه كانوا موجودين بداوا يبكوا بصوت عالي. مع البكاء بتاع الصوت العالي الشارع اندفع، دارين يعرفوا الموضوع شنو، مالهم الناس زي الجماعه السود ديل يبكوا، وانتبهوا للمكتوب. وفجاه الناس كانت شايله شمع، بداوا يشيلوا معاها شمع ويكتبوا الرقم 340 ما عارف في الارض بالشمع، وبالذات النساء يتضامنوا مع النساء اللي كانوا موجودات عندنا في المظاهره ولفتوا الانتباه. يعني كل الجهود الخطب السياسيه اللي كنا نقولها ما في زول كان منتبه لها، نبهت البكاء بتاع النساء بصوت عالي نبه الشارع. ده نموذج واحد. نموذج ثاني، عندنا سنويا بنعمل حول المعتقلين، ما عارفين نوجه رسالتنا. يعني نحن حول المعتقلين نتكلم عن نفسنا زي ما قال هو، اتصل بأسمرة وكذا، نتكلم عن بعض نبذ وكلام طويل ومقالات وكذا، ما قادرين نحرك الملف بشكل جيد. لما تجي تعاين للصور المنشورة والمقالات وبتاع بتلقى انه في تركيز على شيء ما، على جهة مع مكون محدد دون الإشارة لمعتقلين آخرين. يعني ما قادرين الملف ده ما قادرين نخاطب به الآخرين برا، نخاطب به نفسنا، ما أنا عارف الموضوع. دي أيضا واحدة من المعضلات الأساسية. في ملف ثاني بتاع معتقلين الرأي، يعني المعتقلين الصحفيين تحديدا، يعني أيضا نتكلم عن فلان وفلان ما قدرنا ندير، ودي نحن كصحفيين أيضا فينا مشكلة، ما قدرنا ندير هذا الملف. يعني اختراق الوحيد اللي قدرنا نعمله، او واحده من الاختراقات خلينا نقول، يعني صدور اكثر من 3 بيانات ورا بعض بالتضامن مع صحفيين اريتريين معتقلين. الناس اللي وقعوا في البيان ده ما كانوا اريتريين معظمهم، وفي ناس زعلوا ليه نحن ما وقعنا وكلام كثير من حول الموضوع ده. لكن انا قدرت استقطب عدد من وصدر باللغتين العربيه والانجليزيه، استقطبت عدد من الصحفيين السودانيين وقامات كبيره والصحف وشغالين في صحف ورؤساء تحرير والى اخره. ده شكل من اشكال لفت النظر عن الملفات الموجوده عندنا. السؤال الاساسي انه نحن فعلا التنظيمات مقدمه امورها على الاخرين بصراحه، على اي مستحقات اخر. في داير اجتماع ما عارف فلان عملوا مع الفرع الفلاني وقال فيه اجتماع بتاع اللجنه الفلان كده، صدر بيان لازم انشر له وسوى، فهي يعني حاجات مقدمه على الكل. انا بشتغل بطريقه ثانيه، اذا في انقسام حقول في انقسام شاءوا ام ابوا، اذا في يعني حدث قالوه حقول، عدا ذلك الاشياء الباقيه. فالتنظيمات يجب ان تتخلص من هذا الموضوع. الشغل الداخلي بتاعك خليه تعمل له نشره داخليه، لكن الشغل الخارجي المفروض يكون مختلف. انا لما اعمل حوار مع مسؤول في المعارضه الاريتريه يجب ان يوجه انظاره الى الخارج، ما الى داخل التحالف، ما الى مشكلات التحالف. اذا ما يعني قدر ينظر لبرا، بعد ذاك اللي بيقرا الحوار كله ممكن يطلع منه خبر، سواء كان صحيفه عربيه او غير افريقيه او غير الاخريه. نحن باختصار كده نقول والله بالمثل بتاع التقرير اللي بيقول والله زرباء جنزب يعقر انبل زرباء يعقرين. هم دارين المدسوس، يعني في حاجات لا ندسها ونحن ما نقدر ندسها. انا شخصيا ما اقدر ادس، يعني باخذ في الاعتبار الوضع الاريتري العام والاشكالات اللي عندنا والى اخره، لكن في الاخير انا ما بنشر الحاجه اللي هم يعني عايزينها بالضبط. انا عايز انشر عشان يعني استطيع تغطيه جزء من استحقاقات شعبي ومشاكله
للناس البرة. أنا لما أكتب الخبر لازم أخذ في الاعتبار إنه القارئ بتاعي قارئ سوداني وسعودي ويمني وإلى آخره، وممكن تترجم للغات ثانية بتلقى فرصة أوسع. لكن بالنسبة للإريتري أنا بالنسبة لي شنو اللي أقدمه له؟ يعني أقول له كهرباء قاطعة ولا موية قاطعة ولا كده. حتى الموية القاطعة والكهرباء القاطعة إذا ما وظفتها بشكل جيد تبقى مشكلة، في مشكلة أساسية. بس أنا لو تابعت التلفزيون الإريتري ممكن يطلع منه 700 خبر فقط. العمل مع مقابل الغذاء ده بالنسبة لي ممكن أعمل منه تقرير كامل. الآن يعني الأخبار والتقارير الأخبارية أخذت شكل جاد، القصة الخبرية إلى آخره يعني. فأنا ممكن استخدم الصورة بشكل أفضل، استخدم الرأي الحكومي بشكل أفضل، بيستخدم السياسات الحكومية بشكل أفضل. لكن لو قلت والله في عردات كسروا بيوت لأنه دارين يبنوا شارع ودي اعتبرها جريمة، تبقى مصيبة، لأنه ده التطور المديني. يجب أن يكون في شوارع ويجب أن يكونوا في متضررين، لكن يجب أن يعوضوا. أنا ممكن أأكد على التعويض، لكن ما أقدر يعني أقيف ضد الشارع. فنحن بصراحة ما قادرين يعني ما يعني كإعلام ككل ما قادرين نستخدم المتوفر لدينا من الإمكانية المعلومات والأحداث. عندنا بضاعة جيدة لكن عندنا سيئة التغليف، لما نقدمها للناس قاعدين نغلفها بشكل سيء، وما دام هي بشكل سيء البائع ما حيقدر يفتح الغلاف عشان يشوف جوا شنو، الباكيت عشان يشوف جوا شنو. الشكل اللي هو معروض به الخبر أو التقرير أو الحدث هو اللي بيجذبه. أنا ما دام أنا عندي البضاعة وغلفتها بشكل جيد أعتقد إنه حأقدر استقطب لها البائع المفيد. أيضا اتفق مع استشفاء إنه صناعة الإعلام صناعة، والإعلام بضاعة. ما لم تكن هذه البضاعة معروضة بشكل جيد وبطريقة كويسة ومغلفة بشكل كويس وفي ووراء بترينا كويسة، فما حد يشتريها. لكونه عندك مشكلة وطنية وأخلاقية وإلى آخره ما في حد هيشتريها منك. ملفات حقوق الإنسان لو ما استخدمناها وسوقناها بالشكل المناسب ما في زول حيلتفت لنا، وحنظل نلوم العالم دون أن نبدأ نلوم نفسنا. يعني ده ما استطيع قوله بشكل عام. يعني انا ما قاعد ابرئ نفسي كجمال، انا بالعكس انا جزء من الاشكال، جزء من هذا الاشكال السيء الموجود اللي قاعد يسود العالم. لكن بحاول ابذل جهد بحيث انه خبري يكون دقيق، خبري يكون مستمر، ما يكون بتاع ساعات 3 وبعد ذاك الاحداث يعني تتضح انه ما سليم. خبري لازم يكون حتى اخلاقيا مستند لاشياء محدده. انا قبل كنت داير اقول الخط التحريري بتاع ادوليس او ما انا، لكن الوقت ما مناسب ورأيت انه ده عنوان لحاله يمكن استخدامه بشكل جيد. يعني لو ركزنا على موضوع حقوق الانسان في تجراي وانتهاكات ضد شعب التجراي، ده معناه قاعدين نحدد ايضا بشكل مباشر الانتهاكات اللي قاعد ترتكب في حقوق الانسان في اريتريا. الموقف من المأساة في تجراي معناه موقف من المأساة في اريتريا، وده اللي يجب ان نقدمه للناس. احداث معارك شنو حصل دخلوا شيري وبتاع ده ما يهمنا، لكن اللي يهمنا الجانب الثاني، لانه ده طوالي القارئ او المشاهد حيعرف انه انا عندي موقف من العمل الانسان من ضد انتهاكات حقوق الانسان، وبالتالي انا ضد انتهاكات حقوق الانسان في اريتريا. ما دام ضامنت هنا فانا اصلا بعاني من نفس الاشكال يعني في اريتريا. اظن سؤال حقه استاذ جمال، سؤاله ايش هي الاشكاليه؟ يقول عدم، هل هي مشكله الاستراتيجيه ولا كيف؟ اذا نعم هي مساله استراتيجيه مسؤوله منها الطرفين، مسؤوله منها المعارضه الاريتريه بائتلافاتها وبتنظيماتها، ومسؤول منها اللي زول الزيي اللي بيقول انا صحفي محترف، والمسؤوليه مشتركه، لكن بتقع على التنظيمات الاريتريه المسؤوليه المباشره. عشان كده قلت انا تصحيح هذه العلاقه من جديد. لست موظف عندهم ولست منتمي تحت اطار حزبي، وايضا انا برضو ما بتعامل مع
بعرف التنظيمات وتعقيدات علاقاتها ببعض وتعقيدات المنطقه وكذا. انا ايضا بعرف الاشكال اللي هم قاعدين يواجهوا. في مشكله في يعني لو عرفنا، لو قدرنا نحل المعادله دي كويسه. في حاجه مهمه جدا، عشان انا ابقى كاتب بالوضع السيء اللي احنا عايشينه لازم اشتم المعارضه كلها، بكتب مقال من 4 صفحات شتايم للمعارضه وديل وما ينفع. هل ده يصنع مني يعني كاتب؟ الوضع الرديء صنع مني كاتب بالفعل يعني. لكن لو قريت المقال اللي انا كاتبه كله شتايم، لا فيه معلومه ولا فيه تحليل، هو عباره عن شتايم واستعراض عضلات ولغه. فدي ايضا واحده من الاشكالات اللي قاعدين نعانيها. والمشكله ان المواقع الاريتريه تسمح بنشر مثل هذا الكلام عشان الناس تنبذ المعارضه الاريتريه وعشان يكون الانسان بطل وكذا يعني. بعد شويه بنكرس لحاجه ما صحيحه في علاقتنا مع التنظيمات، سواء كانت تنظيمات متفرقه او ضمن ائتلاف. هذا الوضع اللي يجب ان يصحح كمان يعني. الشتايم المعارضه معناه قاعد نشتم نفسنا. انا ما انتمي للمعارضه، ايوه بكيفك، دي حريتك الشخصيه، لكن ما تشكوا، دي مناضلين في الاخير يعني، في الاول وفي الاخير مناضلين. اخفقوا ما اخفقوا بموضوع ثاني. فايضا مثل هذا التكريس قاعد يباعد الشقه بيننا كصحفيين وبين التنظيمات الاريتريه، وده مسؤولين منه نحن ايضا. نعم. شكرا استاذ جمال. تفضل استاذ قرماي. الكلام كثير معليش. المضمون في البداية اللي تكلمت فيه تقريبا نفس الشيء اللي هو كان يشرحه نفس الطريقة، بس الجواب حق السؤال وهمش. تفضل قرماي. اوكي، بس بعد هذه ممكن انا شويه معطل تليفون، ما اعرف من بعيد كل مره قاعدين ينادوني الاهل، فممكن ادريس همد اذا كان موجود يمسك نفر او نفرين من الناس اللي موجودين حتى انا ارد على هذا التليفون لانه من بعيد هو. الكونا زي مفلات يحدا كابتعب انتاج مو تلكو خانت دا زي تفلت كوين كا تتقبرو وين تخكل كخونا يكلين المساله بزعبه ابلام بودوزات ترخبه خالب زي كاتل وخا زي مفلات وين اجباب كمي غير كانت وخا وين وي تختبلو دلي خازل خاون كمي غير كاتب صحوين زي مفلاتي اب نايلام بودوزا بترخ بنتاج مو بزحات تاكبنا ابي نايتي اوراجا بصحبت كنا معت حزبي سلامه سلفي تقصري زملكت ما عاد صحف نيرونا كن زخونه يكون ملس خركب ايك على انتنا ناس تاي مخنياتو نحنا عنا نزارب نيرنا بدحريو كن اتي بخيات نايدك انستيو مستراعيه ابتيك ابت بوتا ازي كردوم كيلونتي تعزابي زي ارتراو تعزابي وي استرالياوي خباب زنبره انت ايو ترخيبو لهم بدحريو كحطو فتينا مخنياتو تخلو نقبرو زنبرنا نابانا توجه وين عنا نابانا زملكت برنعهم زرأيهم نجر يكونوا ولا صحف ولا تي تمدرتات زقبر زنبره بقانقوا تغرينيان عربني نيرو سلازي ازي عيد جباب ازي نتقم نيرنا ولا حدث كسمعي كعلن جنب دحريو تنانستي كنبعان كبخيان ويان مسترعي قريبهم مسحاتتو دحريو تي 360 زبل قصري بتعمي تقاويحو اتي سلامه سلفين غزا عرسو على مو وقعو مالتي شتو وقعو مالتي كابانا نخالقوت اسمعنا مالتي اتي نقبرون عنا نمسمع ترايح يكون نخالقوت نمسمعيو انا وين انتخنكون غزا عرسي ابتي ناي زينا مسمري ناتي سمعتي سوداناويان سعوداويان يمناويان كنت كبابينا زلو ازي كله كون علو نابزز تمته خون علو يلمبر ني وشتي طرح وين نعاي ترايز خون وين نعنا ترايز خون ايكون قال بزعبه اسرات كنزاربون كلنا وين كل غزي بتدغاغامي تكلؤكو بخبصح زخيل اجباب استتحز ايكون حدا نغزا رسو اتم زملكتو اسرات طرح اسماتن ويتم زملكتو اسرات طرح سئلاتن يحز خون سلازي إذا أجباب زيزنا نحكا نحنا نفلتو قداي كالوت مسيوم سلامة وسلف غيرهم كفلوتنا زي كون نجاري سلازي إذا أجباب زي
ከምኡውን ናይ እስራ ናይ ርእይቶን ናይ ሕልና እስራታትና እውን ብዛዕባኦም ክንገብር ከለና ኩሉ ግዜ ነንሕድሕድና ኢና እንዘራረበሉ ስለዚ ንደገ ከነውፅኦ እንኽእል ዝተፈላለዩ ማህደራት እሞ ከዓ ሃብታም ንደገ ከተርኢ ትኽእል እዚ ስርዓት እዚ ዝገብሮ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ህዝብና ዝገብሮ ዘሎ ወፅዓ ከተርኢ ትኽእለሉ እንከሎ ግን ድኽነት ናይ ኣቀራርባ ኣገባብ ናይ ኣቀራርባ ንገዛእ ርእሱ ንዓና ጥራይ ዝጠመተ ናብ ካልእ ብዘይሰግር ኣገባብ ስለነቕርቦ እዩ ካልእ እቲ ናይ ቀዳምነታት ነገር እቲ ሰልፍታት ድዮም ውድባት ድዮም ኣነ ቀዳምነታትን እንተደኣ ይገብራ ኣለና ነብዚ ቀዳምነታትን እዚ ክብሎ ዝኽእል እንተኾነ ንዐን ናይ ውሽጠን ዝምልከት ብናይ ውሽጢ መድረኽ ፈጢረን ናይ ውሽጥን ተዝገብራ እሞ እቲ ንደገ ዝወፅእ ከዓኒ ንደገ እንተዝህባና ምስኡ ከዓ ኣብቲ ምትሕግጋዝ ኣቲኻ ክንሰርሖ ንኽእል ኢና ንሕና ብዙሕ መድረኽ ክንፈጥረሉ እንኽእል ነገራት ኣሎና ንወረ እንተኣሽሙ ዝኽእሉ ስለዚ እዚ ዘይምግባርና እዩ እቲ ፀገም እምበኣር ርእይቶ ወሬ ንገዛእ ርእሱ እዚኣቶም ሓቂ እዩ ከም ትኽብሎ ዝፀንሐ ይስርሑ እዮም ንገዛእ ርእሰይ ኣነ ካብዚ ናይ ኤርትራ ዝካየድ ነገራት ብዙሕ ነገራት ወረ ክሰርሕ ትኽእል ኢኻ ንዕኡ ኣይኮንካ ንተቃልሖ ሕጂ መሳሌ እንተዳርኢና ኣብ ከምዚ ቦታ መንገዲ ኣፍሪሶም ዝብል እንተደኣ እንተኣሽሙ ሃልዩ ኣነ ከም ወረ ሒዘ ነዚ መንገዲ ኣፍሪሶም ኣብዚ ቦታ እዚ እሱ ኣይኮነን ዘገድስን እቲ መንገዲ ንናይ ሓፈሻዊ ረብሓ ክኸውን ይኽእል እዩ ኩሉ ዝሓልፈሉ ክኸውን ይኽእል እዩ እዚ መንገዲ ዝከፍርሱ እንከለዉ ግን እንታይ ገይሮም ነቶም ገዛውቶም እዚ መንገዲ ዝክሰርሑ እንከለዉ ነቶም ገዛውቶም ዝፈረሶም እንታይ ተገይሩሎም ካሕሳ እንታይ ሂቦም ኣብ ምንታይ ደርቢዮሞም ኣብ ምንታይ ኣቐሚጦሞም ዝብል እዚ እዩ እቲ ዘገድስ ወረ እምበር እቲ ኣብ ከምዚ ቦታ እዚ ንሰባት ካብ ገዝኦም ኣውፅኦም እቲ መንገዲ ሰሪሖም ጥራሕ ኢልካ ወይ ንሰባት ኣባሪሮም ጥራሕ ኢልካ ዝኸውን እንታሽሚ ይኮነን ስለዚ ኣብ ናይ ዜና እውን ከምቲ ዝበሎ ምስናዕ እዩ ዜና ወይ ምስራሕ እዩ ከምኡ እውን ንመሸጣ ዝውዕል ክኸውን ኣለዎ መሸጣ ዝውዕል ክንብል እንከለና ሰማዒ ዘለዎ ግብረ መልሲ ክትረኽበሉ ትኽእል ረብሓ ክትረኽበሉ ትኽእል ዝሸይጥ ሰብ እኮ ክረብሕ ኢሉ ዝሸይጥ ስለዚ እቲ እትሸጦ ወረ ንገዛእ ርእሱ ረብሓ ዘምፅእ ክኸውን ኣለዎ ኣነ እዚ ክብል እንከለኹ ኣነ ካብዚ ኩሉ ጉድለታት እዚ ነፃ እየ ማለት ኣይኮነን ግን ብዝተኻእለ መጠን ኣብ መስመር ናይ ኣዱሊስ እቲ ወረ ሓቂ ክኸውን ኣለዎ ሚዛናዊ ክኸውን ኣለዎ ካልእ እውን ኣብ ጉዳይ ሰብኣዊ መሰላት ክትዛረብ እንከለካ ንመረዲኢ ኣነ ኣብ ትግራይ እንተደኣ ኣብ ሰብኣዊ ጥሕሰት ይዛረብ ኣለኹ ኣልየ ኣብ ኤርትራ እውን ሰብኣዊ ጥሕሰት ይዛረብ ኣለኹ ማለት እዩ እቲ ካልእ ግን እቲ ሰራዊት ሽረዲ በፂሑ ዓድዋ ዲኣቱ ግን እዚ ንዓይ ወረ ኣይኮነን ስለዚ ኣብ ወረ እንታይ ትብል ኣለኻ እንታይ ትሰርሕ ኣለኻ እንታይ ክትገብር ኣለካ እንታይ ቀዳምነታትካ እዚ ኣገዳስነት ዘለዎ እዩ ስለዚ ንሕና ብዙሕ ክንዓይል ክንሰርሖም እንኽእልን ክንሸጦም እንኽእልን ኣለውና ግን እቲ ኣገባብ ንጥቀመሉ ዘለና ደጊምና ዳግመ ርእይቶ ክግበረሉ ዘለዎ ትክክል ዘይኮነ ኣገባብ እዩ ንሕና ብዝተኻእለና መጠን ከምዚ ክኸውን ንደሊ ግን ኢና ወይ እዚ ደረጃ እዚ በፂሕና ኣለና ካብቲ ዝበሃል ዘሎ ጉድለታት ነፃ ኢና ማለተይ ኣይኮነን እዩ ክብል ፀኒሑ ብሕፅር ዝበለ شكرا جرماي بس باشا يا ريت سمعوا ناتو تراك ترجم تتخيل اوكي بل حنسب بل اسنحوا وخبلهم اوكي حنسب حمد تفضل هاي تليفون ابو احمد اليوم حترجم كلامك بنفسك ان شاء الله استاذ صلاح وين يا راجل وين انا جمال حيفهمنا على الطاير اوكي ناي باشاي مساعدتي
اوكي باشاي عبدلنا وخا اوكي سمع له هو سمع اوكي ثانك يو خميك انكم كما لهم مجمريا نغزا مسغانا يقرب بفلاي دماني نغاشا جمال اللي حقي يا جمال محمد جمال محمد يغني لنا بتعمي صبوق بروفيشنال يكون الزراربه ملأخت قسم محلال فامسيخا مالتيو ثانك يو فيري ماتش انا እትሱ ዝበለና ብሓፈሹ እንታይ እዩ ሓደ መጀመርታ ዝበለና ትምህርቲ ኣልቦ ዝኾነ ኣጋባብ ናይ ጋዜጠኛነት እዩ ዝኸይድ ዘሎ ብደንበ ተቃውሞና ኢሉ ማለት እዩ መጀመርታ ማለት ፕሮፌሽናል ብዘይኮነ መንገዲ ገልጠምጠም ናይ ምባል ተለይ ኮይኑ እምበር መፅናዕታዊ ዝኾነ ትምህርታዊ ዝኾነ ኣብ ጋዜጠኛነት ተፀግዐ ኣይኮነን ኢሉ ይዛረበና ነይሩ ሓቂ እዩ እዚ ሕንፍሽፍሽ ዝበለ ትሕዝቶ እዩ ዘለና ካልእ መልእኽትና ድማኒ ናብ ገገዛ ርእስና ናባና ዳ እምበር ናብቲ ክበፅሖ ዝግብኦ ግዳማዊ ዓለም ኣይበፅሕን እዩ እዚ ስለ ዝኾነ ኸማን ወላ ሱዳናውያን ወቂሾምና እዮም ምክንያቱ ብቕዓት ኣይኮንኩምን ብቕዓት የብልኩምን ዝብል ወቀሴታ እውን መፂኡና ይብል ማለት እዩ ርግፅ እዩ ሓቂ ማለት እዩ ናትና መልእኽቲ ንግዳማዊ ዓለም ኣይከይድን ይዳርጋ ከምዚ ሕጂ እውን ክትብልዎ ፅናዕኩም بتوسنا ቋንቋታት ዓለም ዘይሰምዖ ጌርና ሓደ ግዜ ንቀርብ እሞ መልእኽትና ይበፅሕን ትኽክልዩ ኣነ ተኻልእ ተዛረባ ድማ ብዛዕባ ባጀት እያ ማለት እዩ which is very important ማለት እያ ካልእ ድማ ነይራታ ናይ ንቓባ ማሕበር ናይ ጋዜጠኛታት ክህልሎ ዝብላ እዚአን እንተን ዓበይቲ ክሕዘን ዝኽኣልኩ ኣገደስቲ ዝኾና ማለት እዩ እቲ ካልእቲ ዘለናዮ ሃለዋት ኣብ ትግራይ ወላ ኣባና ዝኸይድ ኩነታት ማለት እዩ زريو أنا أنتاي حجي ጋዜጠኝነት ክሰርሕ እንተዳ ኮይኑ ኣነ ጋዜጠኛ ኮይነ ዘይኮንኩ ኣብ ፖለቲካዊ ሸነኻት ናይ ኣክቲቪቲ ክትሪኦ ከለኻ ፖለቲካል ፕላትፎርም እንተዳ ኣልዩ እዩ ጥጡሕ ፖለቲካል ፕላትፎርም እንድሕርልዩ ጋዜጠኝነት ከዓ ክሰርሕ ይኽእል ማለት እዩ ንሕና ሕጂ ሓደ ንጹር ዝኾነ ፖለቲካል ፕላትፎርም የብልናን ምክንያቱ ሕምትኽትኽ ዝበለ ዝተሓዋወሰ ዝተፈላለየ ዝምባሌታት ዘለዎ ማለት እዩ ጋዜጠኛታት ዋላ ፕሮፌሽናል ይኹኑ ናቶም ፖለቲካዊ ቴንደንሲ የብሎምን ማለት ኣይኮነን ወይ ባያስ የብሎምን ማለት ኣይኮነን ባያስ ስለዘለዎም እዮም ዝተፈላለየ ኣቀራርባታት ዘቕርቡ ማለት እዩ ብኡ ደረጃ ድማኒ በቲ ዘለዎም ዝምባሌ ድማኒ ባጀት ዝገብርዎም ኣካላት ምንጭታት ይርከቡ ማለት እዩ ናይ አልጀዚራ እንድሕሪና ሕጂ ኣብ ቀጠር እንተደኣ ኢንሆል ወይ ከዓ ኢንፓርት ገጠርያ ትስርፎ ዝብል ኢና ንርኢ ማለት እዩ ስለምንታይ ይስርፎ ከምቲ ክብሎ ፀንሐ ጀማል ሕጂ ኣብቲ ስለምንታይ ዝብል ክነተኩር ኣለና እንዲዩ ስቕልካ ወረ ዘይኮነሲ ስለምንታይ ዝብል ኣብቲ ኣናሊሲስ ክንከይድ ኣለና እንዲዩ ዝብል ነይሩ ተኣተኩርኡ ሕጂ ስለምንታይ እዮም ገጠር ንአልጀዚራ ዝድግፍዎ ወይ ባጀት ዝገብርዎም ማለት እዩ ብመልኣት ይኹን ወላ ብኸፍልሲ ይገብሩ ናቶም ፖለቲካዊ ዝምባሌ ምስኡ ስለ ዝኸይድ ማለት እዩ ንዕኦም ዘገድስ መልእኽትታት ስለ ዘመሓልፉ ማለት እዩ ስለዚ ዝኾነ ይኹን ኣካል ናቱ ፖለቲካዊ ባያስ ወይ ዝምባሌ ኣለዎ ማለት እዩ ጋዜጠኛታትና እውን ካብኡ ሓራ ክወፁ ኣይክእሉን እዮም ዋላ ከገልግሉ እንተደለዩ ብዝተማእከለ መንገዲ ከገልግሉ ነፃ ብዝመስል መንገዲ ከገልግሉ እንተደለዩ ስቲል ናቶም ፖለቲካዊ ዝምባሌ ኣለዎ ማለት እዩ እንድሕር ጀማል ሕጂ ኤርትራዊ ኮይኑ ከገልግል ከሎ ንዕኡ ናቱ ዝምባሌ ዝሕልወሉን ኣብ ግምት እናእተወ እዩ ክትንትንን ክዛረብን ከቕርብን ማለት እዩ ስለዚ ኩሉ ግዜ ንሕና ፖለቲካል ፕላትፎርም ናይ ሓደ ጋዜጠኛ ኣበይ እዩ ዘሎ ኢልና ሓሰስ ክንብል ይግባአና ማለት እዩ ዋላ እዚ ናይ ኤርሳት ኢልኩም ክትዛረብዎ ፅናሕኩም ሕጂ ዋላ ሕጂ እውን ሪኮንሲደር ጌርና ኣለና ዳግመ ርእይቶ ጌርናሉ ኣለና ትናትና ቅድሚ ሕጂ ዝነበረ ኣገባብ ኣካያይዳ እዮም ኢሎም ክተኣኻኸቡ ቀኒዮም እንድሕር ሪኢኹሞም ግን ብትኽክል ክንዛረብ እንድሕር ኮይና ናይ ሓደ ዝምባሌ ዝነበሩ ኣብ ሓደ ዝምባሌ ናይ ኣረኣያ ናይ ኣገባብ ቃልሲ ዝነበሩ ኣካላት እዮም ዘብሉ ዘሎ ስለምንታይ በዓል ጀማል ሕጂ ወይ ከምኦም ዝኣመሰሉ መዓት ጋዜጠኛታት ኣለዉ ስለምንታይ እዮም ኣብኡ ክርከቡ ዘይከኣሉ እንድሕር ኢልና ምናልባት እቲ ፖለቲካዊ ዝምባሌ ናቶም ፍልይ ዝበለ ባክግራውንድ ናቱ ፍልይ ዝበለ ክኸውን ይኽእል ማለት እዩ ስለምንታይ እዮም ንሳቶም እዚ ኩሉ ገንዘብ ክሳዕ ሚልዮን
كواسو خيلو من دحر كتبلو خنكم كاني لكع تداليوم رسل تصنحو اب حدا بوليتيكال بلاتفورم يقراقوسو سل تصنحو مالتي لذي نحنا نبعلنا نصور زخونه ناب عدنا دتكوره اتي برايورتي خطبو صنعكم بزح عينت برايورتي سندي زلو اب بوليتيكاو شنخات كنكيد ندحر كوينا حجي ناب عدنا زتكوره جواب قالسي دغم سل زخونه نعوزو كل اكلات نعو زتعطحو اكلات بباجتكم بزتفعل من قدي سلازي تقربي بلاتفورم تي اندحر زيدلو اتوم نابو زتكرو غازيتኛ هاد دما بايتا سلازي تسرحالو ولا حنت خغبر يكونوا اتوم باجت خغبر زخولو اكلات ون منጭታቱን ንባዕሎም እቲ ፖለቲካዊ ባይታቲ ኣይተፈጥረሎምን ማለትም ካብ ግዳም ክርከቡ ዝኽእሉ ብሚድል ኢስት ክርከቡ ዌስተርን ወርልድ ክርከቡ ብኢስተርን ወርልድ ክርከቡ ብዝኾነ ይኹን ክርከቡ እንድሕር ኮይኖምሲ ንዕኦም ዝኸውን ፖለቲካዊ ባይታ ክህሉ ኣለዎ ማለት እዩ እሳቶም ውን የናድዩኻ እዮም ማለት ከምዚ ናይ ኣሜሪካ ዝረኣኹም ሕጂ ብኤርሳት ገይሮም ተዛሪቦም ነይሮም እቲ ኣምባሳደር ዲ ወላ ናይ እንታይ ይባሃል ናይ ኣሜሪካ ዝነበረ ወኪል ኣብ ኣስመራ ዝነበረ ከመይ ገይሩ ናብኣቶም መፅኡ ናቱ ፖለቲካዊ ዝምባሌታት ዝሕለወሉ ባይታታት ስለዝረኣየ ወይ ከጣጥሕ ስለዝደለየ ማለት እዩ ተዘይ ኮይኑ ስኺሉ ክመፅእ ኣይክእልን እዩ ወይ ስኺል ካን ንስኻ ክትከዶም ኣይትኸይድን ኢኻ ዋላ እዚ ናይ ሳውዝ ኣፍሪካ ዝኸይድ ዘሎ ዋላ ኬንያ ገይሩ ሕጂ ዝኸይድ ዘሎ ናይ ሰላም ጉዕዞ ናቱ ፖለቲካዊ ዝምባሌ ኣለዎ እቶም ጋዜጠኛታት ከዓኒ ንዑ ምስኡ ዝሰማምዑ ይኸዱ ማለት እዩ ናብኡ የብሉ ማለት እዩ ስለዚ ኩሉ ግዜ ንሕና ፖለቲካል ፕላትፎርምናትና ክትጥሕ ኣለዎ ባጀት ክንረክብ እንድሕር ኮይና ልክዕት ፖለቲካዊ ንጹርነትናትና ድማ ጥርኑፍ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ ንሕና ሕጂ ይኽብክብ ድሕር ኢልና ካልኦት እዮም ክሰርቁና ነታናትና ጠመተ ናይ ፖለቲካዊ ባይታ ካልኦት ክሰርቁ ማለት እዩ ወይ ከዓ ናብኡ ዓምፂፃ ትተርፍ ኣው ተጎቢጣ ትተርፍ ማለት እዩ ንቃለስ ኒና ዘለና ማለት ኣይኮነን ግን ናትና ንጹር መንገዲ ሒዝና ንዑ ዝኸውን ፖለቲካዊ ባይታን ጥርናፈን ክንገብር ስለዘይከኣልና ንዑ ዝኾኑ ጋዜጠኛታት ድማ ከነኣሪ ኣይንኽእል ኢና ዘለና ማለት እዚ እቲ ሽግር ይፈጥረልና ዘሎ ብዛዕባ እቲ ምዝርጋሕ ናይ ወረታት እንድሕር ኮይኑ ብራንችስ ናይ ጆርናሊዝም ብዙሕ ይኸውን ዝኽእል ሓደ ጥራሕ ኣይኮነን ወረ ናይ ምስዳድ ኣሎ ሓቅታት ናይ ኣናሊሲስ ምሃብ ኣሎ ዝኾነ ይኹን ነገራት ኮታ ጨንፈራት ብዙሕ ስለ ዘሎ እንደገና ንሱ ስትራክቸር ኣሎ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተርስ ናቱ ኣለዎ ኣዳለውቲ ኣለዎ ኣንበብቲ ኣለዎ ብዙሕም ዘለዎ እዚ ክትገብር እንድሕር ኮንካ ሕጂ እዚኣቶም ልክዕ ባጀት ብዝረኽብሉ መንገዲ ፖለቲካዊ ባይታናቶም ከጣጥሑ ኣለዎም ማለት እዚ የብልናን ሕጂ እውን እንተደኣ ክንቅፅል ኮይና ከም ዘለና ድሮቶም ካልኦት ኮለል ከብሉና ዝፀንሑ ይጠራነፉ እዮም ዘለዉ ንሪኦም ኣለና ተጠራኒፎም ከዓኒ ባጀት ክረኽቡ እዮም ማለት እዩ ከምቲ ድበሎ ጀማል ሚልዮን እዚ ኣዋፂካ ቅርሺ 2 ቅርሺ 100 ቅርሺ በለ ጌርካ ድውዳእ ነገር ከም ዘይኮነ ቀፃልነት የብሉን ፍሎው ናይ ባጀት ኩሉ እንድሕር ኮይኑ ግን ሓያል ዝኾነ ምንጭታት ናይ ባጀት ትረኽበሉ መንገዲ ክርአ ኣለዎ ማለት ስለይ ኮይኑ ጎፋንድ እንዳበልካ ነፍሲ ወከፍ ዌብሳይት ولا قلمه እንድሕር ክትከይድ ኮንካ ቁም ነገር ዘይብልካ ፈሓብትን ኢልካ ኢኻ ክትረክብ ክትተርፍ እትኽእል ማለት እዩ ስለዚ ኣበይ እቲ ጎዲሉ ዘሎ ክንፈልጥ እንድሕር ኮይና እቲ ፖለቲካል ፕላትፎርምናትና ንባዕሉ መንገዲ ኣይሓዘን ንዑ መንገዲ ንኽሕዝ ብዙሕ ኢና ተቃሊስና ኩላትና ኣብዚ ክንደይ ግዜ ተዛሪብና ግን ሕጂውን ክንገብሮ ኣይከኣልናን ኣለና ማለት እዩ ስቲል እዚ ክንገብር እንድሕር ደይክኢልና እዞም ጋዜጠኛታት ዝበሃሉ ዘለዉ ብዝተፈላለየ መንገዲ ከገልግሉ ዝኽእሉ ንዓዶም ክእከቡ ኣይክእሉን እዮም ተዋሒጦም እዮም ክተርፉ ዝኽእሉ ዘይዕግበት እዮም ክህልዎም ዝኽእል ማለት እዩ መዓት ጋዜጠኛታት ኣለውና እዮም በበይኖም ቁጭምጭም ዝብሉ ሓደ ካብኦም ንህለብ ጀማል ማለት እዩ ጀማል እንታይ ዝብለና ዘሎ ኣነ ዕግበት የብለየን ዝቃለሰሉ ባይታ ኣይረኸብኩን እዩ ዝብል ዘሎ ማለት እዚ ዝብል ዘሎ እዚ ክረክብ እንድሕር ኮይኑ ሕጂ هذا بالكم political platform كتفتر كتبقع الله شعنا منينا نصقع نريو مالتي ناب ميدل ايست دينا خنصقع ناب ويسترن وورلد دينا خنصقع ناب كالوت ايسترن وورلد دينا خنصقع ناب تزواصانا خنصقع نحر كوينا قدم بتطمتناتنا بطرف منقدي عندنا زطمته خونالو ناب سايد ايشوز كنكيد يبلنا نحنا بروفيشنال خونو اي خونو ازنقعومنا ريخو ما يخم تا زغطمتنا شجر ابزا 2 ዓመት ያ ሪኹም ማይኹም ልጠቕሙን ደይጠቕሙን
ዝተማሃሩን ዘይተማሃሩን ተጠርኒፎም ፀኒሖም ከም ደይ ኣለና ገይሮምና እዚ ሓቂ እንዲ ነዚ ሓቂ እዚ ከነንብቦ ክንበቃዕ ኣለና ውድባትና ናብኡ ተመቃቂለን ኣበይ ከም ዘሎ ሓንቲ ቁም ነገር ክገብራ ኣይከኣላን ማለት ታድፀበበት ታደሓመቐት ንዓዲ ንፀምት ትብል ታደሓመቐት መስመር ኮይና ተረኺባ እያ እዚኣ ተሓቂ እያ እዚኣ ከነምልፀላ ዘይንኽእል እያ ንዓ ከነግፋሓ እንድሕር ኮይና ሕጂ እንታይ ንግበር ሕጂ ኸ ብዙሕ ነገር ሪቪልድ ኮይኑ ኣሎ ብዙሕ ነገር ተቃሊዑ ኣሎ እንደገና ድማ ሕጂ ካልእ ሃይጃኪን ይመፃና እዩ ዘሎ ዘሴምቲ ከነስተብለሉ ክንበቃዕ ኣለና ነዚ ከነስተብዕለሉ ደይንበቅዕ ኮይና ዜሮ ኮይና ኢና ክንተርፍ ማለት እዩ ፅባሕ ንግሆ ድሕሪ እዚ ዲክታተርያዊ ስርዓት ምኻዱ ዘይተርፎ ምስ ከደ እቲ ኣብኡ ዝትከል ፖለቲካዊ ባይታን ጋዜጠኝነትን ንባዕሉ ንኤርትራ ዘይጥዕማ ክኸውን ይኽእል ወይ ወንጮ ተገምጠልካዮ ወንጮ ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት ስለዚ እዚ ድማ ሕጂ ኢና ክንሰርሖ ዝግባአና ሕጂ ኢና ንፁርነት ናይ ፖለቲካናትና ቀዳምነቱ ዝሓለወ ንዓዲ ዝፀመተ ክኸውን ኣለዎ ዋላ ካብ ዝተሓተ ደረጃ ክንጅምሮ ኣለና ነዛ ገዛ እዚኣ ዋላ ሕጂ ንዛረበላ ኣለና ነዋፅዓላ እንድሕር ኢልኩም እንድሕር 100 ዝምባሌታት ሒዛ ትኸይድ ኮይና ፀገም እያ ክትፈጥረልና ማለት ዛትስ እቲ ናይ ዲሞክራሲ ፀገም ሳይድ ኢፌክቲ ንሱ እቲ ሓደ ሓደ ዝምባሌ ማለት ብላክ ሳይድ ናይ ዳርክ ሳይድ ናይ ዲሞክራሲ ንሱ እዩ ማለት እዩ ጋዜጠኝነት ብመሰረቱ እንታይ ሪቪል ይገብር ኤክስፖዝ ይገብር ንሓቅታት ማለት እዩ ሓቅታት ይነግረካ ኮሚኒኬሽን ህይወታዊ ይገብሮ ምክንያቱ ዲሞክራሲ ሚንስ ኮሚኒኬሽን ማለት ከይዱ ዲሞክራሲ ትራንሳክሽን ዝርርብ ኮሚኒኬሽን ምፍጣር ማለት እዩ እዛ ኮሚኒኬሽን እዚኣ ድማኒ መን ኤክስፖዝ ይገብራ እቲ ጋዜጠኛ ኤክስፖዝ ይገብራ ማለት ከምዚ ክበሃል ውዒሉ ከምዚ ይግበራሎ እዚ ይስራሓሎ ኢሉ ኤክስፖዝ ይገብራ እዚኣ እታ ቀንዲ ምስጢር ጋዜጠኝነት ብቐጥታ ምስ ዲሞክራሲ ዝተተሓሓዘ እዩ ነቲ ዲሞክራቲክ ትራንሳክሽን ነቲ ኮሚኒኬሽን ዘሎ ንዑ ኤክስፖዝ ይገብር ማለት እዩ እሞ ኣብዚ ኢና ክንካታዕን ከነብስሎን ዝግባአና ወላቶም ዝዓበዩ ምሁራት ናይ ዓለም ነዚ እዮም ዝዛረቡ ንጋዜጠኝነት ክገልፅዎ ከለዉ ኤክስፖዝ ዝገብር ነቲ ኮሚኒኬሽን እዩ ማለት እዩ ነቲ ዲሞክራሲ ማለት እዩ ዲሞክራሲ ከም ኮሚኒኬሽን ክገልፅዎ ከለዉ ስለዚ የቀኒየለይ ኣብ ስራሕ እየ ዘለኹ ኣንዊሐ ክኸውን ይኽእል እየ ብሩኽ መዓልቲ ثانك يو غنيرنا ثوب الشاي اوكي تفضل جرماي معلش فتح مايك جرماي عطياني هذا جرماي أشكر الغرفة وأخص الشكر بالأخ جمال طبعا هو تحدث عن الإعلام والإعلام المختص والإعلام الذي نعيشه اليوم هو إعلام غير مختص ليس يعمل بمهنية وأيضا هو إعلام غير مدروس هذا كلام طبعا صحيح وكلامنا دائما غير موجه إلى الاتجاه الصحيح حتى نحن طبعا نتحدث مع بعضنا البعض وهذه كانت بشهادة أنه السودانيين أنه عندما عاتبوا الأخ جمال وهذه هي صحيح أنه نحن يجب أن لا نتحدث لأنفسنا أو بل إنما يجب أن نتحدث مع الآخرين وعندما نتحدث مع الآخرين يجب أن نستخدم لغة يفهمونها الآخرين ولغة تكون لغة جيدة ومهنية أيضا المال هو مهم جدا والشيء الثاني المهم هو يجب أن يكون عندنا يعني ثقافة صحفية يجب أيضا أن تكون موجودة وأن ندرس ماذا نريد أن نوصله إلى من نريد أن نوصلهم وهنا أنا أركز نقطة واحدة أن الإعلام الجيد يحتاج إلى أردية سياسية ممهدة جيدة وهذه الأردية حاليا غير موجودة وهذه ما يعانون منها الصحفيون أمثال الأخ جمال طبعا الإعلاميين أيضا يكون عندهم ميول ووفقا لهذه الميول
هي الجهات التي تتعامل معهم والأرضية التي يعني تفرش لهم لكي يعملوا في هذا الاتجاه. ولكن الميول اللي أنا أتحدث عنه هو الميول إنه الميول للوطن أو لخدمة الغدايا الوطنية. فهذه الاتجاهات هذه غير موجودة، بالعكس إن أصحاب الناس التي كانت تعمل وكانت لديها معارف فيما بيناتها قدرت بكل سهولة أن تجمع نفسها وتعمل إعلام وفقا لميولها، نختلف مع هذه الميول. وفعلا هذه الاتجاهات التي تنظم نفسها وفق أرضية وفق ميول معينة هي التي في النهاية تسحب البساط من تحت أقدام الجهات الذي تريد أن تصل إلى الوطن والمواطن، وتريد أيضا إلى أن تخلق رأي وتريد أن تشكل مفهوم وطني. واي اعلام طبعا اذا لم انت تكون يعني تشاركه في ميوله، يعني لا يقدم لك اي مساعده. حتى لو النهار هذا نحن لو راينا اذا كانت الجزيره ممكن تتمول من القطريين، ولكن يعني هي يعني في النهايه تحترم وتبث اراء يعني يتفقون معها القطريين. لا ما في شيء ببلاش وبدون اي شيء. و ايضا فبالتالي يجب ان ناخذ في الحسبان يعني اللي يمولونا او من يقوم بتمويلنا ايضا حيكون نفس الاتجاه التي تتماشى مع المفاهيم ومع الرؤى التي تمتلكها انت كصحفي والتي تريد ان تخدم هذه الرؤى، ولكن هذه يعني غير موجوده. ونتيجة يعني عدم وجود هذه المسألة أنه الإعلام الإريتري طبعا دخله من هبة ودبة، والكل يتحدث فيه مثل ما يشاء، حتى الذين يقولون أن كنا أخطأنا لكن دلوقتي صححنا أخطاءاتنا. هذه أيضا قد لا تكون صحيحة، فيجب نحن أن ندع نصب أعيننا في الأعمال التي يجب أن نقوم بها فإذا أردنا أن نصل إلى شعبنا. فالإعلام مليء طبعا بمسؤوليات كبيرة. فحتى الآن طبعا نحن في الإعلام في جهة يعني مسؤولة عن تحرير، وجهة مسؤولة عن خبر، واتجاه مسؤول عن تكوين الرأي. فكل هذه تحتاج إلى أموال. فبالتالي نحن أولا يعني لهذا الإعلام الوطني الهادف الحر يجب أن نمهد له الأرضية. من خلال هذه الأرضية ممكن أن يعمل، ولكن في ظل تباين وجهات النظر وفي ظل كل يذهب في اتجاهه. هذا الإعلام الذي يسعى إليه من أمثال المتحدث الأخ جمال سوف لا يرى النور. فبالتالي حتى الآن حتى الإعلام اللي بنراه الإعلام الإريتري المعارض اللي موجود برا هي علاقات وميولات موجودة مع بعض، لا أكثر ولا أقل. فبالتالي الإعلام هو عمل كبير في النهاية، هو من جهة هو تمليك الحقيقة، هذه هي في حد ذاتها حاجة كبيرة. والشيء الآخر هو تشكيل الرأي الوطني، وأيضا بلورة المفهوم الديمقراطي. هذه كلها الأشياء الذي يعمل إعلام من هذه الأشياء لا توجد له اليوم أرضية، لكن يجب الكل أن يتكاتف ويوجد هذه الأرضية حتى تعمل هذه الصحفيين والصحافة الموجودة التي عندها خط صحفي يعني يميل في هذا الاتجاه، ولكن لم يجد العون الكافي. وإذا استمرينا بهذه الطريقة حتى بعد رحيل النظام، نفس الشيء، انه الاعلام الهابط او الاعلام اللي
اتجاه ممكن يكون أقل من الاتجاهات الذي نطمح إليها والذي يجب أن تكون، هو حيكون سائد بحكم أنه هو منظم، فيجب الانتباه وأن نعير كل اهتمامنا لهذه المسألة. مسألة مهمة هي. وأنا مرة ثانية أذكر أنه ما لم نمهد الأردية لهذا الإعلام الوطني الهادف، الإعلاميين الوطنيين ومؤسسات الإعلام الوطنية سوف لا يكون لها وجود. شكرا أستاذ قرماي. أستاذ جمال، إذا عندك تعليق أعطيك فرصة ولا أعطي للشخص اللي بعد؟ لا أعطي فرصة. ممتاز. أستاذ صلاح علي أحمد، تفضل. اوكي، شكرا امين، وشكرا للاخ جمال. هم طبعا الاخ جمال ما يحب نقول له الاستاذ فانا بالنسبه لي جمال صديق واخ عزيز، فبالتالي شكرا لك جمال. انا استفدت طبعا. كنت يعني بكل صراحه احب انه الندوه دي لو كانوا فيها ناس على مقدرة أو على أيضا تخصص في إطار الإعلام لو كانوا موجودين، وأنا سمعت يمكن صوتين واستفدت منهم برضو كثير، الأخ نافع وتقريبا حتى الأخت شريفة، وفي الليستة والقائمة شايف في ناس أيضا في هذا المجال كنت حأسمع، لأنه بكل صراحة استفدت من العشوائية اللي قاعدين نمارسها نحن كتنظيمات يعني سياسية في إطار العمل المقاوم. وبالتالي يجب الواحد يعترف كل ما قالوا جمال أنا غيته يعني أقره وأعترف به، في عشوائية وفي هرجلة وفي عدم مؤسسية يعني. والأخ جمال يعني يمكن يتحدث عن إشكالية الإعلام الإريتري بصفة عامة، بغض النظر إنه يعني بعدين نجي نعنون أو يعني يختص الأمر بالعنونة الندوة بالذات. يعني ركز على قيام الجانب المنهجي، وخاصة أشار إلى مرتكزات أساسية يعني تتعلق بالاستراتيجية والجانب المهني من حيث التأهيل والكفاءة، وهذا الأمر يتعلق بالمؤسسية والثقافة المؤسسية. لكن أعتقد الأخ جمال من الوهلة الأولى يعني أجاب إلى مرجعية رئيسية لإشكالية الإعلام الإريتري من حيث قيام يعني المؤسسية، وأشار إلى قيام الدولة في إريتريا. قيام الدولة في إريتريا ده يمكن السبب الرئيسي اللي إحنا خلانا، لأنه لو كانت توجد دولة يعني حقيقية في إريتريا كان حتوجد مؤسسات. وجود مؤسسات نحن كلنا كنا حنتمنهج وكنا حنكسب الثقافة المنهجية، وبالذات كان حيكون عندنا يعني مراكز بتاع تدريب وكليات بتاعة إعلام ويعني وتخصص، وبالتالي كان في حيكون ضخ لناس مؤهلين وكفاءات. وكنا فعلا اليوم الندوة دي ما كان حتتناول كل التحديات اللي ذكرها الأخ جمال. فبالتالي فعلا يعني عدم وجودية المؤسسية دي انعكس حتى زي ما تفضل الأخ زين العابدين. يعني نحن فقدان المؤسسية ما فقط في الإعلام، يعني حتى في العمل السياسي كله. يعني بكل صراحة احنا نمارس بما يعرف في الدارجة السودانية بالجربندية. يعني بصراحة أنا معليش، أنا يمكن الناس ما ترضى، لكن هذا أنا اتصالح مع نفسي واعترف بالجانب ده. يعني ده يعني في شعبة عامة، وإن كان يعني في ده اجتهاد، هو مسألة إنه نحن قاعدين نعمل بما هو متاح، ده شوية ما إجابة صحيحة بعد 30 سنة من وجود دولة وفي قيادة طبعا المؤسسي وكذا. لكن خلينا يعني دار أحاور جمال في مسائل مهمة هو ذكرها. أخي جمال، يعني ما هي معوقات قيام رابطة أو نقابة للصحفيين الإريتريين؟ وأنا أعرف إنه
يعني ايضا في ناس يعني صحفيين او عملوا في مجال الاعلام في اريتريا في هذه في فتره محدده، وثم ايضا لجأوا وهاجروا. يعني هل هناك في تواصل يعني يعني بينكم في وجود العمل التقنيه الموجوده، الجانب الالكتروني الموجود؟ هل قدرتوا يعني حتى تجتمعوا تتواصلوا تناقشوا انه مهم هو انه يعني تاسسوا لرابطه؟ ده عمل مؤسسي مهم. لما تكون عندكم رابطه كلنا كنا نحن كنا حنتادب، لانه كان حيكون في ضوابط، كنتوا انتوا يعني الاعلام اللي كان حيضبطنا، الاعلام اللي كان فعلا يجلدنا يعني. لكن في غياب الاعلام المؤسسي نحن لقينا نفسنا فعلا عشوائيين. هذا سؤال يمكن انا اطرحه للاخ جمال. الجانب الثاني جمال، او حتى للاخوه هنا كحوار، يعني هل تعتقدوا عامل غياب المساله بتاعت الاقرار باللغه الرسميه والالتزام بها اثر في مساله انه نحن نتوجه حتى في الجانب الاعلامي؟ لانه بكل صراحه يعني نحن اعلامنا بقى محلي، بالذات النظام عمل على انه هذه اللغه اللي ممكن يتواصلوا بها يعني مع دول الجوار، اللغه العربيه الواسعه، قدر يعني يقصيها بحيث انه يحتفظ بلغه محدده اللي هي التجرينيه. وانا اعتقد يعني التجرينيه ما تقدر تطلع خارج الحدود بتاعت اريتريا حتى نحن نقدر يعني نوصل يعني الخطاب الاعلامي، ولا هي ممكن الان برضه نخاطب بها ونحن موجودين برا، انما هي ممكن نخاطب بها بعضنا، وده هو ما مطلوب يعني اللي قاعدين زي ما قال جمال يعني. وايضا التوجه للغه بديله مشتركه زي اللغه الانجليزيه. هل هذا فعلا يعني شكل اشكاليه ايضا في قبيله الصحفيين والاعلاميين؟ وشكرا. شكرا استاذ صلاح علي احمد. يا بحصر زباله طبعا حاو صلاح علي احمد ناي بحكي له معلتي دحرتي مسجانا مالتي بزح نجارات مهارن كفلتن كيله وتي ابتناي غازيتنيانت نخدو دلنا اجبابات كمان حاده قبو كم زيناي كامباني ويكا درجت السرار حاناي مؤسسه زي كونه عشوائي بزخونه اجبابنا في كي تصنحنا زكلو لما علتي أم مجلسي بسمعكو كبحو جمال مهارن تقامن ينيرو أدلاينتون أقداسنتون ونش بغيرك ردا كيله بفلاي كم زينا يلومي ار استي مستي تحسو حزوز غرده حو جمال بزوحات كإلاتاتن صبغا فلطو أبغازيت أنيانت زلوهم تمكرو زلوهم حطام تمكرو بزوحات حويسمو نيروم انت بخونو كمان زيادة حجازي زخوني بزوحة فلوتو نحن ركبون محجزنا نيرو كوينو جن اتي حاونا جمال زغربون بتعني زناءات سراح نيرو قال كابتي تسجماتنا إلون زغلوتو قال نحنا اتنزارار واللغة كل جزء أبانا أبنا نحفظنا سلازي ترف وي اتنحنا ابتغازات أساسكم أبتنا ميديا نوصو نقراسي أمنن حدنا نزارو واللوكا قال إسكايو أبزنا بركا حدا كابت تسجم نبعلو تيكلفة علاويان قواتاتنا إرترا تباهيلنز فلتا تقرينيان عربن كلتي ام بحادة مكخدا زي مانن زي مقبالن بفلايتي أبي إفراد اللسرعة بقبو غيرو مخلتي ان معرق غيرو خيد زي مخالو مخاتا قندي مزاربيتن مراخبيتن قنقا تقرينيا سلزقونة تقرينيا خاني أبنن حدنا حليفة ندقى نحن الراخب الله وين أبدقى ملقتنا كان بسحلا كابزيخ ألنا حدا تسقم يدو تبلي زبل درجات كان دي نتبطات زين كون تسفى قبل أستاذ صلاح إن شاء الله وصلت لك الرسالة. وصلت بس الجانب الثاني ليه قامت رابطه او نقابه ايوه ما بين الاعلاميين يعني. هو بفلاي كم زي خما هذا امسلكم صبا فلوتوي كاني ابن نوح ديزي ابسنا جزات انيان نت صرحو زلهم سي قالنا النقابه وي كاني حدا
ناي محبر نخصقوم زخونه فالسنسات أي تجبرن دي مخنياتو أدلاين نسوق ساب كملي عزوز مقانو أما قلت قاون تنتين كان يركا بكرات نايزي انتاي تتسقم جلز تجبره فالسنسات قد ما حجخه نيرودو وي سدي نيروكا أسلم تايخ جبر زي كالي. اوكي استاذ جمال اعطيك فرصه أوكي. اذا عندك حاجه. شكرا استاذ صلاح على احمد. التواصل بيننا موجود، يعني بيني انا شخصيا وعدد من الزملاء دول موجود وموجودين في دول مختلفه. هم المحاولة لإقامة جسم رابطة كده أيضا بدأت محاولة لكن لم يكتب لها النجاح. أسباب ليه ما عملناها أو ليه فشلت أسباب كثيرة، على حسب ما دار أقولها ما دار أتطرق لها على الأقل، لكن المحاولات موجودة. هي المحاولات هنا وهناك بيناتنا مع بعض، ناس آخرين في مكان ما كده. المهم قاعد تجري المحاولات بالتأكيد، ويوم من الأيام حتثمر إلى نتيجة. فقط في إشكال مهم، يعني في هذا الجو اللي تكلمنا عنه كلنا وشخصناه بوجود ناس متغولين على المهن وكده، يعني صعب تعمل اتحاد لأنه أو صعب تعمل نقابة لأنه بتحتاج للصرامة، وهذه الصرامة قد لا ترضي الناس في الوقت الحاضر. وبالتالي الحوار لازم أن يكون يعني عميق وجدي، على أساس يكون في نقابة أو جسم، يعني ويكون في شروط قد تكون قاسية لكن ضرورية جدا. يعني في هذا الشيء الثاني أنا بصراحة بشكل صريح أقول لكم في محاولات لتجميع، أو كانت محاولات ويمكن تجري في محاولات لتجميع الناس وفق الكلام اللي بيكتبوه أو وفق اللغة اللي بيستخدموها. يعني الناس اللي بيكتبوا بالعربي بس، يعني يحاولوا يجمعوا نفسهم. أنا شخصيا شايف المسألة دي خطيرة وتكريس لطريقة ما صحيحة قد يحتاجها النظام في الفترة الجاية، أو في الفترة اللي بيحتاجها النظام يعني في أي وقت. وأيضا بتكرس لمفهوم لقدام ما حيفيدنا، اللي هو الناس الكاتبين بالعربي اللي بيتجمعوا والناس اللي بيكتبوا بالتقرينية اللي بيتجمعوا، يعني حتبقى دي إشكالية يعني لقدام حتكون ضارة بالنسبة لنا. وبالتالي قدر ما نجود الشغل بتاعنا، قدر ما نجود الحوار ونضع الشروط الأساسية اللي وفقها تقوم النقابة أو الاتحاد أو الرابطة، يكون مهم جدا ويكون ضروري، ويكون يعني قدرنا نتجاوز الانقساميين والعنصريين واللي يفسروا التاريخ الصراع الإريتري بأنه تاريخ طائفي بين مسلمين ومسيحيين وإلى آخره. فبالتالي الموضوع يحتاج لروية عشان نطلع بنتيجة أفضل. يعني هنا أتذكر أنه كان في اتحاد الكتاب اليمنيين، اليمن منقسم لدولتين، هم كانوا اتحاد واحد، يعني فنحتاج لأنه نرتفع إلى مستوى المسؤولية ونرتفع لاستحقاقات شعبنا عشان نقدر نعمل اتحاد يضم الكل. الآن التجمعات سواء كان الصحفيين وغير الصحفيين اللي قاعدين نشوفها هي ذات تجمعات، وإن لم هي تشأ ذلك وإن لم تفكر فيه أو هي ما كان واحد من أهدافها، لكن قاعد تأخذ شكل ما سليم، ويجب أن لا نقع في هذا الفخ. لمجرد أنه نعمل رابطة أو مجرد نعمل اتحاد نجمع نفسنا بالموجود، دي مشكلة. الشيء الثاني الخضوع للموجود. الموجود بصراحة عدد كبير من الناس اللي مالين الأسافير ما عندهم علاقة لا بالصحافة ولا بالكتابة ولا بأي حاجة. هؤلاء الناس خطورتهم إنه سايدين. ليه؟ لأنه نحن غايبين. التعامل مع الناس دي صعب الآن في الفترة الجاية. يعني زول يطلع في قناة ويعمل حوار ويعمل على كيفه وبعدين يقول لك والله ده خلاص بقى صحفي بقى إعلامي. أنا أديكم مثل.
في زول عمل اونلاين تدريب اونلاين للصحفيين، وقال يا اخي انا ممكن اقبل. فاتفقت معاه يا اخي ان احنا وضعنا شويه كده، المهم يعني موضوع القروش. في الاخير قال والله اوكي نحن يعني $50 كده، في حدود $50. اتصلت بعدد من الناس كلهم اعتذروا، لانه خلاص هم وصلوا، اعتبروا نفسهم وصلوا، ما في داعي يعمل كورس ولا يعمل يعني تاهيل ولا اي حاجه. فاعتذرت هؤلاء الناس الموجودين دول الان ما نقدر نتجاوزهم ونحن نعمل رابطه، حتفرضهم علينا، نقع تحت ضغط قوى سياسيه وقوى اجتماعيه وغيرها عشان الناس دي يعني يبقوا جزء من الجسم القائم، واذا هم بقوا جزء من الجسم القائم فمعناه لم تقوم لنا قائم. فموضوع بصراحه انا قاعد اتكلم معكم بصراحه الحقيقه يعني، بعدين ما خايف كثير لانه العدد شايف 33 نفر اعتقد. فعموما يعني فنحتاج لرويه، الاستعجال ما كويس. يوم من الايام في 2005 على ما اعتقد برضه جرت محاوله ونحن طلعنا منها من المفك، يعني في ناس وضعوا لنا فخ عشان يدخلونا في حاجه زي دي، طلعنا منها وجاوزناه لانه حسينا انه في جهه اقليميه هي اللي دايره الموضوع ده لاسباب خاصه. فالموضوع يحتاج لشغل، استاذ صلاح يحتاج لرويه ويحتاج لهنا عشان ما نكرر تجارب بتاع ناس ثانيين وكده. في حاجه مهمه جدا، لانه المجتمع المدني بتاعنا هو نشأ بشكل غير طبيعي ايام ملتقى الحوار وقبله ايام اواسا وكده، يعني نشأ بسرعه باستجابه لحاله سياسيه ظاهره في الفتره ديك، وبالتالي هذه الاجسام حملت في داخلها حاجتين مهمات، يعني ابتعدت عن المهمه الاساسيه كمنظمات مجتمع مدني بتاعها واصبحت يعني منظمات مجتمع مدني سياسيه. واول ما انتهى الهدف اللي من اجله تم تكوينها سريع او كونت نفسها سريع الان تلاشت. فعشان ما نخش في تجارب زي دي وما نكرر تجارب زي دي، اعتقد الموضوع يحتاج لبعض الرويه والحوار مكثف الى اخره. انا دار اقول حاجه، الدار يبقى صحفي يبقى، الدار يبقى كاتب يبقى على كيف، لكن انا ما بشتغل معاه بس. شكرا لكم. أستاذ جمال لو عندك أي تعليق في اللي تكلم فيه الأستاذ باشاي. باشاي جزء من الكلام بتاعه أنا متفق معه كاملا، لكن امتناع للتعليق قال الجماعة قاعدين يكونوا نفسهم زي ما كانوا الآن قاعدين يعتذروا عشان أنا ما عرفتهم ديل منو، وبالتالي ما قدرت أعلق لأنه أنا ما بعرفهم ديل مين هم. على كل حال يعني جزء كبير من الكلام اللي قاله الأخ باشاي أنا متفق معه في نسخته التقرينية اللي قالها وفي الترجمة اللي قالها عزيزي قرماي يعني. لكن الجزء الأخير بتاع إنه ديل منو قاعدين يجمعوا كده، دي ما عندي فيها تعليق. في حاجة دار أعلق عليها، حكاية 16 سنة بدون ما يكون مدفوع. أنا أعتقد هذا الكلام أستاذ نوري قبيل ذكره ما صحيح نهائيا، ما صحيح. ما في زول بيشتغل وقاعد في أوروبا 16 ساعة إعلام وهو ما ياخذ قروش من حتة نهائيا. مش ما ياخذ قروش من حتة، ده معناه ما شغال شغل شخصي يعني ياكل منه عيش. اعتقد زول زي ده اسطوري ما موجود. شكرا. استاذ امينو الو، امين جابر معي؟ طيب استاذ اسهيل اتفضل. اسهيل بسم الله. ثانك يو. سلام كبرات احوات كبر غزانا مجمريا زلعله كبر مسغانا نزير ومزن كمون نزنا لهم معنتي كبر غاشا استاذ جمال حمد بتعمي ازيو طعمنا قداسن بفلاي كامس كنتاتنا مفتح زدل عابي شقر كابتم عبيتي قداياتنا بفلاي كا زلعله قدامنات كنبلو زلنا قداي العلكا ذهب كا استمروا بتعمي
ፅቡቅ ብወገነይ ንመብዛሕትኡ ዝቕረብ ከያ ነጥብታት ሰማዕሉ ሕጂ ብወገነይ ክብላ ዝደሊ ነገር ናቲ ግዜ እውን ዳርጋ ከይዱ ስለ ዘሎ ሕፅር ሕፅር ከብሎ እዚ ናይ ሚድያ ጉዳይ ኣዝዩ ዝተሓላለኸ እዩ ከቢድ እዩ ብዙሕ ወፃኢ ብዙሕ ግዜ ብዙሕ ጉልበት ብዙሕ ሓንጎል ዝሓትት እዩ ሕጂ እንታይ ክብል ዝደሊ ኣነ ኢንፋክት ኣብዚ ነካይዶ ዘለና ቃልሲ እቲ ዝሰርሕ ዘሎ ናይ ቃልሲ መሓውር ሚድያ ጥራሕ እዩ ይቕረታ ግበሩለይ ሕጂ ምናልባት ከምዚ ፅቡቅ ኣለና ዝብል ዘለኹ ከይመስለኩም ብዙሕ ጉድለታት ከም ዘለዎ ርዱእ ኮይኑ ግን ከዓ ነቲ ስርዓት ኣብ ምቅላዕን ብፍላይ ከዓ ነቲ ፀሚሙ ዝፀንሐ ብዝተፈላለየ ምክንያት ተደናጊሩ ዝነበረ ህዝብን ብኩሉ ቋንቋታት ዝተፈላለዩ መንገድታት ብፍላይ ከዓ እዚ ሲቲዘን ጆርናሊስት ዝበሃል ብፍላይ ምስ ሶሻል ሚድያ ዝተተሓሓዘ ምስ ኩሉ ተሓደጋታቱ ምስ ኩሉ ተፀገማቱ ግን ይሰርሕ ኣለዎ ማለት እዩ ከምኡ ገይሩ ምስርሑ ንዓይ ኣይገርመንን እዩ ምክንያቱ ከካብቲ ዘለዎ እዩ ዝብገስ ዘሎ እዚ እውን ኣባና ጥራሕ ኣብ ኤርትራውያን ጥራሕ ዝተሓፅረ ዘይኮነስ ንባዕሉ ናይ ምዕራብ ሜድያታት ኩሉ ክንሪኦ እንተደኣ ኮይና እቲ ቲፒካል ትራዲሽናል ሜድያታት ዝበሃል ኦልሞስት ዳርጋ ካብ ፍርቂ ንላዕሊ ሓይሉ ነኪዩ ንሱ ንባዕሉ ምስ ዝተሓተተ ጆርናሊስት ሲቲዘን ጆርናሊስት ክወዳደር ይፍትን ኣሎ ሲኤንኤን ቢቢሲ ወዘተ ወዘተ ምክንያቱ ዩቱብ ድዩ ካልእ ዝተፈላለየ መንገድታት ናይ ፌስቡክ ድዩ ነቲ ናይ ሚድያ ዓለም ዓብሊኽዎ ኣሎ እዚ ማለት ኩሉ ፅቡቅ ማለት ኣይኮነን ክልተ ብልሒ ዘለዎ ካራ እዩ በቲ ሓደ ሸነኽ እቲ ኢንፎርሜሽን is available everywhere every minute በቲ ሓደ ሸነኽ ከዓ መዓት damage is happening every minute every hour every day ሕጂ ኣብ ከምዚ confusion ፈጢሩ ኣሎ ማለት እዩ ሕጂ ካብዚ ክብገስ ይደላ ኣነ እሞ እቲ ኤርትራዊ ሚድያ ከዓ ልክዕ ነዚ ዘንፀባርቕ ነዚ ዝመስል እሞ ሕጂ ኣበይና ንኸይድ ዘለና ኣገዳሲ ዝኾነ ትንተና ኣዝዩ ዝመሰጠኒ ናይ ስታዛ ሾሪፋ እዩ ምክንያቱ ካብቲ ዝቐመጠቶ ነጥብታት ሓደ ሕጂ ክጠቕሶ ዝደሊ እቲ ዝቐርብ ዘሎ ሚድያ ይኹን ሜድያታት ምስ ስልጣን ዝተተሓሓዘ እዩ ነቲ ስልጣን ዘገልግል እዩ ኣብ ተቃውሞ ይኹን ኣብቲ መንግስቲ ስለ ዝኾነ ከዓ ካብቲ ስልጣን ወፃኢ ነቲ ስልጣን ዝሓትት ነቲ ስልጣን ዝቆፃፀር ነቲ ስልጣን ዝውርጥ ሜድያ ፈጢርና ዶ ናብ ዝብል ሕቶ ኢና ክንከይድ ማለት እዩ እቲ ፍኑ ሜድያ ብከምኡ መንገዲ ዝመስሎ እናተዛረበ ብገለ ሸነኽ እናዓነወ ብገለ ሸነኽ እናሓገዘ ይሰርሕ ኣሎ ምናልባት ፍኑ ሜድያ ኣብኡ ግደ ክህልዎ ይኽእል ይኸውን እዩ ማለት እዩ ግን ብሱል ኣይኮነን ዝተወሃሃደ ኣይኮነን ስለዝኾነ ከዓ እቲ መልእኽቲ ከምቲ ዝድለ ናብ ዝድለ ቦታ ብኣገባብ የብፅሐሎ ማለት ግን ኣይኮነን ሕጂ ናበይና ክንከይድ ኣብ ቃልሲ ስለ ዘለና ቃልስና ክዕወት ናይ ሚድያ ስትራቴጂ የድልየና ናይ ሚድያ ስትራቴጂና ዕውት ክኸውን ብብቕዓት ኣብ ትሕዝቶ ይኹን ከምቲ ኣቐዲሙ ተጠቕሰ ምክንያቱ ሚድያ ኣነ ኣብ ሚድያ ሰሪሐ ካብ መጀመርያ 99 ምሕዝነት ሃገራዊ ሓይልታት ምስ ቆመ ናይ ሬድዮ መደብ ን5 ዓመት ብዘይ ምቁራፅ ፍርቂ ሰዓት ናይ ፍርቂ ሰዓት ፕሮግራም ምስቲ ኩሉ ዝነበረ ዕንቅፋታት ኣብ ምክያድ ካብ ዝሰርሑ ሓደ ኣነ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ድምፂ ዲሞክራሲያዊት ኤርትራ ዝበሃል ሕጂ እቲ ኣብቲ እዋንቲ ዝነበረና ፀገማት ክዝርዝሮ ከለኹ መወዳእታ ይብሉን ግን ከዓ ምስ ዕግበት ምስ እምነት ብፍላይ ከዓ ምስ ምሕዝነት ቻርተር ናይ ምሕዝነት ማእከል ዝገበረ ሚድያ ኢና ካይድና ሕጂ ረእይዎ ቻርተር ናይ ምሕዝነት 1999 እቲ ሳክሮሳንክት ሰሚናል ዝኾነ ዳኪመንት ዋላ እኳ ድሓር መዓት ፀገማት እንተጋጥሞ ኣብዚ ስታዝ ጀማል ሁመድ ግደ ነይሩካ እዩ ካብቶም ቀዳሞት ኣብኡ ትሰርሕ ዝነበርካ ምዃንካ ኣብዚ እውን ክብርን ምስጋናን ክህበካ ደስ ይብለኒ ሕጂ በቲ መንፈስ እቲ ትካል እቲ ንኩሉ ኤርትራዊ ውድባትን ውልቀ ሰብ ከይተረፈ ጠርኒፉ ካብኡ ከዓ ናብ ዝዓበየ ደረጃ ሰነድ ክሰጋገር ዝነበሮ ኣብ ጉዕዞ እንታይ ኣጋጢሙና ሕጂ ነዚ ናብ ድሕሪት ተመሊሰ ክዛረበሉ ይኮንኩን ሕጂ ንምንታይ ከምኡ ብሎ ኣለኹ እቲ ሕቶ ሕጂ ናብ ስታዝ ጀማል ሁመድ ንሕና
نقاومينا زلنا وخلا الزراربا نفتح نقالس علنا قالسنا بكل خرنع بوليتيكاوي بفلاي كان ميديا زملكت نت بوليتيكاوي قالسنا نمعوات ميديا مسرتاوي مساريحنا ناب حزبنا يكون ناب عالم ملو حاجه ابزي كم عينت ابي استراتيجي اندحر زي هالليو استراتيجي اب حوار اندحر نعو كصللو زخل كعنجلو زخل تكال اندحر زي اللو حدا سوبر هيومن زخونه جورناليست يكون a couple of journalists زغبرو انتغبرو انتي كغبرو خلو حجنا ابنت نسخه خفتم عبيت جورناليست نوح عمتات بستفلالي ملكو عدوليست.com كال تكاي صنح كتكايد اللخا ግን አቤሎ ትናት ካሚዲያ ሕጂ مستخال كتودادرو خلخا ካልኦቱን ከም ዓበይቲ ሚዲያታት ተበጊሶም ግን መመድረኾም ሒዞም ተጠውይሎም ስለምንታይ ሕፅር ኣቢለ ኹዳይ ሓባራዊ ትካል ስለዘይብልና እቲና ሚዲያ ስትራቴጂና ጋይድ ዝገብር ትካል ኢንስቲትዩሽን ናይ ሓባር ማለት እዩ ስለዝኾነ ከዓ ንዑ ትዘፅልለሉ ፕሮግራም ብኡ መጠን እቲ ሚዲያ ሕጂ ንዑ ሒዙ ነቶም መራሕቲ we have to put them their feet on fire ሕጂ ከምኡ ዝገብር ሚድያ ኣለና ድዩ ሕጂ ትናትካት እንተና ናብኡ ዝኸይድ ፅቡቕ እዩ ንከምኡ ዝሰርሕ ኣለኻ ንስኻ ኣይነው ግን ቶም ከምኡ ዝገብሩ ሕጂ ሩም ኣለዎም ድዩ እንተልካኒ ሩም የብሎም ምክንያቱ ኣብዚኣ ትመፅእ ስርዓት ብሓደ ሸነኽ ትዝኸፍእ ስርዓት ኣንፃር ሚድያ እዩ እቲ ተቃውሞ ከዓ ናይ ሓባር ትካል ኣይፈጠረን ዘሎ ንኩላትና ከፅለልና ብዝኽእል መንገዲ እቲ ሪሶርስ ከዓ ኣብኡ ዝእከብ ማለት እዩ ሕጂ እቲ ሪሶርስ ሚልዮን ኣቕሪብካ 10 ሚልዮን ወናይ ኣኽሎን እዩ ትስራሕ ምክንያቱ ትስራሕ ከም ትስተባህለ ካብ ኮንቴንት ሪፋይንድ ኮንቴንት ጀሚርካ ክሳብ ፕሮዳክሽን ዲስትሪቢዩሽን ሰለስተ ፌዝስ ሰለስተ ዲፍረንት ብፍላይ ከዓ ኣብዚ ሕጂ ዘሎ ቱልስ ናይ ቴክኖሎጂ ተጠቂምካ ናይ ፍርቂ ሰዓት መደብ ንምድላው ብውሕዱ ናይ 25 ሰዓት ምድላው የድልዮ ግዜ ክጠፋሉ ኣለዎ ማለት እዩ እዚኦም ከዓ ተፈላለየ ክእለት ዘለዎም ክኢላታት እዮም ከዓ ዝሰርሑ ሕጂ እዚ ናይ ሓንቲ ውድብ ናይ ሓንቲ ማሕበር ናይ ሓደ ተበግሶ ናይ ውልቀ ሰብ ክዓሞ ዝኽእል ስራሕ ኣይኮነን እንታይ ዳ ሃገራዊ ትካል ኣብ ትሕቲ ሃገራዊ ትካል ዘሎ ፕሮግራም እቲ ፕሮግራም ድማ ብኡ መጠን ሕጂ እንታይ ዝኸውን ሪሶርስ ይቅርብ ስትራቴጂ የዳሉ እቲ ፖለቲካል ስትራቴጂ ሚድያ ስትራቴጂ ጎድኒ ጎድኒ ይኸይድ ስለዝኾነ ከዓ ናብቲ እንደልዮ ዘለና ናይ ፍትሕን ሓርነትን ሰላምን ቦታ ክንበፅሕ ስለዚ ኣብዚኣ ሕቶ ይንዓኻ እንታይ እያ ምስቲ ኩሉ ትገብሮ ዘለካ ፃዕሪ ሓባራዊ ሃገራዊ ትካል ንምፍጣር ነቲ ናይ ሚድያ ሽግር ካብ ወፃኢ ክፍታሕ ይኽእል ድዩ እሞ ኣብዚኣ ርእቶኻ ክፈልጥ ምደለኹ ተንኪ ወዲእ ኣለኹ شكرا طيب استاذ جرماء اللي اخذه طيب ندخل الملاكين خدنا دور ايفون ندخل الملاكين تفضل استاذ دخل الملاكين قبل تدخل الملاكين ممكن اعلق شويه على اسهيل بدك فرصه تدخل الملاكين انت على رول الاثنين سوا مع بعض الاثنين مع بعض اوكي طيب استاذ دخل تفضل دخل الملاكين هو ناتي كروغاسيل تنكفى بموداتها تنكفوها حد ساريا اوكي انا حجي زلو كنت مجمع الغزازي وكمسكين فتو صاروا كاينو معبول كاينو كغسل كالاي جمال كسلاي فلتون متمرك زي ياخذوا ميزانيون كم إلى النقصة في الجمالات كنت إذا تعذب كون زري إخوان مغانو لو من الرجاجيس لي مالتي ناتي حتى سارع نزح الجزر له خنتا بمرأي في الله مالتي تخالق تنكفوا إذا لنا تزاربكم لهم لكن خلنا زينا ويد ما لاي مسحاب لاي مزراب كإلتات عتات لوني نايزخونه والكسب سرح بين له أتي زحزن أتي باب علته زنباب زسمعن إيو زمرح زلو مالتي ولا مرحتي ناي ودبات كوسنو خلو رئيتو ناي
ናይ ሓፋሽ ብሎ ማለት እዩ ናይ ኣብ ሜዳ ዘሎ ማለት እዩ ገሊኡ ብሃንደበት ዝውል ዝወፅእ ክኸውን ይኽእል እዩ ገሊኡ ፀላኢ ዝሰደዶ ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ ኣብ ክንዲ እቲ ዜና እቲ ሓፋሽ ነቲ ብዜና ዝተዋህቦ ሒዙ ኣብኡ ተመርኪሱ ዝካታዕን ዝዛረብን ዝዝትን እቲ መርሕነት እዩ ህዝቢ ከምዚ ይብል ኣሎ ኢሉ ዝፈርሖ ማለት እዩ ዘሎ ማለት እዩ በንፃሩ ክኸውን ይግብኦ እየ ዝብል ኣነ ማለት እዩ ስለዚ ሎሚ ክንርኢ ከለና ዝተደናገረ ሃዋህው ተፈጢሩ ዘሎ ማለት እዩ ዝተፈላለዩ ሓበሬታታት ብትን እናጋጭዎ ዝኸይድ እዩ ስለዚ እቲ ክብሎ ዝደሊ እንታይ እዩ ሓደ ሕጂ ከም ሰሉን ትንክፍ ኣቢልዎ ነይሩ ኡርኑፍ ዝኾነ ሓደ ዓይነት ኣረኣእያ ዘይጋጩ ክወፀሉ ዝኽእለሉ ምክንያት ወይ መገዲ ክፍጠር ይከኣል ዶ ይመስለካ ብሸነኸይ እቲ ኩሉ ናይ ዜና ማዕከናት ናይ ውድባት ዝበሃል ማለት እዩ እዚ ኩሉ ብሓንሳብ ሓቢሩ ኣብ ውሱናት ነገራት ውሱን ፍሉጥ ነገር ዘይጋጮ እናውፅአ ነቲ ህዝቢ ነዚ ንክዛረብ ኣብዚ ተመርኪሱ ንክካታዕ ወይ ንክንከታተል ነቲ ምዕብልናታት ንክገብሮ ይኽእል ትርኢቶ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ብናይ ፅርግያ ርእይቶ መርሕነት ክኸይድ ዘይኮነስ እቲ ዝመርሕ ዘሎ ሸነኻት በቲ ነቲ ናይ ፅርግያ ርእይቶ ቀይሮ ወይ ክመርሖ ከም ዘለዎ ገብር ከም ዘለዎ ማለት ስለዚ ከኣል ዶ ይመስለካ ነዚ ኩሉ ናይ ዜና ዝዝርግሕ ዘሎ ሸነኻት ብሓደ ኣሕቢርካሲ እናተመያየጥካ ኣገደስቲ ነገራት ብሓባር መርገፅ ሒዝካ በብክእለትካ ፅሒፍካስ እቲ ኣረኣእያታት ኣብ ሓደ ናይ ምምፃእ ብናትካ ተቃውሞ ማለት እዩ ኣተሓሳስባን ኣቀራርባን ንክኸይድ ምግባር ይከኣል ዶ መስለካ ንምባል ዘሊ ሓፃርያ ይቅነየለይ شكرا لك استاذ جمال استاذ جمال خلينا ناخذ ايفون ده ونختم بعدنا لانه الزمن استطال بينا اوكي بس ايفون ده اخر مداخل ان شاء الله تفضل ايفون ايفون سلامات ثانك يو አቶ ጀማል ሓውና ጀማል ብጣዕሚ ነመስግን ነዚ ፕሮግራም ድማ ትገብሩ ዘለኹም ብጣዕሚ ተሐጉስ እዩ እቲ ክዛረቦ እንደለኹ ኩሉ ተዘሪቡ ምዳና ኣብ መወዳእታ እቲ ተዛረቦ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ የደለኹ ከም ኦፍኮም ዝበሃል ኦርጋናይዜሽን which look after ነቲ ሚድያ ሕጂ ከምኡ ንፁር ዝኾነ ነቲ ዓድና ንሓዋሩ ነቲ ሚድያ ከምኡ ገይሩ ዝቆፃፀሮ ክግበር ብጣዕሚ ኣድላይ እዩ ኣነ እንታይ ብጣዕሚ ኣገዲስኒ ዘሎ ኣቶ ጀማል I don't know if you share my idea ነቲኦም ንኣሽቱ ቆልዑ ኣብ ዲያስፖራ ኣብ ጆርናሊዝም ዝመሃሩ ኣለዉ ብዙሓት ቆልዑት ናይ ብሓቂ ክንጥርንፎም የድልየና እዩ ከመይ ጌርና ክንጥርንፎም ንኽእል ከመይ ጌርና ነቲ ፕላትፎርም ሂብና ነቲ ዌስተርንስ እቲ በቲ ናቶም ሓንጎልን ኣረኣያን ነቲ ናይ ዓድና መፃኢ ኤርትራ ንሕና ሕጂ ኣብቲ ህግደፍ ድህበና ኣጀንዳ ከይብኩልና ክንዛረብ ዘለና ከምቲ ኣቶ የሱፍ ድበሎ እንታይ ኢና ካብቲ እሳቶም ዝኸድዎ ሂወት ወፃኢስኒ መፃኢት ኤርትራ after ኢሳያስ እንታይ ኢና ክንገብር ንደሊ do we talk about constitution ብዛዕባ እሱርና ዝተፈላለዩ እሳቶም ክሰምዕዎ ክርእይዎ ዝደልይዎ ካባናስኒ ነቕረበሎም ድና ንዑ ክግበር ድማ እቲኦም ንኣሽቱ ቆልዑት ከመይ ጌርና ኢና ፕላትፎርም ክንከፍተሎም ንኽእል thank you very much I really appreciate it شكرا لك يا اخوان تفضل استاذ جمال شكرا ايفون انا ابدا بايفون اولا يمكن تقديم العون والدعم
للشباب الصحفيين الصغار اللي قاعدين يدرسوا الآن في الكليات أو اللي بدأوا يشتغلوا. يمكن الدعم لهؤلاء الناس من خلال أطر صحفية معترف بها، يعني من خلال على الأقل إيجاد نقابة أو اتحاد أو شكل من الأشكال. من خلال هذا اللي يمكن أن نقدم لهم العون والمساندة. وأيضا التدريب، يعني في مواقع إعلامية قديمة يعني عندها خبرة تراكمية يمكن أن يكونوا ضمنها، ويمكن أن يتم صقل مواهبهم وقدراتهم من خلال هذه المواقع. الالتفات لهؤلاء الناس مهم، لأنه ديل هم الجيل الثاني أو الجيل الذي سيرث المهنة. يعني الأخ تخلى ملكين، سعدت بسمع صوتك وشفتك اليوم بعد فترة طويلة جدا. الإجابة بتاعتي نعم، يمكن أن يكون في إعلام موحد زي الإعلام الموحد الفلسطيني زمان. ممكن يكون في إعلام موحد، بمعنى أنه ممكن يتخلق جسم ده بدعوة من التجمع الديمقراطي الإريتري، المجلس الوطني المهم، الائتلاف الموجود، ويمكن أن نتفق 15-20 صحفي ونشتغل في هذا الموقع ضمن بعيد عن المشكلات اللي بتربط تنظيمات التجمع المجلس الوطني ومشاكله. بعيد عنها ممكن نشتغل شغل موجه لشعبنا في الداخل، وموجه للمحيط، وموجه للعالم العربي، ونخلق من خلال هذا الجسم أيضا علاقات مع آخرين، ونكون نحن إذا ما ناطقين رسميين أو على الأقل الإعلام الموحد ده إذا ما ناطق رسمي لكن نكون أقرب إلى الناطق الرسمي. يعني من خلال هذا المركز يمكن النصر. بعد ذاك إذا الاسم، لأنه اسم اعتباري، اسم مرجعي، يمكن أن تأخذ منه الفضائيات العربية والعالمية والصحف والآخر، ممكن تأخذ منه ويبقى ده مصدر ثقة، وفي نفس الوقت يعني مرجع، فقط إذا احترف يعني في صياغات الخبر، في صياغات التقرير، إذا احترف بشكل حقيقي وقدم حرفة وقدم حاجة محترفة، يمكن أن يكون مرجع حقيقي. أيضا يعني يمكن خلق ميثاق شرف صحفي أو الاتفاق على ميثاق شرف صحفي بين الصحفيين الممتهنين للمهنة دي، والتنسيق فيما بينهم. دي برضو ممكنة وسهلة جدا وما دايرة أي إشكال. يعني أخونا سهيل، شكرا لك على إفاداتك، وشكرا على الجهد اللي أنتم بذلتوه في التسعينات القرن الماضي. الكلام اللي أنت قلته صحيح. الإشكال في العلاقة بين السلطة والإعلام، سواء كانت هذه السلطة موجودة في المعارضة أو موجودة في الحكومة. الحكومة الإريترية أوريدي الموضوع ده منتهي. الإشكال قاعدين نعاني منه العلاقة الملتبسة ما بين المعارضة والمواقع الإريترية، وهو إشكال قديم، يعني ما يخاص بالإريتريين، إشكال موجود في جميع أنحاء العالم. سلطة وعلاقة يعني بين الطرفين علاقة ما طبيعية، وبالتالي كل يحاول أن يوصل فكرته ويضغط الآخر وإلى آخره، لكن هي علاقة قديمة على كل حال، يعني ما جديدة. يمكن تجاوزها في وضع المعارضة الإريترية والصحفيين، يمكن تجاوزها بسهولة، ما في مشكلة. هو نرجع للكلام في إنه نعمل إعلام موحد يكون يوصل ما تريده المعارضة لبرا أو لداخل الإريتري. يمكن ثاني ما عندي حاجة أقولها الآن في حكاية القروش والتمويل الآخره. الآن يعني أحدث طريقة هي الصحافة الاستقصائية. الصحافة الاستقصائية دي وإنتاج البرامج جد يحتاج لقروش، لأنه ما بيشتغلوا واحد، يعني ما بيشتغلوا نفرين، بيشتغلوا أتيام، وإشراك ناس عدد مختصين وغير مختصين وكده، وده يحتاج لقروش. يعني
عشان كده ارجع اقول انه والله يزول قال انا اشتغل 16 ساعه بدون ما اخذ قروش في صالح هذا كلام ما صحيح يعني. فيمكن من خلال الاعلام الموحد العمل في انتاج تقارير اخباريه او قصص خبريه بطريقه استقصائيه في مناطق اللاجئين، في المهجر، في كل مكان يعني. والاتيام اللي بتعمل المساله دي على الاقل التيم اللي بيدير الشغل ده بيكون تيم متفرغ، يكون قاعد لهذا الموضوع لا غير يعني عشان تنتج ساعه واحده نص ساعه من البث التلفزيوني او ساعه واحده او 20 صفحه من تقرير تحريري يحتاج لساعات وساعات من الشغل ويحتاج والتدقيق والاستشاره والى اخره. يعني اديكم مثل بسيط، الناس بتبسط المساله، عشان نطلع صفحه واحده في جريده سودانيه بالضروره يكون عندك 4 صفحات كتابه محرره جاهزه كده، 4 صفحات وعندك صور. عشان انت تعمل ال4 صفحات دي تحتاج ليومين تشتغل على ال4 صفحات دي، لانه دايره دقه ودايره ما كلفتها وما موجه للإريتريين ويقبلوا منك اي حاجه، وتكتب تعبيرات ونعوت واسماء وهميه وكده يعني. الهدف والشنو التعبيرات زي دي ما يكون في يعني داير شغل محترف. 4 ساعات نشتغل فيها يعني، يومين كنا نشتغل فيها 3 أطفال انا وعبد الله هياب وعبد الرزاق كرار يعني، عشان نطلع ومع ده كله نوديها الجريده، وبعد كده ننتظر الطباعه، ثم ننتظر التصحيح، ثم ننتظر المدقق اللغوي، بعد ذاك تبدو. يعني انا اكون قاعد في جريده الوطن على الاقل من الساعه 1 نص النهار لغايه الساعه 4 ساعات. بني ادم انا داير اكل وداير اشرب، ما معقول اكون اقعد في المكتب 3 ساعات واقعد في الجريده 4 ساعات وبعد ذاك تقول لي ما مدفوع، ما في زول بيدفع لي لا مواصلاتك ولا اي حاجه، الا تكون اله، حتى الاله دايره بنزين. فعشان نكون عمليين الاشياء دي انتاج اي ماده اعلاميه يحتاج باقي الكلام اللي قالوه سهيل بالذات وتجربته الطويله، شكرا يا سهيل والاخ تخلماكين، واكد ممكن المساله دي. والاخ ايفون ايضا الاشياء اللي ذكرها ضروريه ومهمه جدا تقديم العون، وانا شخصيا عندي علاقات وفي اخرين عندهم علاقات، من خلال هذه العلاقات يمكن تقديم العون لهم سواء كانوا موجودين في السودان او موجودين في السعوديه او اي حاجه. يعني تجربه جميله عجبتني انا بتاع الشباب الصغار كانوا ينتجوا ماده اعلاميه في اليوتيوب، يعني ماده بسيطه لكن عميقه وضروريه وبعدين متقنه فنيا، وده المهم. يعني انت ما تقول لي انا والله اريتري وقاعد رسالتي اعلاميه وكده وتقعد لي تحت لمبه واحده وكاميرتك فاكهه وتعمل بيدينك حركات والمضيف بيعمل حركات ويحكحك وشنو واضاءته وصوته ولونه وكله ما ظريف، وبعد ذاك تقول لي انا داير اقدم خدمه للناس. لا اريتري يشوفك ولا فرنسي يشوفك. هذا ما اريد قوله. شكرا استاذ جمال محمد. استاذ قرماي موجود؟ استاذ قرماي. ايوه موجود، بس دي اخر ايش اسمه. اولا مجمر تابتي ناي حاو ايفون كجمر اتي زبلكايو نزوم عشتو من اسيات اب ناي زينا سرحات زنطفو محجازهم يكال ايو نزياتهم كاينا قند نحجزهم زلنا نزياتهم حجزكا حدا تكال نقاباوي تكال وحد محبر ناي إرتاويان ጋዜጠኛታት የድልየና ስለዚ ኣብ ትሕቲኡ ኮይኖም ክላማመዱ ኣብ ክልትሑ ኮይኖም ክመሃሩን ኣብ ትሕቲኡ ኮይኖም ከዓብዩን ነዚኣቶም ክግበር ይከኣል እዩ። ስለዚ ክብሎ ዝደሊ ይከኣል እዩ ሓደስ እቲ ንዕኦም ክሕግዝ ዝኽእል ትካል ምምስራቱ ኣገዳስነት ኣለዎ። ንዑ እንተደኣ መስሪትና ክንገብሮ ንኽእል ኢና። ከምኡ እውን እቲ ብሓውሲ ሄለን ተኽለመለኪንን ዝቐረበ ከም ሕቶ ሓደ ናይ ተቃውሞ ቅዳይ ነገር ምስቲ ሲሄል ዝበሎ እቲ ናይ ማለት እቲ ዜና ናይ መንግስቲ ነቲ ኣብ ደገ ዘሎ ናይ ዜናታትን ኣብ ውሽጢ ዘሎን ዝቆፃፀሩ ናቱ ዜና ኣለዎ ምባል ንሱ ዝበሎ ዝኽእል ምህላው ዘገርም ኣይኮነን። ግን እውን ኣብቲ ተቃውሞ እውን ካብኡ ዘይፍለ ነገር ምህላው እዩ እቲ ዘሸግረና። ግን ከዓ ሓደ ብስም ኤርትራውያን ዝቀውም ሓደ ናይ ትካል ናይ ዜና ኣካል ሲንደት ክህሉ ይኽእል እዩ። እዚ ከዓ
شجرة يكون ولا وين أتحت سلال نايت بايتو كوني خلي تحدى اتبايتو راي نسوز دليو قبل علو إذا تكالز زي كونه إذا بقى تكالز لك كم لسان نايت بايتو خينو كلهم نتهم كابز بايتو زي وي كاب بزعبان إيرترا تقاومو وي بزعبا بدا حزب إيرتران زقدسو وساعتنياتا ناي زينا ነገራት ከቅርበሎም ይኽእል እዩ ናይ ዜና ነገራት ከቅርበሎም ይኽእል እዩ ስለዚ ከምዚ ጌርካ ዘይስራሓሉ ምኽንያት የለን እንተቲ ክግበር ዝፀንሐ ብዛዕባ ናይ ስሄል ዝበሎ ናይ ዜና ናይ ሬድዮ ዝገብርዎ ዝነበሩ ፃዕርታትን ፈኖታትን ብጣዕሚ كمسجن زجبا يوجنك أنا حدا نجر له في قبول خون زيت خيل زينا مالت زينا نخت عي زلوا سعرن زل جزيم وحود هيكونن بحدث من زخون هيكونن زيك في زلويك هل أي نجر عسرش ديش تسعات زخون أنت دعاء بحد سرح تسميت كات سرح اللي خاف بلعت دلت انكساس دلت الذي بزي زخونه يكون أمسايا يزقبرو زي زخونه يكون حاجز يزقبرو زبال كيسمع زي كاليو كالك زلو حدا ناي زينا سراح نخسرح كاب حدا سن العلي يوم زديو خازي اتم كلهم ملوك زي بزح ساعات اب سراح زقسم ما بيقولوا نحنتي اب ناي الوطن غازيتا اب السودان انه صوز نبرنا صحف ثلاثه سبات 4 قص زخون صحف نصحف ب4 معلت زخون اندجينا نعقو جيجاتات كيهلو اتزقام كالو قالات نجزا رسو لؤم قالات ديو مستي كونتات يخيد دي نز كله دحر مصراي اندجينا نابتا غازيتا وسيت كان غوز خد كان خحتم اب قام مصراي ناب قام الرامن دحريو دحريو كله نجرات زي كله ساعاتات فيكا ني غزاخات ملس مالتي سلازي نزي كله زي تقبر بزي زخونه يكون ገንዘብ ወይ بزي زخونه يكون حاجز ما نمسك قبره زخيل يكون ولا وين سب زي كونه انت ماكينه كوين كاوين غزا ارسس من ندادي يدليكا يو كنت ابت بوتاخ بسحن كملسن سلازي ناي زينا سرحات جن ابزي اتوكر نحريلو زلنا بحادث بحاده شنخ طرح زقبر زي كونه ناي بزحات يتحوسوا يزي بزي نريو دلنا درجة وسيو نريو زلنا احنا قم بتزحود بتزلنا نجزا عرسو بتين نخلو بتفعل عليه متحجازاتنا من قنان بخوف زوسيو تي زوس زنبرو يمكن حجي سلازي تي سرح قليل سرح يكونن دنكا اوصاي ناي حبار ناي زتقاومو زينا خنقبر نخل دينا هو انت دقا كله تقدم حجز زبالكو انت دا قرمنا يوتي تمكراتنا تملسنا انت دا مزينا منعو مزينا كم زيلو خيد قالو زينا إلنا كيتنالو قنكا تكن بلون ندلي كله كيسو كبللنا خمز خيل بملكع ناي ورن بملكع ندقق شيء بزخيل من قدي انت دا مسيو اب قدايبكا متتاو زي اقبرو زي ايتكبرو زي بلو انت دا حليو كجبر يكالي بزح سقم زلو يكونن ابزو ودي الله شكرا استاذ قرمي واستاذ قرمي استاذ امينو احنا في الخواتيم ان شاء الله تعالى استاذ جمال هم كلمه اخيره قبل ما نختم والله ما عندي كلمه اخيره توصيه اشكر اللي ساهموا معنا في الترجمه واشكر الذين ساهموا في توضيح الفكره اللي انا دايرها وفي بلورتها وفي الوصول الى بعض الاماكن اللي انا مريت عليها مرور الكرام يمكن تم ايضاحها بشكل افضل. اشكر كبار المناضلين الاثريين الذين يعني قعدوا معنا حوالي 5 ساعات. المسؤولية كبيرة، نحتاج لجهد يعني متواصل، نحتاج لأنه نصحح العلاقة بين بين القوى السياسية والقوى اللي بتشتغل في الإعلام. نحتاج لأنه نصل لاتفاق حد أدنى مشترك، نحتاج لتعاون وتنسيق،
نحن ايضا ما نلوم الاخرين، نحن عندنا اشكالاتنا، وده قلتها اشكالاتنا المهنيه والفنيه والسياسيه والاخرين، ونحن نتاج حركه التحرر الوطني الاريتريه، يعني نحمل جيناتها ونحمل خلافاتها ونحمل مشاكلها ايضا في داخلنا. نحاول بقدر الامكان ان نتجاوز، ان نخرج خارج الصندوق، نفكر خارج الصندوق، ما يثقل علينا تاريخ الصراع الاريتري في داخله. قد يكون عندنا سقطة هنا وهناك، كبوة هنا وهناك، ولكن في الأخير نحاول أن نرتفع بقدراتنا المهنية وبإمكانياتنا، ونضاعف من جهدنا في سبيل الوصول بالقدر الممكن لاستحقاقات شعبنا. وده كبير. يعني القصة ما قصة أخبار، القصة في أكثر من 10,000 تحت السجون، يعني قصة في أكثر من 12-13 صحفي وصحفية تحت السجون. يعني القصة في إنه في شعبنا ملايين في الداخل ما قادر يأكل ولا يشرب ولا يعيش بأمان. المشكلة في إنه عندنا عشرات اللاجئين الإريتريين في المهجر. هذه كلها يعني ملفات واستحقاقات يعني ثقيلة وقاسية، ويمكن تسويقها بسهولة، ويمكن إيصالها للناس بسهولة، لكن نحتاج لأدوات عشان توصل. تحتاج لأدوات ما عندي ما بينفع. أدوات لازم توجدها بقروشك وغير قروشك. عدا ذلك تظل المعضلة قائمة. أنا أتمنى من التنظيمات الإريترية الآن تتعامل معنا بعلاقة جديدة. أنا واحد من الناس اللي اشتغلت ما بين التنظيمات في السودان، يعني أنا الوحيد، المركز الإريتري الوحيد اللي كان قاعد في السودان، الباقي كان برا، وبالتالي أنا كنت على تماس وكنت على صلة بقيادات وكوادر وإلى آخره، وكنا بنصطدم ونتصالح ونصطدم ونتصالح، مش لأنه هم دار يصطدموا بي، أنا أحيانا برضو الطريقة بتاعتي قد لا تكون سليمة يعني. على كل حال هذه تجربة كانت مهمة جدا، وتجربة بالنسبة لي كانت مهمة وضرورية. مع ذلك ما نفضت يدي من المعارضة الإريترية، ولا شتمت المعارضة، ولا عندي هنا عشان أدي نصائح للمعارضة. أنا بالنهاية بالنسبة لي المناضلين، ومناضلين ينفقوا من وقتهم وأوقات أسرهم، وينفقوا وفي نفس الوقت يعني مستقبلهم كله تجاه هذا الأمر، لم يشتغلوا شيء في حياتهم ولم يجمعوا قروش، وبالتالي أنا جزء منهم وجزء من المعارضة الإريترية، سواء كانوا موجودين أنا هنا ولا كنت موجود في السودان. وبالتالي قد تكون العلاقة خاصة بيني وبين قوى المعارضة الإريترية، لأنه أنا جزء من هذه المعارضة. أنا طوال وجودي في المركز وفي عدوليس لم أنشر ما يشتم المعارضة، لكن كنت أنشر ما يقوم شغل المعارضة، ما يناقش أوضاع المعارضة مع كده. اتهمت بأنه أنا ممال إلى هذا التنظيم أو ذاك، وبالذات تنظيم محدد، يعني لم تقعدني هذه الاتهامات، وفي الأخير لا يصح إلا الصحيح. بعرف الإشكالات بين التنظيمات، وبعرف الإشكالات جوا التنظيمات. قد أكون غلطنا هنا وهناك، لكن في الأخير هذا هو الشغل، ما لم تخطئ فلم تجيب. القاعدة بتاعتي الأساسية الخبر مقدس والرأي حر. ما في حاجة تتدسى، جنزبي يزعقر ذكالي أي عقريني حتى لو حاولت. أشكركم جزيل الشكر مرة ثانية. ما بحب أقدم النصائح ولا أحب أقول لأنه أنا عادي، والتوصيات جزء منها قلتها تقريبا. وأشكركم جزيل الشكر، وأنا سعيد بهذا اليوم. وبالمناسبة قلة الناس لا تزعج، قلة وجود الناس هو ما تزعج بقدر ما المادة، وأحيانا الكثرة قد لا تكون فيها فائدة. فأنا تفاءلت خيرا لما شفت 47 نفر من البداية، قلت أوكي ده هنا الحوار ممكن يكون أفضل بكثير من الجمع الكثير اللي بعد ذاك بيطلعك من سياق النقاش وفي سياقات أخرى.
شكرا لكم، وأرجو أن أكون قد وصلت فكرتي ورأيي. ما حبيت أكون مدرس ولا حبيت أكون أكاديمي ولا حاولت أملي على الناس، ولا دي مهمتي. بقدر الإمكان حاولت أناقش، أطرح أسئلة وأناقش قضايا عامة. أعتقد أن إنه جزء كبير من النقاش بل وراء الفكرة بتاعتي. شكرا لكم. شكرا لك. أستاذ جرام تفضل. بمجمرتا أنا زي جزايا مسجونو كون نزوم كلهم لهم مشيت أبز مسانا بنقول بفلا كأنتهم أنا مش للي لزحلف كوي ونز صدر كون بتاعت عبريهم أسميرهم زتزاربو أبتو قدايتي نزهفتمو بتعمي مسجونهم أبزي أنا لهم مساخهم من جوهم ترخيبك الزارب كلهم كزارسو إني منغو تمهراين ممهرين استمرون مهاب زي كونه حساب وحتوتات وكالعلو زلو نتبتاتا على أقميتات وبتملتات كنكاتا علوم المقبار إذا علمي يوت إذا تقبره أبزيك بلوز دلنا قر انت دا هليو أنا مالت سودان أبزنا بركالو قزيه كابتن كلن نا إرترا نسعى نا زينا تكالات أبو زين برانو جن أنا أبو نيره مستيزنا بره أب خباب تزنا بره مريحنا تاتم حلوس ودباتن كا يواسا نيره لكعيو أبجلجلين جراجون خون أبجلجلين الصحاب نخون جن كا نزخونه يخون مالت زي كبهال زي بلو نجار وي تقنى يخون وي ترى يخون قبل زخونه يخون أقميت أي فلتنا انتهت تكل زجبر زي ما بركو سرح نايزي نايزو الدبات زي كم بايتون كيدان يخون وين كم بتناس الكت كم الدباتو يخون كم يجركا تي زل حزوه زلو مسمر تدلدلو كم يجركا نزجبت أنا جرات تقنعه من خدمة خير بو بيلوخا عوت نايتي ما أنت قول على سدلنا هزبي من الرجاجس كابزبليو لك عيو أنا يكون وعلى كله تي أبوز نبرة يكون وسعيد نايتي حرنا تاوي قالسينا هزبي إرترايا حرنا تاوي قالسنا أبو تحرقوس قص لازم نبرو مزحم في الليات أمون قناع كله يخيل جنكا زي مزخون يكون تسرحاتنا انكفات كخون أي يبلون أنا وين بخمو أمينة سريحة يفلتن كوينو جن كابزم كابتن بزن بتن زمسوين الطراتات نايزو الدبزي وينايتو الدبتي وينايت سلفتي يوزب بهال نجارات وين تسمع تخون بزح هاي قدسنن مخنياتو تزقدس كميجي ركعتي كتب صحود اللي كامل اختي تبصحو كميجي ركع نايز بخا دمسي تخون كميجي ركع زوم بأمائت زخصرو وأشحات زخصرو أسرات ناي لنان ناي بوليتيكا أسرات منكم وين بعصر تتاك زخصرو ناي زينا أسراتنا كمون كله تهزبنا زي رخبو زلو سجم إزي كمي جيركا تتعالحون إزي خمي جيركا كله خمس فلتو تجبرن أبزي زي تسمد سراحن أبزي زي تكوري سراحن يوتي زي سراح زنبرة حجون انتخونه اتنجر كوميون احنا بزتخ على متن اتيك محجخ نكدوس انا حنا الجواب اكايداناي زينا كميك سرح له ناي زينا تكالاتنا كميك خونو علو ناسنتهم كميك كنحلو علنا تخلص قبرو موياوي سئلكا بهبوت رخبو زي كونه بزتسمعن بزي بكيلاوي اجبابن ندقن وشتن بزبصح اجباب كسرح انتي كجبر له ابزيتات كنتكور يجبأنا زينا خاخ نقبر زلنا بزترفه أنا لومي أبز مسيم يساهم ستايكر بلون كله بزح أقداسي أيكون كندي سبي سمعك ويكوس رسب بزح سب أيكون أنت أقداسي تيدا كنجمرن كلنا حدا 4 قلن زخون سبات نيرنا عن شوعتنا زخون سبات نيرنا أزين جزا أرسو بسمونا سمعونا نقولوا زلنا قبل بواحد يرو ناب قبرنا مترقام قصاب زبقسنو زيتي أقداسي سلازي
بتقلعلو أنا عوت مشيت أمسية سلازي أنا زعمنلو ويتزعمنلو مسمر كلت نجار كقمت يدل حدا زينا أي عقرني جنزب يكويز عقرن بر زينا أي عقرني إذا كنت قلت لنا قال أيون زينا قدوسيو زخانة يكون لو تختبر اللي بالكا كم زن لو يخاف تقمت هذا لك قدوس نجار سلازي الوقت رئيتو جن أنا ساعيو نجوجز كحت وصدت تخيل نجوجز كحت وصدت تخيل حساب كتبلو تخيل كم زي كتبلو تقول كتنتنو تخيل كتبلو تخيل سلازي أبزي مسمر زي تمركز ناخ عاي نسرح تنا أدرس مسمر زيو تناتي مسمر وين زيو جن صبغ مشيت نيرو زي يخبل الزخيل صدق رمي فرصة عندك صدق رمي أيوة فرصة انك انت اللي كلمة. والله انا اليوم ما يعني ما حضرت من البداية، اسف جدا لانه بيني وبينكم محل العمل، وسعيد انه شفت انا جمال همت بس. وتفضل امين. شكرا قرماي. شكرا جزيلا استاذ جمال همت، وفعلا الندوة كانت قيمة جدا، وبالنسبة الناس الحضور هنا فعلا وصلوا 47، لكن أغلب الناس اللي يتابعونا بيكونوا في الفيسبوك ووصلوا ل 2400 تقريبا. فالحمد لله يعني الندوة كانت قيمة جدا واستفدنا كثير منك، ونتمنى إن شاء الله حنكون على التواصل معك وعشان تجينا لندوات أخرى مهمة إن شاء الله. وشكرا جزيلا، وأحب أشكر كل الحضور. يغني لنا أستاذ جمال همت نايب حقي مهارن تقامز هنا سميناري أمسيو أبزي لك أبزي نايزوم ترقبوا 4 شوعة دتحم نيرهم جن بزيادة خطهم زكاتاتلونا أب فيسبوك كل جزية تزلع على غطريز بتصح لومون كساب كنت شحن 400 زخون سبون كاتاتل كم زمسي حجخ ريو تاني حمالتيو بتعمي لحقوس مشاتيو بزح تماهرنا أبزمات جزيو الأستاذ جمال همت بخالة قداسي RST أبزمسانا خمسي كنت سوقينا. شكرا لكم جميعا. يغني لنا أبزوم باللهم هون ولا توم أبفيسبوك باللهم. تفضل أبو ناصر. شكرا أستاذ جمال همت، وأمسية جميلة، وإن شاء الله نساعد باستضافتنا مرة ثانية إن شاء الله عندنا في زوم. وفي العادة عندنا إحنا بعد ندوة بنسوي فترة مفتوحة حق الدردشة، إذا حبيت تواصل معنا مرحب بك. جدا أنا قاعد ما عندي دنيا صباح. خلاص إحنا نختم إن شاء الله هسه رسميا الندوة.